يما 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 غادي السياد تسلو تراجو كل سميسة ديال الفوق السياد تسلو تراجو كل سميسة ديال الفوق ادوغالا كان سوالني تقبايليت تفهم سكيلا تقبايليت السكيد عميت تقبايليت ما دينا تقبايليت دا تمطوط اما كان في لا تقبايليت دي تقبايليت تمطوط نساتي كتفن يدرس تمسليت العوايد هذا مسا اياكي تمطوط زمار ديني نسات يتسايمات تقبايليت تيمغارين يجمعان يدرسنا غا بعد غلا وندي الفقره تنكره ب 1871 القرن 29 يرجعنا رحنا لفرنسا وناكين صمتو تيجمع الفقبايل لا معنى سي ثم النظام ادفكا كان يولو مديا امكان الساعه الساقيت مطوث ثقبايلي في ثمتي مانوالي يونو مديا مولود فرعون في الاسيا فوربي الكودليس ميسي هلي لو فيس دو بوفر اني دا يونو مديا كني فولو ما دي تمسلاي نعطي ولتماش نفولو اكثيني ديما غادي حارز ربي يتشانا موري بوكسوم ديما غادي حارز ربي يكشرين فونار فيو يتسمى ايا كني يخدماس الباطل ديماس غادي حارز ربي ايا كين تواليث عقلا ثورا نفرا في مورا الفاراني لا تتراو سيوين تسقسي ايمانيك ما الا ستيدت ثمطوط تقبايليت دي تمتينا ساغي زرفاني نسا مركز نار إلا شراد محيا فخاطر الساقي إوا كنا نوحر زدات إلا قدنيني أي ميلان وإلا قارنت غمو كان هاد السكرايم الهان هاد السكرايم يخصد إوا كنا نوحر زدات أم كي تسامغلينك يعني أم كان تقبايليت داخل تقبايليت ما نزمر نسميها كاع هذا دايني زديقني دنيا الصحيح ترى أم تمثالي لك تسنالين tout ce qui est scientifique il doit être abordé méthodologiquement. La société kabyle تيمتين القبائل تيمتين ثوثمت ثايمات c'est une société matriarcale matrilinéaire هاك فكا غير مدياتن سهلين كان هكا ما راه يقول جل وقشيش جمعان خواليس هكا هذه الدو ديما سا خواليس تكردر خواليس اياو يتكردر خواليس ما راه تفروت مطوط اداوي الدريا الخواليس نجمعان قلت مسلايت القبايل ما راه ديني وتما يستمع يسيس قمع لا ريفيرونس ديما نقرا يسيس مبابا ديني اجمع لو بريفيكس ني اج سي ترقي يولي دارت قبايليت اجمع يعني مس قمع لا ريفيرونس كويت تايمات اما زيك وزيك لا سوسيتي اون سوسيتي ماترياركال انو غال ريزوراني من ايمن زاكويت ياتني دنيني الا قد نهضر القبايل زرن باللي فرورين قسم الطوث اون بروميي ماشي لا فيلوزوفي ريليجيوز دي مونوتيست دي قارن باللي سيدنا دم يدمد حواء قفاردين سيفوس يفكاز ضربي الدونيت ميزواجن خلق يرقاز نسلاوي قلا كوسموغوني القبايل يثير كاع الخيال القبايل ليماجينير القبايل قارنت باللي يماس ندونيت لا بروميير مير دو موند اي لو بروميير بير دو موند لي بروميير بارون دو موند افغند دو غوامان لي امازيغ افي ديجا اون فيزيون بري سيانتيفيك زيك وزيك وين يبغى نادي غير الحوايج كي غادي يروح عند النادي ليو فروبينيوس هاكي سي ان المون سي ان انثروبولوج l'un des plus grands anthropologues de l'humanité يسعى ان انستيتيو en Allemagne à Francfort je crois
c'est l'un des défenseurs de l'Afrique زمان des plusieurs concepts qui est de défense anticoloniale. نسيت نقارني les Français, les Allemands, les Anglais قارس نكونوا les sauvages ماشي les Africains les sauvages. La civilisation غورسنيت لا باركازاكي عدى دغورنا 1914 يدور دوك تمورت القبائل يقيم استقبل انتداب اثواسيف تدرتنا ثبو مهدي 1914 حكى لنا سيد دايني منقار تلويح دونيث انسيد فرورين القبائل انسيد كان القبائل انسيد كان يمازيغل لا باليت دو لا في الور اركازاكي كتب ديوت كتاب ديك 4 لي طوب en 1922 يدفع الالمانيث على 1998 يدوغا لارتروميث يخميتي ينقليتي دي سوغليتي مقران وفطا. Et ben, les livres qui existent, ils racontent sous forme de contes, ainsi de Kanimazirun, ainsi de Kanakbel, etc. Et la prépondérance de la femme. Nous connaissons la référence Tzamtos. Ce n'est pas rien, il a qu'à nous faire. Un mihir dit Shim l'Hlek, d'achi garran Tzamtos l'Qbaïl, Guttarf, d'achi garrani Zerfan, Tzamtos l'Qbaïl, يتشاثن ورقاز القبائل. أمك لمي ثمطوط تغال أو سيرفيس ورقاز. أما كي تقرر كاين كيما معزوز غاسي كاثي تسمعني كيما معزوز. دون لا سيمبوليك دونك كاياس لا بريبونديرونس يسعى الدروا تيوثنا يسعى الدروا سيش الحقيس. Et la culture s'est propagée et avec les guerres, avec les colonisations, etc. L'homme était destiné à se battre, à prendre le fusil, etc. Et la femme, elle était la gardienne de la culture du village, de la tradition, de l'économie. اللي كاين عاشر الجيراني داك شي شمشطوح لو كان ماشي تيلاوين وتبدا دارا ونصاوض راه على تيمونات il y aura pas d'indépendance. Ce sont les femmes qui ont construit l'indépendance, qui ont déconstruit l'ordre colonial. Et le combat, ce n'était pas les armes uniquement. Bon, il y a eu des armes, il y a eu des morts, etc. Mais c'était la résistance des femmes. Et RIR des Saoudens, une fois de l'artefact. ترى دنيني أساقين تقبيليث ساعة العيوب الزاين العيوب نديري مرة المقل ترى أريزر فانت مطوط تمطوط مثلا تساوي الحقيس بواكال تمطوط تساوي ورا الحقيس ساعة لان القيود قديما لان يلوكان قديما للرجل الأنسيان معنا ميم في ذاك لي زون ديسباري زيك تمطوط مثلا تساوي الحقيس بواكال معنا قام باباس دا كلاس تيلاوين يمد يتصح وخام ترى ولا ذا قامني يروحاس يغطس الحوايج مثلا كان اود بسير تمثل تجيب بوكال ذيلاوني قبيلين يوكنا كال وتساوينا اطاركوين الى قد نسفهم ذي القرن ويس 18 يوكني طاركوين وزوجنا غات قبيلين داوينا كان القبيله اثن وبك يعني السبه كيما فهمنا كل عراش يعني دوسا كان كاكي كلا السبه لا ولاش ان فينومين وكسا اون اكسبليكاسيون دير اسمي كونت يا يو ليكسيريداسيون دي فام اسمي يكسن الحقيت بالطوط وتساوى راكان على خاطر اسمي ولا شي من يكشم قال ذا قبايلي غاسي تقويت بالطوط الحقيس بوكال ذا قبايلي غير ديكش من الغورس اما يقرب اما يبعد اسمي يديكش وطرقي نجمع العراش القبايل قل جمعان سحريج مع ساريج نجمعان ils ont prononcé l'exhérédation قال تمطوط ما تزوج وتسوي وراكال مولا شاف اكل اللي غادي يفرق غادي يرنو غادي يكشمو برانيا. C'est une explication historique, c'est factuel, c'est un événement. Mais après ça, il y a eu les accords d'Évian, il y a eu l'indépendance, 62. On ne va pas rester dans une telle explication. C'était un combat contre le colonialisme turc. Et le colonialisme turc, c'était l'un des pires colonialismes parce qu'il était dans le colonialisme culturel. Est-ce que je me dis العقليه باش كني خوينا عندي ديك ملكنا الوكالين غادي يغال ذا قداش في اللسن
c'est une pseudo-royauté en quelque sorte. نثني يساوني لان ويقال يحكم اللي تقدش الفلاسن تخلص انت بزاف لي زامبو ايتترا. Et beaucoup de tribus kabyles, le royaume d'Abbas, le royaume de Koukou, etc., etc., nous contre les Turcs, ça c'est un peu le côté historique. Mais de nous la société matriarcale, elle fonctionne RSA, il y a une chose qui est positive, il y a un double pouvoir au niveau villageois. Il a le pouvoir apparent, il est masculin, c'est le pouvoir réel. C'est le pouvoir un peu si tu veux, ce qui maintient la réalité de la Kabylie. أين الظان تقبيليت ذين الطف تمطوس أرجازي تروح يتوغال يتينيجي يتوغال يتروحوا مع الغربة يتوغالد معناه ce qui est fixe أين لأنه يتحرك راه تمطوس يتطفل أرسات وراه لان تكرا notamment ce qui concerne la reproduction sociale. مثلا الزواج الى تاكيد تمطوث كيديريش رسا اركاز il est là symboliquement يرناد سفلا ماشي انت دي تخطيبن ماشي انت يخدم من الرابور هكا بون تور ايفيدامون لا سوسيتي تبدل مليح معناه الا وين يدي قيمه اثورا نكون اغيلي فهم قران إلا أنفهم أنخدم أن إيطا دي ليو أنظر دا شو إدي قيمن دابور دا شو تقبايليس أني لان لي زيسباس لي تيران لي سيغمون لي فيكتور تقبايليس فيكتور فيفاس وموثنا راه ذا شي دي يقويم أمشي قلقا نخدم نقيس ذا شي قموثن ديك تقبايليس ما نزمر هاد شوية تحديث أما مثلا كتوثلايث إمديات نقوان لاني مسلاين تقباليت ولمن تستخدم النساكي اثني الغيز كان اثني الوقت وغي احتمال الحال غادي نخدم لومبران غادي نخدم دي نيولوجيزم نساني مسلاين اثني الغيز كان اثني الدم يا ان بروسيسوس ديدونتيفيكاسيون براك مثلا نقول بسير سمح لي كان اللي تمثل تاكي نتمسلايث نزمرد بيمي زيكني يذورار حرب نغاف تمسلايث يمي وديك الشيماره ومن الشام ألمي يوميا ثقة نطراد ب 1850 1871 يوميا خدمن إبردان سيدورا إبردان دي بردان سيدي بيست ميليتير كاد يشمل عسكر اللي كنت بزواود الساقي ثم الطوط ني حرب نعرف قبيلي تغيما قخام السلمة قبيلي في وراويس الساقي ثم الطوط ني تخدم خاطر تدمسا إلا قد تخدم أغاش ني مشطاح الساقي تروحون على كراش تساويلات النيو كيحوربنا في قبيليت الساقيغلين في مدينين شمنت سيدورا ثم الطوط وثقيمة غاكوخام أقشيشني أني ذاري المتا قبيليت إمسلاينا كفايدة هدار الساقي روحا الساقي القبيل أتسلط كان أتعدي دي بقايت في تيزي وزون غادي الجزائر تا قبيلي ثاقي أنسل ديوات التلفزيون لابهم مخلوط شي تعرض شي تروميث شي تجريسيث شي تروميث يا انا ناس دي مسايناكي ايماينوثن نيولوجيزم اتسوغال تشكر كيمانيك استينير واقيلو السينار تقبايلي ثنين شاك تعرق اما كايدنا تساوي لا تكون في قبايلي اغلين يون اشو دي قيمن الساقيه ما كدنير بور فيغ ليطا دي ليو نزار اشو دي قيمن اللي تساوي لا تاري حاربا في الناس الساقي سي اون اورجونس اما مين يهلكي نادي يروح على الطبيب الشيخ مان دياغنوستيك اما ذاتي الطيله دي طيلو ليس هذه الدياق موشيس ليس سيتا نكون اقلاق شوف الوساكه تيقنطر سوني سورين كي يا اما غنزكر انا عدي غنغلي غياوي وصفه كي في النهضره كي ذاك ترى ما نخماني طا دي ليو سي با ان état des lieux en termes scientifiques neutre. Il faut identifier les vecteurs d'infestation.
الا قد تزرد انوي ذا عداوي عندها الى وطن ها كان اذا الى وطن انوي كيدي كسل انوي كيدي تضرو اثر ما تمقلط داخل بخام القبائل ما نهضر هذا نقرا ثلاث تيمات لا لونغ ماتيرنيل il faut être honnête ذا شو دي قيمن دو لونغ ماتيرنيل تمطط elle se nourrit à la télévision الشروق النهار دوينات تاع لي فيلم ترك دوينات ذا شو دي قيمن دو لونغ ماتيرنيل سي تري رار الرشنا ثورة ما ثنيت الزوار ثنيت قمسلاي قشيش 4 سنين تقرنا لاكراش هذا شي قارق لاكراش اي مسلاين تعرف مسلاين اوربان سي دي مو سيتادان ما كيدير هذاك تشكتوكا الخلوطه ورلين تقبيت ولين صاروميت ولين صار بوندون اون اني داخل لاكراش الى ايتي ميم الا تقبيتي كلا بخام ما يروح هكذا لاكراش سي لا بروميير فيولونس ديجا اسيزمن اتيلي ما وايك اون سيركونسيزيون لانغويستيك سعاود الختانه سور لو بلان لانغويستيك ومن بعد هذيك شمال البريسكولير تعرف توتال ولاش تمازيغ ولاش تقبايل ولاش تشاويت ولاش من بعد هذه غير عامين تعرف بروميير اني دوزيام اني تروازيام اني ازدقرن طاروميت يوقشيش اون كاتريام اني ازدرن تمازيغ ام كي تيتوالي داخلو قرويس يتواليت توثلايث تفرانيث تواليث توثلايث ماشي توثلايث قماس يعني توساد كان شوف لا كذا شي داوي كذا توساد ماكنه دي غير تكنيزيتنا دي غير لي ماتيماتيكنا دي غير توساد كيك شوز دو دونك لي قلنا لي دياغنوستيك كي دواكي تريد نقار اون فا با ريستي دون ليدياليزم تقبايليتنا سيدي كيدو دراكا كي مسلايين شبحان سليمان عازمي تغني نشريفه تشويق لا اون فا با ريستي دون ليدياليزم كي on est appelé à faire un état des lieux sans concession. انظر ذا شي غادي يقيمن ذا شي غيروحن سيرتو ذا شي قلاقات نخدم ايوا كاين يندي قيمن ويتكمل غادي يروح هذولا امنو غنقران تزوار تنيض سقلينا امنو داخل بخان وكذا كيقارن كذا قبايلي تداغرو مش الشاي راغرو مش الشاي راغرو وكذا غير رانا قبايلي تاليمونتير هذاك سي ان كرون دونجي امكان تشكل فيه ونا ماكي يتنادي كان بيفتك غاد كان قوالي كتيني تشفير ديال في 80 الى واني تسورون تمازيغ في لاكول الساكي الى قال سور تمازيغ في قخام الساكي يبدل الهوان اللي الى قال لنا كنت تمازيغ الساكي غادي نستفهم يتفهم مليح شيني الساكي يناد دا المولود وين يبغان ثلاثة ذي سين ثيراس معنى سميتي دينا دا المولود تمسلايت مازال يتقوى خاطر نسعى باش نارو الساتورة نزمر ازد نرنو وين يبغى نتا مزيغت وين يبغى نتا قبايليت هذه السين تمسلايت اتي مسلاي اتي قدش اتي نيول اتي لس اتي سخدم اتي فكي وراويس لو سافوار ترونسميتر سي تري تري امبورطون تاكي تا قبايليت ومن بعد ثيره نعاش 3000 سنه ونسالو ولا مي تقبايلي تموت راه واش على خاطر تيليوا تاظونين تعوينين يدي ساكن تقبايلي وكاون ترى الساتوره عاداو يفقق ولا دي مغارن النغ تبعنت لاسوسياسيون اللي يقرا خدمنا الالفابيتيزاسيون ستاع شو الدنسر ديانا ما تزالوا سينضاره تارود الحمد لله كرا ومقبول ترى تزاليتي ايوا كذاك ماشي القتال ماشي لي كريمينال تواغف تواغف سادير اك تفناقشيش مشطوح اتعاركن اديفغ قبايليت صامطوت الصباح لما دقيض التلفزيون توثلايتي برانيين كونتر تقبايليت قبرا ولا دي مغارن اكيد على الناس يغربازن اللي كلها ثاني ذا اشيكس شويه تقبايليت ني يقلقا كنا سيدي فيك السرنا ما كنا ذا الحرام
تاكي ثورا الدياغنوستيك كاين يقيد فلانا غتنخدم سون كومبليزونس ثورا ما نبغى ما نبغى نجي تقبايليت يوراونا on doit s'occuper du contenu. Le contenant, on peut rêver d'un pays, on peut rêver, mais c'est de l'énergie extrêmement, c'est de l'énergie perdue. زمرضات الشغل تمنع التقبايليتي فيا كيتورا الساكين نسعى يون الزهر ضم قران اتنتو درت زوار دوك الشاو ميديا هدر المهدي نناد بلي الانترنت ثورا لي ريزو سوسيو لا نيميريزاسيون وكذا كويس sont des outils qui permettent le retour de l'oralité. Ça nous permet de parler en cabine. أيا عداني لا قتارو أنا واكي غرب تسمى أماكن دازكا أتكتبضون قال أكتبوا تنرو تيروار أكتب كلمة ميصور دينا كي يروح أتارو أشيمي غطلون قال لي ليك ودي تفارق أنا الساقين ساعة زهار أقلع غزاتي أقلع نسمسلاي أشحال لعيبة دي سموز قوتل أقلع نسمسلاي تقبالي تقوسا نسخلاص دي مسلايني قديمني وكن بدنا الناس نسلين معنا نهضر دي وكنا غد فهمت السوثوين هو ساقين الهضره قد نقراكا وشوك غير معرن يعني كنا ثني فهميوي تقباليت هي الناس ساكنين المدرسه ولا غا الجدودنا لا كي مثلا مس والبسيات الماثينيك غالك ما كان قواليك يميك شكلك ذا مسنودي ذا مسا يعني تبدرد كارل ماركس ديون برغازم بوان دي ذا مسا ما تزمر يعني غاد تفهمر امشي يعني ذا مسا تسالود يدرس العوايد خاطر اكني يبغوا يلي هذا مسا نتاثي تساروت يعني انه لما تيكثر كارل ماركس الانفراستركتور يعني هذا مسا اميك يتصاوب هذا مسا ياكي ادارو ما نزمر نسمي لا ويدا يريد الساقي تقبالي ما تزمر لك السومات كان غتسمي هذا اكديني غامكتور اكديني غادفكاي مدياثن انا اندم كريم دياثن ادن سفقن اميك 200 يثموث يون وخديم يدي قرنا غرو يمسلاين إلا ندي ذسين يمثل إني تمسلايت إني تمثل توثلايت أقد في كام ديا كان مشطوح أندم أزطع أتلا تستخدم عطاسي مسلاين تقبايليت أتواليض بلي مسلاين لاقي يروحن على خاطر أزطع ينقص نغي يروح هذول ما الدماغ أمديا من تمطوط غورنا عن كليا تبغى ما تزضى برنوكس الداغي لي سن تضوط نغا أرجازيس نغا وين تيقربنا ديلس سينوا كرارنا ثلاثة أتساوي تضوطني غدوك لنت ثلاوين أرسالة نغدوك لنت أرسمذا السير ذنت تضوطني الشنون شناوي تضوط ذا قاد الدير تشيوين دينيغ بلي لا نشكران الشناوي يا دي الشام مالا سيري ذنت الخالات تضوط بواسيف ساوين تدحيحة يزمري ولا سيسل هذه ما تسلضي الشناوي نطاوس عمروش لي شون دو لا مول دي بيرسو لا نكرا يمسلاين لا نكرا الشناوي يدي تلامح حنا كاكي غاف تضوط غاف ترزا تضوط مالا سير ذنت تضوط النيا
أتفسرن تفاعروس نغافو غلاد نغاف يزران يزدقانن بعد نتي تكاو تضوطة تداويت أتمشضنت سيمشض تلمذالت نتي غي تمشضنت سيمشض تلمذالت أسكسنتي فرار نير الشاق ني سنانن بعد أتقردشنت أتسعدين ترو قرداش أتسفغنت في خلال ني تضوط في خلال ني أتنسعدين يصدي يساعتك شريرت هذه الدويره في تبلول تنتمطوط اتزط اظراف نزمر ديك سيدت يعني من قارثوره القطن ومن بعد اروح انت تركب انت تفنون تزطا خدمت تاسكروت ثلاثه ثلاوين خدمت تاسكروت يعني اتجر ازطا ومن بعد قلبنت تيدي من زوت تيريجلي وين يفكاكين تاع كواس تقلني اغاني مفلا اغاني مباده تيجباضين دلتني مسلاينا كينا عليه روح تقبالي تروحها اشي مية على خاطر ليكونومي تدمسا على خاطر لا برودكسيون لو تيساج كي ايت اون برانش دو لارتيزانا كي برودوي لي فيتمون يموتها يروحها il a été avalé par la mondialisation il y a les vêtements sont produits d'une autre façon إيه نكون يغيمي ونطيفرا أمكيد نساساي أمكيد نزطع عديل أفرنوس تحيك الديل تحيك توزكزا أمكيد نيد نزط يمسلاين يشدنا الغورصن روحنا أثاه الشد يقلال أثاه الرفق يقلال يقر وغروبنا قرت ذمسا ذي يدلس قرت ذمسا تسوثلايث ما تبغي ذاك درنوغم ديال النظام إوا كنا نسقدش ذا تقبايليت يقول دا نسقدش تقبايليت هاد ندم تايرزا ثورا يدورار القبايل زريض قول نبدو غير نبدو إني غرغن شعل ثمس كذا على خاطر لي كوز هيومان فاننت نزراوي صرغاينا كويت معنى لي كوز انفراستركتورال نتي ولاش تايرزا نتي ولاش مكال تمازيرت اتقيم ذا سوكي الشور ذا سنان الشور ذا يغلل الشور ذا زوار وين دا عدان يزمرا كيصرا إيه ماشي مي ولا شمكال انو غالر ليكونومينيا يمي ذا مسا تبدل ذا مسا تا يرزا سيزكارن زيك ذتينا يمنعنا درار ذي درار يتاك داغرو ذي درار يمنعو يرقرا على خاطر كاد يقلب ولا شادة تفتمس إيه عاد نبدو سيشاو هذا روح غير السوق داغ إيمونان لاقين إلا قادرين تسعون يون تاع اللون مثلا بركان ظلمض يون يفس إوا كنا توعقلن أثني داوي غتنسحرتها أثني تزا غتنسحفظ غازاكلو غتنركبها الماعون اللي ديك ستيسيل ستاكورسا ما ثمون المجافد أثنسحرتها غادوثا يسنتي بتيرث أثنسحفظها تقبايليت يزكارن حفظن تقبايليت أسين الدواس هذا عندي الدوز أسين النيكس هذا عندي نيكس سيدي دريساج يبسلاينا كي يدو دراكا كي ثورا أزكر مانون الماعون ثمون زاكلوم روحنا ويجي ثورا والو كان يبغي ترويح ثاكني نقارن ساعة أكاديميت يمسلاينا ميكيا أثن نجمع أسنف كان ميكا جديد أزاكلو نزرا شو تيسدو كل تايوكا كزكارن مقارض رو مقارض معنا نزمر أثن نستخدم بور كاليفي لوبريسيون يوني يخدم الدرعي وايض أسنيني يريس أزاكلو إيه مسلايا كي لو كان لين ويد يتشاتا سنسن ترحاث تقبايلي تروح ورا يمسلاينا كي تقبايلي تروح ورا أسنفك أنا ميكا جديد أسنفك أوذم جديد ما إلا قاس نعاود البني قاس نعاود عراك تلا تجروم تلا وامك راك شمن داخل التمسيرين داخل كونكالن دا المبسكي بغا مسؤول بسيرة كبلا كان قواليك ثلاثة مسا قبايليت الساقي
امشي يعني يا قبيلي هذه يدير تقبيلي ثينيس يعني تقبيلي ثينيس تدير شو دار ذا مساب الساقي ساقان توالي لان القبايل يقيم كان دي ثدارث لا معنى الساقي تمدينت تكشم دار ثدارث تمدينت ثوار واغزن تشا ثدارث يود في السنات الى قبايلي فرنسي ثدارث يروح على المدينين اما الجزائر البقاير في تيزي والزور وحراد يفر سي ثدارث الى على قبايلي يفرن ثموث الساقي زمارة دينار لا ثلاثة واشولين قبايليين ثواشول ثمزواروث سمسلاين ثا قبايلي في القخام أنا ونسن المدن تمسلاين تيبارانيين أما تعرفني تعرف تاكيزي ثاصة سبريونيت لا نوياض هضرن تعرف في القخام بغانا راه ونسن نحفظ كان تعرف يوكن خاطر تمسلايت الدين نغاد خدم نيس وياض قارناك اشو تقبايلي ثاكي اشو تعرف ثاكي راه نغاد نحفظ كان تعرف مي تاكيزيت أدفرن الطباء نغدي جنيور ما نشدد ثمسال تاكيا قبايلية الساقي لا نويدي كيقارن اش اخذ مع القبايلي تاكيا الساقي وتصاري يسارو مسؤول بسيره كذا كيما الكواليك نمسلاك دا في الزيك وكذا الساقي دايما يلاقن انظار امشي ثلاث قبايلي تاع الساقي ولا نمشي نوزار بزاف ونسينا راه يظلي ونسينا راه الساقي استقسينو ثورا ذا شو نخدم سيار الزات خاطر ثورين عدان امين يموتن وتسكر راه وين يموتن ذا شو كان اداوير تيمسيرين استيدي دو خدم راه ما كنخدم الزيك الساقي دارنيت الا وين زعما نخدم الساقي لا الزكا ذا شا غنخدم سير الزكا يمكن تقبايلي ثاقينا وتتمتع ثرى اكيد يعني نخدم ما كنخدم من الجدود نيت يازال 5000 نغنيك 5000 القرون يسقوا السنير تيتجمعان نكون ذا شا غنخدم سير الزكا ايوا غا شا قادي تنكرن تاسو ثايقي تجديد ذا شنو زعما نخدم الساقي ثلاث كثير دو لا ريسبونسابيليتي ثورا يقولوا الوقت اللي ذا تقبايليت ماشي تاقاشوش تمتين سوني با ليليت كي فا ترافايي تقبايليت يونيكمون ليليت الساعه اش تخدم هكا تقبايليت تاعنا اكوين مازال تاو كيوثني تقبايليت تحريك ديك تاساس كوليس يحوسي مانيس دا قبايلي يتحلفوا بلي يسعى الجدود يسعى تاغرما يسعى اون ابارتونونس يسعى un sentiment d'appartenir à un destin communautaire qui s'appelle la Kabylie. يا اليون إلا عند قبايلي يزمر هذا يخدم الحقيس الساتورة ما بخاميك سكوايض قبايليت يزات كواراويك تمطوط دركاز ساكل ديسماون كوايليت سكوايضا كنس قبايليت اللبسة تقبايليت الموسيقى تقبايلي تزاون تقبايلي تهدر دفع اقليكيد تسكيض تقريعه الموت تقبايلي وقت تقبايلي وتسمساتها ما غادي كتي تكلض كان اسيري لا يموسناون هاد خدمنا في تقبايليت ذاكي تسرح لي طبل كوامان تذكر تاعكم تيش يعني يون هذي بيب تاعكم تاكن ميزمر يون يزمر هذي بيب كيلو يون يزمر هذي بيب قنطار يون يزمر هذي زار يون يزرارا دا شو نكون نسعى الزهارة كي دناك نسقليل نسعى يون ثورا يقضاغ ديون الوقت اني ذا اطاس نتموران يتموسان يقموسا الهلاكاكي نختسي اتخسي تقبايلي تتسنس ام تشمعت ماشي نكوني كان اطاس قدودن يذكرن
النوذان أمك راه خدمن نكوني تورا إلا سوين ور نسينا دي خيض غادي تبع نفدا تورا موسين راه أتخيض زرا الخياضة اللي تقديم تستبعد نكوني تورا نسينا راه داش نخدم أنتبع إموسناون داش يتقال أساكي تورا لا 3 سنة لا لانثروبولوجي لا سوسيولوجي لاركيولوجي بريستوريك أتاس تموسنيوين أتاس توسنا يقلان هذا غد في كافوس غد في كتايت هذا خدمه من الجناس هذا خدمه 100 هذا كنخدم من الجناس كنخدم من الجناس نكون يسعد غني كي ديوث زوارني قادنا فكان دام الديام يوم ضال دا المولودات مع رسمي يخدم انا ذي ينس في القرارة في قريرين يفكد اماكن لا ديمارش يفكد تيكلي تبعيت اليونسكو en 2003 اليونسكو تخدمت la convention de protection du patrimoine culturel immatériel c'est quasiment une sorte de copie de la méthode يخدم حدا المولود ذكرى يمسناون الماروك يخدم لنا في جامع الفنان يخدم لنا في الباتريمون ماتيريال يكون ثورة داكي إيمي إنسعى في كلاغيد نانا كثاه أثنتي تجدا يقلاقن أتفرنم أتطلم باش تقسم ذا شي وين يروحن ذا شي وين يقيم غاد ايباتنا والبسيغ افتساوي ثاقي يعني امك نا سوا شوا نقيس نا نمشي تقبيليت نا غاساكي يعني تساوي ثاقي وثامي مسناون هكا ايوا الوغ ادسفهم يعني تنواقيلو دي قيمه تسوق معني نسعى انت في الوقت لاقن ممكن كان قلنا ثفثني واقيلا يغلي تجوار ونذينا مازال هذا تعلو كان شي تتفث ما ولاش وغيليف وي هذا مازال دازل قايدي خذوه ان سكوند هي شي تتفث كان وغيليف وغيليف الى هكا تنمير هكا خير تنمير et pour faire vite, on ne va pas faire l'historique de la Donc, au début du siècle 2000, l'an 2000, l'UNESCO avait tiré la sonnette d'alarme من بلي لانت 6000 وشي 6730 قدونيت دا شويه ل 15 يوم يا لسنه سمانات سنه الدوار يعني تمث يثلاث ولا شواتي مسلاي هذا مكتوب تكتب سنين دا المولود لا مور ابسورد دي زازتيك يعني كنت ما نجبيد راه ايماننا مزوغ ما نسكت فريماننا تقبيلي تتبع فريداكي هذا سميت لا نويدي دي تغيزين دونك اخا ماكي جلس اكراغلان اليونسكو سناد باللي نجمع على كويتي مسناون ندونيت سوغيلي فاكي انك راه خدمن يوكن ثلاثين وكسعين على ثيرا يوكن العوايد تقديمين يوكن تيفاسكيوين يبوبني ذلس يوكن تيموسنيوين وقلينا راه قلوزينات مي تقديمين دا شو ساكنت دا غروب ساكنت الهيبه ساكنت تفغستي يقدوذني يقعشنا كاكي الغوابي يقعش الدوره يقعش يتيديرن ماشي الكابيتاليزم يتيديرن مي البري كابيتاليزم مازال لي مود اونسيان هناك الى التاويل الوغ كان هاد خمسه جدة صلحنت مليح نكونيا تيك جديد تم زواروث يسال نقيس تقبايلي تسا ثلاث ثيمات لا لونغ ماتيرنيل كوم فيكتور دو ترانسميسيون دو لا كولتور اورال ثلاث ثيمات تيك جديد نغدا سكان يسال نقلض تسكلات ماوي ذا شو قلنا تسكلات ماوي لان تموشوها لان يسفرا لان ينزان لان تمسارق لان القوال ديك تجمع قال يقلان تسكلات ماوي لا كولتور اورال لا ليتيراتور اورال ذهنيه تيموشوها ثورا تزريضه ميك اغرباز الجزائر يمحاثنت ولا شي ثنت ذك وخام يمي تكشمد التلفزيون داخل الوخام قلت مورا كي تسرارين لي بيي مودرنيست كيف لو كونت قارنت داخلي غرباز لو كونت سي في بارتي دي بروغرام سكولير
C'est la matière essentielle de culture de l'imaginaire. Avec le conte que l'on construit l'imaginaire des enfants. نكوني ليكول الجزائر ولا شي تكويس حاشا كرا لي ميليتون كرا الشيوخ ميليتون سكشامن تيدي يوراش يواشو على خاطر تمشاهد تمازيغ مرة توصل تمشاهد سنين أقليك تنغير تمازيغ ويدي يطفن الساعة غرباز الجزائر دي إسلامويين سيدي زي إسلاميست عربو إسلاميست وثني صليحة راه تيلي تمشاهد تمازيغ داخل اللي يكون هي محانس نكوني ثورة هذا شي ديكويا نخدم وين يخدم اقلاق الميليتونتيزم ونسكي راه مازال هكا 20 30 50 سنه نكوني مازال وظيفه نخدم اون كونتر ايكول اما كي لا لو كونتر بوفوار اون بوليتيك سور لو بلان سكولير الا اون كونتر ايكول ايني ولاش كليكولا كين الدوله الا قات نخدم نكوني فهي قد تدران كيني لا فيرم بيداغوجيك مرات خمس تمازير تسنانت اون فيرم بيداغوجيك كان اذا غتحفظ ذي ورش تسلم ذي ورش ذا شو يدي غارسيون ذا شو يدي مغان ذا شو اذا مذان ذا شو اذا مان ذا شو يصاوناط اثني ماسي غادي والي غادي سموزكوت اثني سلس تقبايليت اقليك تزوض تقبايليت داخلو قرويسو تروح ورا ترى غطاس نزمر نكشم ستلقاي داخل تمثال تاكي معناتها تاكي تاك جديد تمزواروث دونك لا لونغ maternelle comme vecteur transmission de la culture de la littérature orale تاكي من قيماس انزار ذا شي قلانك لا ليتيراتور اورال الساكي ذا شي غير روحن ذا شي نزمر نجمع ذا شي جمعني من زعما تا سيدي جمعان تا سيدي خدمن ذا شي تولى نكون يقول دو اوريليف نلقم لا ترانسميسيون كومون غريفي l'esprit يتسوتوينا كي يتبعنا كي l'adversaire consistant l'adversaire est difficile les télévisions les médias l'argent etc mais نغالر فينا إلاق أنفاق تقبايليت غورو تقبايليت ماشي دا غروم كاع تقبايليت تيجدا تقبايليت دي زوران ذي النيف تماكيت تسريح دار يزورانيك على خاطر اللوزو جوستومون قبايلي ينوغ فياكي يقيمي اللازم يقيمي العاب ماشي لا كان لا وقارو يقيمي العراق يقيمي الحيف معناه يروح على غوتي تصد معنا راسو بيفتاك ماشي كان لازم تشريح مكسوم يسرح يتدو يسكاعيو لا اذا شي بدل هذا هو صوارهم ماشي كان هكا تاك جديد تسنات لاني منقر لي زار دو سبيكتاكل تازوري de façon générale. Le théâtre, le chant, le parathéâtre, les masques, la musique, les arts du spectacle. نزمر نفهم الساتورة تقبايليت ألو كان ماشي الشنا امور قران قبايلي تيروح دي الشنا دي شناين دي مديازن يدي جان تقبايليت مازال الساعه اللي فيفاس مازال الساعه تحيا مازال تموت مازال تمدير مازال تسنارني ارزات مالا تضمض دا شو الا وين ينقص مليح ما تضمض الساكين الضمض يون وشويق نشريفه غتطير لي مسلايني قلان داخل وين حنيفه نغدمض الغنا نشيخ عرب ويزكار ادمض ساكي شناين كواسا ادمض يمسلايني استخدام السادوي ذاك يستخدمني قديمني تصافض نوخر سواطاس اطاسي غير روحن معناه ازهرنا غيمي لا نويكي لا لي زونجسترمون دونك لا شونسون امزقون زرا شحال يقلا زيكنيهم مزقون تقبايليت الروايات كلاشين دو ناس اللي عمرو يعقوب ناس اللي الشيخ نور الدين تملاقى بن سليمان عازم ناس اللي بالحنفي ويكذا دي غربازن تقبايليت دونك نسعى صدير ما نبغى نكون نسعى الا داشي قال ندم تقبايليت
الا وين دات ندم تقبايليت الا تاكي تيجدي تيسنات لي زار دو سبيكتاكل الا داغني كي شوا شو راه نزوخ الشان الا قنعدل الشان ما راه بلي لي سيمفوني ايغور بوشان سقان زاني يقربوش محمد يقربوش نوصفو يسعى 350 musique de films les films américains donc ça la musique دا شريف خدامه شحال يدي جا وي ذاك لي كرون اوركستر عمراوي ميسوم وي كذا كوي c'est des musiques c'est des musiciens kabyles extraordinaires c'est des choses يعني اللي قالوا جدران كوني غير فينا غير قد نمود ادني لي اين يغومن ويا اليونسكو يا كيف نهضر كتفكد لا ميثود هيك ساعه 3 صداري اسكفل ليدونتيفيكاسيون تصدر تيسنات احراز لا بريزيرفاسيون تصدر تيس 3 لا ترانسميسيون اتلقمض القمض يميك اد الشكل مثلا نيوت الغنى نشيخ عربه وزلاي تحرز راسك صلا غباراتي تغني تحفظ ومن بعد تفكر يمشطوحم تحفظ تغني اد دمضيوت الموسيقى الشريف خدام كرا قال كان كاكي تغنيني مشطاح يعني سو مودرن سي كيك شوز دو مودرن دونك اما سول بسير اين كاين كدنيض سوزالي سدا مقران دغا اما كدنيض ثاب دياس الشنا حوار بطاس في تقبايليت معنى غاساكي تبض ديوث نتاليت ايوا كانوا تغيما كان حانون زانون بالشنا كانوا كسم دياس محيا غاد فلاسيا فوربي يلدي دافريد يوم مسكون انا في بوكرموح ذوياض الدي دافريد السينما ام كي تسوالي راساكي ايوا كان ونتفرا كان ديال الفولكلور خاطر يبوض ديون الوقت ان تسوالي ديال يناير يغال كان الشطح نشد يناير شاشناق اما كنيت ما كان يفغى غفوس نسني يناير الا وقبل ديالي شاشناق ماشي هكا ثم ما كاينش الفولكلور امشي توالير انفا سي الفولكلور كي انا الحور ما كنخدم الجناس لا موندياليزاسيون هكي اسدوك لاقينا تدمسا قدوني ثقماضه لاكوي تسدوك نيذلس لا موندياليزاسيون هكي ترايا نزدغ ما كانت ديوث تدار قدوني اوني دون ان فيلاج دان تاكي ديك الساعه اين يعرم الساعه اين يلهان هذولا ندرد محيا اشحال يدي السوق المحيا قمزكون ندونيث يسكشميه دارت قبايل تورا غاديني غاديني لهلاك ديكنا غير قلا هلاك ذنكني ما كنو نبغي ولا نكشم منو غاكي كنا نسيدر تقبايلي تسمتاتها القبايل بورطان مزوره في كان ولا دي سماون تسمين يثوذرت يسمن يدير يسم قال لك سفيليثن ايوا كنا يديروا قبايلي الساتوره ما نسرح الى عقليه كي نغلي نبدا شو نعاود نسعى لالين جديد ترى ما ندم ذاك تيك جديده كي تيسلات وزوال من بعد تبغى تيك جديد تيسلاثه تدرد يناير تاكي تيك جديد تيسلاثه تيفاس كيوين في دوسان اليونسكو تيفاس كيوين يقلان دويثاين نتفلاح لي فات دي كالندري اغرار الكالندري اغرار القبايل لافريك دي نور اكويث لو ديرني مود لا ديرنيير موتور نراتي دي الاندلوزي سميتو غال لي بربر اندالو سكوكوردنيك الاسبانيول غال دون افريك دي نور لا ديرنيير موتور دي كالندري تينا بان لان 44 مغربيين ديال الكالندري اغرار ساقي قيمه دي يناير ولا دا ما قرت فسوت يعرقها روح فسوت النية روح وما قرت فسوت ما قرت فسوت لو 28 فيفري ل 1 مارس نوغال ما كان يوغال سي بروبليماتيك ما كان سنسينا رانا هكا داكي لو رول نيموسناون دواكي الى قاس هاد السكفلن هاد السرسن يتمتي ليليت دوا برودوير et mettre à disposition de la société. Et la militance ordinaire, les militants simples, etc., c'est à eux de pratiquer avec la jonction avec ceux qui connaissent
وي قاعد يسنن هاد خمني ساراكن واذا كنا لا تبعا ولا ما تيلي le danger de folklorisation, mais il vaut mieux que quelque chose existe. Grâce, on va le perfectionner. Voilà, on a dit, mais ça peut être article. Alors, تيجي جديد تيصير معاه c'est l'imaginaire de l'univers, la cosmogonie, تبعيتي de la mythologie وكي في زوران يقدما إوا كنا تزوخض إوا كنا تسعود الشان إوا كنا تسرف الذاق الرويك إلا مالك كيدي قابل وفرانينا قبل كيدي ولا تهضر ضاف تقبايليت إلا قد تسعود نسي دكير نسعى une mythologie très riche نسعى une profondeur et une épaisseur historique vraiment incommensurable ماشي دايرين كزبريونا هذيك كثير الساعه سنات معناها نسعى دي روبير سيفيليزاسيونيل مالا تصعود le premier roman de l'humanité يخميتي ديك كتبيتي دو مازيغ ابولي دمادور مالا تصعود لا ميديسين يقول لنا القرنس ميديسين عرب سيت en réalité c'était des berbères qui étaient en Andalousie مالا تدوم les mathématiques, la physique, c'est-à-dire le côté scientifique, tous les apports, et l'humanité, c'est quelque chose de formidable. Mais il a été enterré au cinéma et travailler là-dessus, travailler sur la fierté d'appartenir à cette civilisation et tout ce qu'elle a donné va nous permettre justement de rebondir. Chaque de Noural sur la scène, il y a إلا قد تصعود دا شي تفكير دا شي تخدموا زمرنا تروح dans les profondeurs de l'histoire récemment il a été dit que il a été démontré que la première langue écrite du monde c'est l'amazigh et récemment encore l'humanoïde qui s'est mis debout أمذنا من زوج بدزنا وكيف ذاكي l'Afrique c'est du côté de Sétif c'est l'archéologie préhistorique c'est des occidentaux en plus qui établissent donc on ne peut pas remettre en cause mais là ماشي كانوا سيدي بنا ils ont intérêt نثني خدمنا لخاطر نكيد طوطار ils font jonction avec leurs intérêts mais نكوني ثورا ذاكي أقلاق كمسنيوين نقضد تيك جديد تيس خمسة قبايليت أدنو غالا رتينا رتالوف ثني قورو هسا كي ثورا يبدل وغرو ماشي الارتيزاناني كان كندنو دراك نسكلين لي سافوار فير لارتيزانا تراديسيونيل خاطي لا لاندستري لا لا مانيفاكتور ثلاثة قبايليت ثلاثة أقلي كشتي تو ان اندستريال تخدم أي فكية إيوا شاف تكتب شوف لابوشيتيني كتكتب حليب واش مرات تكتب يفكي إلا وكان كيمنعان إلا كان القانون كي تنتردي دونك داكي يا اون كونسيونتيزاسيون مثلا زنوزو سور تو التيريتوار الجيريان خمض حليب سي بون مي سي دي ريجيون اذا لو كونسوماتور يقرا يكتب يد قبايل يكتب يد يفكي يكتب يد يغيا يكتب يد تيكليلت دا فرماج يكتب يد بوغلو سي الياورت. Donc il y a un effort simple, ça ne demande rien du tout, ça ne demande pas grand-chose. كنا غيساو الفايده خاطر التفكير اش كيدبغ نوكا يتساغن فلاح كنا داغن فلاح كي يساعد الفايده يعني كما تيربح هذيك le management تاعي جديد etc. il peut intégrer تقبايليت et c'est à nous de travailler là-dessus. أقلا نخدم أقلا نقاري فيد ça va aller tout doucement mais ça va prendre parce que مازال يونس un capitaliste يطلع يدري منيس يطلع بليك تقبايلي تاعو تخسر au contraire هذا ناس ديال يدري من هذا هو الفايده يولاد يزاد يكشف يكون سي à nous d'avoir la force de conviction نكون راه يخدم نكون راه يوثن يوكل اين ينزمر ان سيبور كل سيبور يقلان que ce soit des supports amovibles des supports électroniques des supports كان ينزمر نقال تقبايليت أتنسقطش هذا كان السينما راك وذاك واحد في القسم وذاك يخدم سور لي سيستيم انفورماتيك كي قال تقبايليت خدم يزانسكري دون لي سيستيم دو نيميريزاسيون تنمير تمبرانت سي ان سيبور انا كتبت
زيك لاني ونقالن يضريسن تاكا الساكي ثورا سلا لاطوال اون دوا ايتر بريزون سور لاطوال عقليك تطلع هناك دوغا الغروم سلايا وكا منزوم نسعى une opportunité incroyable, c'est le retour de l'oralité. Le retour de l'oralité avec l'image. زيك نسلاي كان تقبايليت الساكي ثورا نسمع نرنو ثوليفت on a l'image et le mot. Et on peut travailler là-dessus. عقلك تطلع تا وين وذمي وثنوذميك سي دي زيماج نهضر بالتقبايليت. زيكني مسؤول بسير ديال الوقت ديالك نسا كان راديو في السنات ولاش تلفزيون تقبايليت ولاش الانترنت تسجلوا تساوي نيرنو الصور الى كان دوذ الوقت لنا هكا ثورا ولاش الكانون ثورا الانترنت ديال الكانون وسي زيد تمشوها الساكي انت زي في الاورديناتور ولاش كري غير من عن هاد نمل ثما شاهوت هاد تخمضين فيديو ثما شاهوت تشقعض يعني كاين خدمه غير ميزون ديديسيون خدمه تيموشوها القبايل جي ترادوي طون تروا لونغ تمازيغ ترني غازي ترومي تعرف قارن شوارش بليكول رني غاس انجليزي سورتير على الاكستيريور اللي فرا كيما تيغيون ما بويسين على تمازيغ ما يغرا تما شاهوت سنيس فرانسيس ناس انجليزي ناس تعرف سي ان كونتونون مي ليسبري تقبايلي ماشي القبايل دي زوران القبايلي تهضر ما تحكوا بابا نوفا حكوا تي انجليزي ناس صار ناس تاع بريف افيك لي برو سي توجور بابا نوفا اروح يلس تقبايلي غادي السياد تسرو تراجو كل سمي سدين الفوق السياد تسرو تراجو كل سمي سدين الفوق هادشي شو الدرا في هذا الساعه كاين الساكين كيني بغي غير الخدمه بغي غير هو الخدمه ام كيتسوالي تمثال تاكي يعني الساكي نفقد شي ثدات تبدل في هذا الساعه ذا غنفهم سريت اما كنيت بغيت في هذا مساني ميدير فاسيت فلاح اما كن لا زيك هاد ما نسمياش ذي الموياناجين لا سوسيتي فيودال نفقد شي فلاح ندير الساكين وساد ثمتي ثلاث نجات هذا مساندي يعني داكي استقبايلي ثني ام كي تسوالي تقبايلي تساكي وكذا مساب والساكي ثورا ما وين يشد ثباكيتين السكن الورو يستعيب شويه بالك الدنيا ينوم سلاي ولا ذا غرسي ويتشاغرهم ذا ترى ما تقبايلي ذا غروم كان يعني ثموغلي غامساكين ماشي كانوا تعجب جو في لوتي كونتر هذا النغار ما دفعيون يشد التقبالي ثيرات داغرو ناغداغرو متزيت توصلت ناغدا بيفتاك ولا داغرسي وبغا دينا اول نظن ولا داغرسي ويتشا يروى يروى معناها غرسي وداني كيد يسعى يخدم ينس الا قد هادي عبي انا حاشاك هادي سكلف ما تاقي ما تقبالي تقل كان داغرو تيمورا نظني ايت فرانسيس تاعني داغروم كان ايت جابوني تاعني داغروم كان ايت روسي داغروم لي زيدونتيتي معناها انو غال كان ريو فيه هذا تسدوك لا كيف يوث تغال تماكي تقورو انو غال كيف دي غارسيون قدونيت ورنسعو الشناوي ورنسعو اللار ورنسعو تازوري توشبيح ورنسعو يسفران ورنسعو الشنام ورنسعو ثايرين نقيم كان داغرو
تاكي سي بوزيسيون اليمونتير شعب l'identité alimentaire c'est une identité animale même le terme identité ne colle pas c'est une condition animale العيبه كيا نكشم يعني مغلي غنتاكي تقبايلي تداغرو نا تقبايلي الشاي راغرو اما داغرو كان في تلي روح بنادم النادي ظن دايلا ورو من دايلا واطاس بورو لقيت مخلف يولا تفض يتناغي ونظن يتناغ هذا شو من نوغ يديد الا انا شحال تايا خاطر نحوس اللي تقبايلي تاكي سنقاس سمتسات تورازم راك ديني غيوا تاتي با ريزومي تاتي نشود داك دايري سهل وين يبغى نادي فاق تقبايلي اتصل لي شونسي ساعات روح اخويا روح الفاق تقبايلي حدوك ديني قيم حدوك اني قيمه قبايلي اثن نوالا شحال تواشولين افيك لارغيومونطاسيون هاكي راوي تدغر نتعرف تدغر نطارومي تدغر نحدا وحده سور 50 طون دو جينيراسيون داير يموت il n'est plus kabyle. Il y aura la kabilité, c'est une nostalgie. Tu auras le tergit, il va cultiver le passé. Il y aura un passéiste, il y a des clichés, des clichés. كوني ماشي تاكي اساكي ثلاثه تقبايليت نيغد سكليل زواره نيغد بلي تقبايليت تزمر يثوسنا تقبايليت بو بروندر لا سيونس بو انتيغري لا سيونس صغورنا نكوني غادي يخدم غير يتراجعوا ثورا يخدم غير يتراجعوا en même temps un lien ديال القبايل en même temps un lien moderne efficace rationnel démocrate pluraliste etc. دا شو ما نشد تيد كان كيدني ذاك كاين الراتب كان يحضر كورو سكونيا غلموت ديرنو سلخف رابيدمون دير ما تقبايلي تغال كان داغروم نعاود الشاي غروم يتسمى سي اون سونطونس وين راك ديرين تقبايلي الشاي غروم اما كان يدم الذنب وحلت يوثي كيد صرصاص داين ينغى تقبايليتيس ما يرى تقبايلي لاغروم سي الحاجه يتقراح مليح ثورا ادنوغال تقبايليت ما ننظر الساقي ثورا لان العباد لان يجذوذن قيمه ديك سن 5 6 10 تنتفض تناغن يوكن توثلايت نسن تبسلايت نسن العوايد نسن تيرقا الجدود نسن اكيد مازال هذا بغيت هكا Il y a des peuples, l'Amérique, l'Amazonie, il y a des peuples au nord du Canada, il y a un peu partout, les Inuits, etc. Ils sont très peu nombreux. Ils كان كم ساكي قيمة نسيكم ميشت معنا وسرحنا راه وكنينا راه تماكيتي وذاغرو حاشاكم نحبوا ولا ذا قجوني تشا بيان لان يقجونا تشا مليح تشا رواد وكيف هذا مذيا كان ميتي دبا اما سول بسيره ما كنت صغير يعني اما كني لي فزقي اتفض ثاغ التيوث اتفض الزيروف اتفض اكني ولا ذي تمتي تسمى ميدني هكا خاطر سيدتش داينا غير كيقارحن مع الصوب شرا ذات مثلي كذا على قبايلين تبساينا كعيانايكي وثي دبا هكا سكقارو داينو ميسرير داين ودا اشو كان اما كاكني غادي فزقي ثلاثة جا ثلاثة غديو ثلاثة وزيروف ماشي يوث الدراو صاغي قلان هكا ادو غالا كان سوالني تقبايليت تفهم سكيلا تقبايليت السكي داميت تقبايليت ما دينا تقبايليت دا تمطوط اما كان ثلاث قبايليت اللي تقبايليت
البسامه ولا شو غادي فوق بلاد نوغال توزري يمينك في ديسين السفور نزرع تخدم لا فيرم بيداغوجيك ما تزمر غاد تفهم اشو تسكفلو اشو تلقيمه يعني ديك السنفاري تخدم هذا انه يبقى لا فيرم بيداغوجيك غاد تفهم دا شو تخدم دينا دي ثمن بكايتي تسمى ايوا كيلو نزريه راه هاد زمرنا دارون زمرنا كتقسيم ثورة لا فيرم بيداغوجيك قالت ذيك البنيه مازال لي با اوبيراسيونيل سادير مازال تسنى وراش لوبجيكتيف باش يسوي مازير ثاقي تا مازير هذه لي وخام ديالنا نسلمذ الدسن الواش اللي مشطوحن لي تو بوتي اللي مشطوحنا كاع كي سون فيكتيم دو لا كريش ايتترا ني دايس دوارني قراينسن ا 4 5 ans إما ولانا ثني داوين هاد زرن سوال ننسن عند الدمام ديالها مشطوح هادي زار ثغاط هادي زار ايازيض هذا سيسل سمزوغيس هادي سليب امسلاي لسنيني ايازيض كاع ثاني تادان ثغاطا كي تسبابو ومن بعد هادي زار يسكلا متجور هادي سين داشو يتزمبورت داشو يتخرف هادي يعني راسك زمبورت هادي زار داشو دافورك هادي زار داشو يتسطات زمورت هادي زار عقاين زمور يعني سي ان ابرونتيساج كونكري واكي ماشي يعني تسنين فاغي لا عقلي كي تزريغ الا امريكان الا كندا الا فرنسا لي فيرم بيداغوجيك بوينت سي با ان لوازير كان سي ان لوازير ايدوكاتيف او ميم طون قشيشه ديورال او ميم طون هادي المد داك نعاك سا دوموند ان بو دو طون عقلي تورا جي كونستروي سيغتان موديل فني غاني دا يغير قشيش خدمه لا باسكور راني دا الا ني غير سيوان ديال الضيور راني دا الحيوانات هكويت زريغ لي باركور دو روندوني جي ديفيني لي باركور دو روندوني خاطر ثلاث سكيت لا الى هما دا لا الغابه قيمي ديسي 2021 كي نورمالمون اتلدير ومن بعد الكواغ زريغ تمورتاكي لي زوتوريزاسيون تسريحات وين هكويت تصل تزليوين معناه يمكن لينا عاد ومنغ باللي il faut être diversifié ايني الزمر كان تخدم ما il faut combattre la pensée unique le travail unique كان la ferme pédagogique خاطر la ferme pédagogique la maison d'édition les conférences l'intervention sur le net oui كذا c'est un tout يسلوك لد c'est dans la diversité, la pluralité, la participation au débat, l'ouverture du café littéraire, تسيو اللي كاقلي تشير ايماني وتشير طوموبيلي وتشير خابي وتشير ولا شي اكثر من 300 يساراكني خدمه ولا شتا دارت القبائلي دي ساولن وروح غرا هذه الحوايج القبائلي تاستاكي هذه الحوايج القبائلي الا كان الا ترى نكون شي الا لا ريليف كي تراقلي جي 68 طون اتزال درت رفايضه تسيولي لا تخمض سراك ما تزنز انت كتاب تهضر قبايلي اتكيض الفرح معناه الا قاس ودا دي تبعا ودا يدمنا كاكي ثقاوسايا كي يوكن سنسلاني وتواك زماله امرارني يتقرا ساره يوكن تقبايلي تكمل ماشي وحدي اللي غطاس يخدمن يعني تنسني مرغاتي تنصحها داين العالي يقتلي شو هو هرباني لي اطاسيدنا السلام ديالي ودا غادي الفان دغامي تبدا توزري هنا مكان يتسفوض يدرسن اسكي امسو البسير ولا يعني تجميل تمقرات ما ديك الشينيه اما ذوي كذا كيقدشن سفوند يدرسن ونجلس تقبايليت لا معنى لا يوث نتواغي تمقرات يدرسن قد يتسفون تقبايليت ولا تنقارنا راه واش ديال لاكول ما يجي لاكول وثنوغنا راه ما يجي مضبان نتصرف كاع كدرس وثنوغنا راه كسقسي غيمانيو شرا كارثني قارن ديما الناس ودي حمل تقبايليت في السنات ما تشاطاس يقرانس تقبايليت نكذيون ديال لاكول ويديرون ديك سكواش 50 60 70 ونغير تقبايليت ديال لاكول تاكي تواغي في النظام ام كيف تواليض يعني السفر كيدرسناكي وغورن يتسمى دار مساكي سويد دي السفر ديالسن ذاكي ثورا يدشم ما واك لا ديمونسيون بوليتيك ذاكي يدشم وإذا راه ياغن
ويد يسعان تدريم ويد يسعان لي بوجي لي بوفوار لوكو زمرن هذا غنشويطح مثلا تاغيوان تون كومون ثلاث مزيغ دي لاكول البريمير لي زيكول بريمير ديبوند دي كومون لا كومون تزمر اتساغ ان بتي لو شويطح هكا تكتبت اتستفك يكون كتابين تمازيغ لكن يبغوا يلي خصاص لكن لي كومون سون بوفر معناها غزال يسال تاغض تكتوب تمشطوح يتنوزون 10 15 دينار لا 20 دينار زمر غاد الدم هكا شويه تاع حريش تاع تمشطوح تسمض الى كولات زمر وسناكينا غاد ساولني دقيقه لابيوي اسقاموا غرفان نفقايث انا في كتابين تمازيغ في الفرحه مقران هذا غنتي كتابين تمازيغ تنتفكني لي كولات با سي با كيك شوز دامبورطون مي لو جيست ني اي فونداتور وي قاد يوغادن ويدي كوكرا لا تتبع لا تفكن اما هكا قيتي بالتي تزمر تبتي لانت لي زاسوسياسيون لان 10 مدن خملين اسوسياسيون كانت شويه لي كوتيزاسيون زمرنا دخلنا الريون ان بتي ريون البيرو نسن هذه ساعه 10 كتابين تمازيغ تقليزات كاين شحال لي زاسوسياسيون يمود فكير كي يفكر بلي دريم اويد كان اتيلي دينا تيغار يون اتيطيل اتيغار سي تان تو تسمى ماشي الخدمه ديون كان اطاس لي زاكتور كي سون كونسيرني مادن دبتوره ساكين لا مازيغيزاسيون دو لونفيرونمون العوام 90 ما تشفي ضد يكافرني يطفن البلد ديالنا تيغيوانين لي فافاس لي سيدي خدمن تمازيغ في لونفيرونمون خدمن يسماو تمازيغ في بردان يخامن تيمدينين تودرين عقلا العام 2020 تروح نكرز داير زاني قلغم نكرز انا نركض ونكمل راه الساتورا يدتوغال كثير الى قال كتب تمازيغ وتناي عندي ثلا عني تقبايلي تسا ثلاث قبايلي الكراك مزانن معنا مازال اكال يهدر تقبايلي اكال تمورت القبايلي تمسلايس تقبايلي زغالو كتهضرني هذا لي غنكي لي قتا دارتي ويسمي سلاغن هذا عندي فيه يون وحريق سميس البير هذا لي غدا ساون تفراوت ذيك الظلم تيقر تخلوف تيسكيمين ذيك رقفو تسرقانت تيزا الشريخ تيغبيرت تمدا يسمعونا كدا شوث تقبايليت كان يهدر هاد القبايلي يهدرنا رسنا ريو وكالنا على التي بلاكين سعيد يونهم كان زدغ دينا يخدم تا بلاك باش يقرقفو تستحي ورا يقرقفو يشبع بوحوقان يونهم كان اسمي بوحوقان ذا كان لا نسي حوقان يحق ذوث من التسكور يحق بوحوقان يوني يجميرا كاكين يوني فافيس دينا يزمر على الطابلاك ولا شوا ستيكس دغامي تبدا اشياء جانا كاينين ناطر تروح تسدو دارو دكار اشحال تمدينين اشحال تدريني في فرات تعدي تدور في ساعه تروح لا تذكري ترضى كنا راه عزوق ولا شاب كان يجي اكل تيزكيم تيميزار او كي تسوال انت قبايلي دراك مثلا ولبسير مي تبدا ذاك في زكيتا والنط اي كيداين ساعه زال طاس ورناس القبايل الساكي لا تشرا تدار سكينت دي تمزيزلت وسيزديك شرا تدار فرانت تدار تيزديانين لا معنى في كوالا مثلا هذه صحي السف لا تشرا تدار اما كنيت سكينت دي تمزيزلت وسيمس تصافوا في قراطين في كانيضين الشكارن السياوسيا هاد تفوحوا امشي توالد يعني انشتاقي دي قبايلي اشي من الصور الساقي نتوالي شي بود ماون دي ثود دارنا ونصفرحها راه ما كدني دروك هذا غادي نطق وكال غادي نطق نيزرا هذا اغدر جمن اغدر جمن هادي لينا مش تجام فاو النطاقي يحور بالجدود
ونغاريا غنو حرارة في السداوي فرانا كم النظام لا معنى نكوني سجل بوساكي ويد يغاران الساعة مسنين الصاوض ثاو النطاقي اتنركي تيكوان اتسحيرة ديال نكيني سيفات دارتني اشوف الى قا نفهم يوث تمثال بون سا ريليف ان بو دو لا بسيكولوجي كوليكتيف سي كو يون الوقت كنيا يعني ارثورها افريد نقراس افريد مبايلك Beylikagi, c'est un concept turc qui signifie qui appartient au bey. Le bey, c'est une autorité turque. يون الوقت اسمي لنا لي ترك افري ذاكي من بيلك ممنوع يوقبيلي غادي يعدي سفليس ما تعدي تخلص الغرامه اما الساقي ترك لوطوريتي تخلص البياج قالوا لي الترك سال البياج بياج مي وقبيلي كاين العقليانيين من بيلك اسمي دوساني روميين ils ont continué sur la même exclusion c'est-à-dire le citoyen autochtone القبايلين هذا عرفنا يزداد الجزائر يتحسوا باللي افريدني قعداو الشيخ ديال الكيراني مثلا للمجاهدين يكتبني بوطوثن تليفوني بوطوثن تريسيتي ايوا كان فرنسا وزمرنا الكومونيكين الخمن يكتبنا افريد افريد يسعى تزاموليث تم قران طونكو مازال ليكول الجيريان et la contre-école ni de دراسة قليني إلا كنخدم justement la conscientisation بلي كافريد نينا افريد يكساوين كثاد دارت ارثايوض ذايلنا ما نخدم لو كونكور دو فيلاج لو بلو بو إلا كنخدم تورا لانتر فيلاج إلا غير ثاد دارت تايض اون دوا انتيغري تيمزيزلت قال مثلا غير ثاد دارت قبو تدارت نفلذن يارسن 3 كيلومتر يوثا 7 كيلومتر 500 تايدا 7 كيلومتر 500 هكا c'est-à-dire il y a une conscientisation de réappropriation de l'espace public اسميد نسوفغ يا ناير نسوفغ تيدك ثوثرين نقويثر ثمثينت les premières fêtes c'était pour s'approprier grâce à la fête qui se fait كاياكي نسرسافوس في النار يقلان يسعى مذم من الدولة propriété uniquement الدولة le citoyen est exclu on a réinstallé la citoyenneté sur l'espace public donc le processus il a قد يكمل يرتد دارت صايغ ما نخدم concours des villages du village le plus beau il a قدرنا la dimension de l'accès au village le village il est beau etc mais كتقول داخل خاطر إلا قاس داغن كتقول برا il a une certaine distance qui doit être inclue par le village mais il faut autre chose il faut une dynamique d'explication et là qui ça relève un peu du politique il faut un processus de sécularisation de la société قال تصد البيران وتقعدها السويد سويت دي قراعتي كاوي سير لا بوبيل سير لا بوبيل ولا شوا كيوثن تيسويضات في القرض ببريده ترولو داكي سي ان بو كالك بار سي ان بو دو لا لاشتي ماشي c'est un rapport à la propreté et à l'hygiène publique qui doit être et ça montre que l'école algérienne ne fait pas son travail. غادي يتمثل تاكاي باه ناول بسير زغير زيكني اللي شدات القبايل 3 جماعات 12 جماعات اما كان يلا طامن لا نذرما الى العرش الساقي ذي كران تدار مازال تجمعي تاكي ذي كران تدار ينور فدوى دو مقارن كوميتي دو فيلاج الكوميتي دو فيلاج هاكي يوال ما هو ياك يدار على ديمينستراسيون زيكني ذي تدارت يال اذروم يساع طامن سينا الا لامين الساقي فوطينا في ذا يسلحون الكوميتي دو فيلاج هاكي الى قد وين الكار على ديمينستراسيون ام كيف تواليض نفرض سي تجمعي ثني زيك القبايل نفرض سافريد النظام ايا كي داين يلهاني يسلحوا تدار القبايل نا داين ندير ذرا اول ثنيطيد الا ندوز الوقتنا ما ترى تجمعتني نزيك ما هو يعدى الوقتيس
ولاش ثلاثي جمعين نزيك اذا الا وقروا يتدار ثاني اذا العقال اذا القله لا تدري مازال هكاكيا. شوف غادي نغيون ولا تجمعت القبائل مزروي تجمعت القبائل ندرت سقلين يمين بدا الهضور ندرت تمطوط القبائل امكي تسوا حقار ولا ساعه ولا مكان تجمع سوا كساس الحقيس الورثه ساعه ولا مكان تجمع لا نتكرا الحوايج لقاتي دينيون يوم مزروي تجمعت تم زواروتي يصدر من روميين لي ترك اورزينال تجمعت en 68, il y a eu un décret qui a interdit تجمعت العرش. تجمعت العرش, d'ailleurs avec l'interdiction en 1871, c'était un peu le résultat de ça. Mais il a قاد يسين نبدل باللي جمهورة القبائل زيك لا تجمعت التلاوين تجمعت الخلاث avant l'époque turque لا تجمعاي ميكست ومن بعد غالن تجمعاي باترياركال دير كازن كان مي تجمعت التلاوين قرناس تجمعت نشوار تقيمة كرا تدرين أنا إذا متي حصلن يركزن ويوفينا راه تالوفت تشوغال تيفرث لا سوسيتي ماتريال تشوغال تيفرث تجمع تلاوين داكي مازال مدياثن داكي الجواي هنا كوني قالت مليكاش مازال كاع الزونن مازال أنا إذا شفاوها لا ميموار ا روتونو ce genre de détails, ce genre d'institution. واقي تشوين كان غير تشوين كان اساكي ثورا القوانين يتخدم الدوله يصوض فوق الدوله les règles de maîtrise de la société intérieure ont fait que le comité de village il doit obéir à certaines règles باش كي يسعوا l'autorisation d'activer etc. Mais souvent le comité de village est dépassé et par le mouvement associatif. C'est-à-dire il a un pouvoir et il y a un contre-pouvoir. Et le contre-pouvoir est régulateur. Et ce sont ces contre-pouvoirs-là qui font les réussites des festivals à Maracontar, les villages les plus propres, etc. Ce sont les contre-pouvoirs qui réussissent à faire une régulation avec le pouvoir représentatif, le pouvoir élu. Et parfois, ils incluent même les élus des APC et autres. C'est-à-dire que c'est une dynamique inclusive. Et c'est là où est le rôle de l'élite. Le rôle de l'élite, c'est de détecter ces bons exemples et d'en faire des cas pédagogiques. تدرت نزوف كاع تمن زوثا كويس تدرت نزوف كاع اذا ثاغيوان لا بي سي لو كوميتي دو فيلاج لي زاسوسياسيون دوك التكويف شاخنا كويس الواحد ديك تدرت بعد تدرت نسن سي ان اكزومبل لا انت تدرينا طاس ماشي ديوث ماشي سنات ماشي ثلاثه نكوني ثورا on a des outils pour démultiplier, pour faire connaître ces cas de réussite. Ce sont des cas où la chamenour, ou la jrah, ou la shkada, da shoot ثلاث ذوكلي أفراي أزديان تدرينا كيا دمنتي ما نسنت ورجين ترى ادفك الدوله ان بيجي ناكرا c'est ce qu'on appelle les autonomies de fait. L'autonomie de fait. C'est autonome je suis en train de mener l'édification d'une ferme pédagogique, je n'attends pas. Je ne vais pas attendre, je vais construire 2-3 segments, 2-3 vecteurs de la ferme et je vais la lancer. Et elle va s'autofinancer. وحده تدير سوا شو راه تنرني راه تديفلوبي. Donc نكون لا
نيغد سقلين وين يسيل هذه خير هذه تبع النفتا ترى تيمورا يجان ماشي جان كان سلا مارشانديز سانت لي برودوي العالي جان سراي غاية الخدمة جان سراي جان الفهمة جان ذو كليون il y a des solidarités incontournables. Il y a des solidarités incontournables. زمير ترى اتيلي كتدرت وتبع ترى الوفق تدرت. تمثيل لا كوميونيتي انو قال لا كوميونيتي l'esprit le sentiment d'appartenir à une communauté. زيكني القبائل وين يعصان شوفوا كتدرت. دابور الخطيه تتصل الخطيه ما تفاصل دابور تسلاعين راه لا ميزون كارونتين سفوحند كارونتين وتسلاعين راه وصرت لنا راه وتعاوننا راه الما يغالد هذه يظلف العفو هذه درنا تدار ما يخدم الحاجه نديريها تشوفوا نكتا دارت هكيا العوام 70 شفيا غادي نكون ذاكي غورنا دات ملي فيش يون سكوت جندك تدارت يكشم كواينو اللاق كويناس دا كابيون عباناس القشيس كوين بالك ناس روح الغرب نهار الشرق ذي وقروي خاطر تدارت القبيله راه الخدمه اللي خدمه كنيدينا إيه السلام ثودر كيما كدنا ثودر كي جديد أتظفر ثودر النظام ذاكين السلام رزدات ودي قيمة تصل الوقت شو كثر أتص نتلوفا يدنبذا الساقي سيد قبائلي يعني ما كيكنا غادي تزوار هذا جا غاود روسيا الفاكر كان مسؤول بسير ما إلا واش نتسون أولينش تاكارا ونسالم هذا مكارا خاطر يغيمي يذكرنا ربويا راه نفارس تاغنيت دا شو تبغي تدير راه تاكارا يعني ما تبغي هكا ذي نزل ميساج بعد اي مزيان قد يتنكرن خاطر وي قاعد يدي شفان يجوز ديك سكواسنا 50 60 70 شفان مي مزيان ناكي اطس نتغاوسيوين اشو تبغي راس نتيري يعني تبغاتينك وي قاعد يتنكرن اسنيني غسا تقبايليت الشانه مقران الساعه تيلي دا قبايليه تزديد القديك على خاطر تقبايليت تاغرما يفكاني زوران امقران نقوم زروين دونيف الجدود ما غطاسي دفكان يتموسني ارسا مازال نسعى غير غازن كلانازا نسعى غير غازن لي غران انستيتو دو بوند نسعى تيلاوين نسعى غطاس العباد يخدمن وسرحنا راه تقبايلي تنسن زمرت ديني بلي اساكي الى قاس نخدم في الشام يفو ترافايي لا فيرتي دو لابارتونونس à la كابيليتي à l'esprit kabyle قبايلي دا خدام قبايلي سي ان ترافايور قبايلي لي ميم بوزونيو قبايلي دا صبار يزمر يصبر المحاين يصبر معنا قبايلي ماشي دا غروم كان ويديك بغانا دار نتا قبايلي دا غروم يسمحن معنا تا روسيت ماشي دا غروم كان تا جابونيت ماشي دا غروم تا انجليزيت ماشي دا غروم كان c'est avant tout une dignité, c'est la dignité de Nif. Tamagit, c'est une affaire identitaire. تقبايليتك وتسريح لها اقلاق دولة الساقية نسعى اللالن يوكن تقبايليتي وتسمتساترا اقلاق الطلايمة اقلاق نسمسلايس قبايليت نزبرا نمسلايا ود نتدرارا يون ووال طروميثنا تكنيزيت نمسلايس قبايليت اين الا ندو السنان اين الا دسرار اين الا يفكان يزوران تغربي وين تيبقرانين ونساقوا دراك تقبايليت تزمر يمانيس تزمر يوزكا la Kabylie peut prendre en charge la science, peut prendre en charge notre avenir. نتساقوا دارها تقبايليت ديوث تشريح ديوث نتاسع ديون وول ديك تمازيغت لانت ثلاثين النظام لا تمثل غيشاويان يزناتيان يسنوسيان يشلحيان يترقيان يمزافيان وكذا كاكويت يعني وين ستو ثلاثيس سدوك لا غاكويت جاروم تمحسوب تمازيغت معناه هي توثلاث سي اون لونغ
Le kabyle est une langue. Le chaoui est une langue. ماشي لي فاريتي لكن السلاكاكي هي اللي كان ثمنات تسدم ثلاثيس تسنرني تسدي القديس ثلاثيس تستعيش تستيدير لكن تبغى استفكوذم يلاقن نكون يقلا نخدم يتقبايليت تقبايليت كاينين غابين يذكرنا القافر داخل تمدا هاد عذل يدويرن تغال تمازيغت تام قرانت هكا إذا كيد لابورنا نكوني إثمازيغ ما نخدم تقبايليت غاكني يواثا نسبت ديت نرايا سيفادن نفكايا سود مرزات ندياس تموغليا تسمو قلر دوني تازديانت ثلاثين نظام تمازيغ تاكويت تبعد ذواكي إذا المكتوب القبايل تيلين دا قروي تماشينت نكمل كارزات نكمل كذا قروي تماشينت ونتساقوا ذرا ولا شي وين يغدي وين يبغى نغدي قرا غادي يعلم باللي الجدودنا جا ناخد تبغست جا ناخد نمارا جا ناخد ماشي ذاك جدود يتوعفس فالمات مس رشيد البسيرة في مسلاينا كيد يتبدون تبغس لكن سينا وينا الناس فاسي فور بيناس الوجبه سير ما بيلي خاصه كان هذا يتقص يميالي يون هذه يخدم ما يدوم يزمر في الحساب نتبو سنينس الساقي بود الاوان يقلا نخدم قبل الجناس انوالي ويا راهم يخدمن يمي استقبالي ثاقي ندير تقبالي ثاقي غادي يجمعنا السكار ثاقي نخدم اينو من الزمار اينو من السن اينو من السيناء افيدنا المدرويه هي السكاق لا نوغم تاطاس سواك امس رشيد البسير السلام انولي ثونا في النظام اما كثولام نقيم الساقي مس رشيد البسير اول يبوي ضعف قبايليت هي تنميه الون يوي اردي الفارن على ميتسورا تنميه فيه مثلا المهدي نتا يقبدن راه تدار في النار تي في يمي ستاوي لاقي الانترنت ينصاوب او نسيوب تدويل تبوساكي جيراون ثلويث افيك النظام تنميه الون تنميه تنميه في مثلا المهدي تنميه في الدار في النار بوان تي في تنميه في زوار ثاقينيك اسينا دان تنميه التوصي مثلا يمس رشيد البسير يمي يقبل في نوفي كايكينا اشينا انسوفي السيك مثلا رشيد اقلك سيت زمالت الصوتي هذه وضع كندا الامريكان نكون اذا انا ستاويله ثاقي الصور يعني يجي سا تكنولوجي تساقي تقبيلي تسع الزهر غنستقداش تساويله ثاقيه ثلاث امسلاي بوساقي مثلا مس رشيد البسير دوينا دي وين غاف تقبيلي وقبل ان نكشف استلقاي ذوك مسلاي يمي اولا كي كانت تقبيليت ذاكراو كنبقى نسترومي سي تا نوسيون إيه قبل ان نكشف داخل وهي راوكي القايد لما ويدي غادي توالين كان كثيرا اثن نستقسي ذا شو يتقبيليت اشحال كيمدانن اغا ديالن غاف مستقسيه كي شحال كيمدانن يكزران لو كانت غادي تسداوي تليد على كوارباز تساوي من المدينيك اش نتفكريون مستقسيه ستيني تعرفي دا مستقسيه كي ذا شو تقبيليت يعني اطاس نتراو السيوين يقلا قديم سيف الاستودان ايوا كان نكشف مستلقاي نقول مسلاياكي الساكي مثلا مس رشيد البسير يبغض دراوان ايوا كان نساو يوث نتمولي بيداغوجي سوبريد نتو السنه ايوا كان اد نسفهم اي مزيان النار كدير مزيان النار ديما ولان ذا شو يتقبايليت ذا شو يانا ذا شو الا ندرسنا ذا شو الا ندينا ايه في حال كان ما استقطر امسلاي استقسيه مزوالو غاشيني ذا شو يتقبايليت ما الا انا مشي نس يمخلف
اسمي ذكر كتينيك سكواسن ما 50 60 70 وكذا الساقي نغيون ونمشي مازال ديال القبايليت. تنمير تماس رشيد البسير. تنمير تنون اسقسي ماكي اكيد نيت زوارد تمدا القاين ماشي دايني زمريون ادي جاوب كان كا سيني مسلاينا ثلاثه سلضيد سلا اي انت قبايليت امسلاياكي كان امنزو اقابل زيك القبايل مرا روحنا الغربه يدي يحكوا دا المولود إنك تفغن دقيض على يونوث نزار اشيمي على خاطر داخل الخيال القبايل ليماجينير اما كن يرول ويزمير ذي قابل تغليد فلاس الميزيريا نغدا القله نغدا شي صعب فلاس معيشت الى قد يزكراكينا الغربه إيه قرناس ويقابل راه ويزمير ذي قابل il peut pas faire face. دونك قبايلي ماشي تينا ليكسبليكاسيون القبائل تعرفتنا اقابل سادير يزمر هذه قابل il peut faire face il fait face à l'adversaire وكيدا قبايلي كاكي يتفهم كي يسلي ريم قرانن ويدي يتصرف نتا قبايليت ويدي يزطر نتا قبايليت اما تثلاث اما تذرث اما تمغلي اما الخيال افو مضالكويت اي نزمر ادنيني تقبايلي تاكا مخام اطاس تخاميني كسعه اطاس تقورا يقلقات تنلدي ايوا كنا اد نزور ايوا كنا اد نطيله كويس تقبايلي تنماسي تنوالي تنسريح تنحلفو اغد حوكه تنماسي تم زوارو تا كيت ما ترصد تمورت القبايله دمي ضيون اكدي مسلاي ازول فلاك اسلامك وين السين تقبايلي هي توثلايث تقبايلي سي اون لونغ تقبايلي تمسلايث هات ساعات ثيرا زمرنا تقيم قونا مكاكي تقبايلي توثلايث داينه تحبسط معناه تستيلوض لانت الحوايج ولا شي تنتداخلوا مسلاينا الا قاسنت ماس الا قنت واليض الا تكشمض ارتا دارت صافت دارتني تركب ساعات يجدا لان يخمن لان يذرمان لان تعريفين لا تجمع من بعيد كينا ثاني لا السوق تذاك كان الى سقيف طمانه كان دينا كنت درت كي شو درتينا النظام صلاصل لان كاين لا نخول هي زان تيمتي ماشي توثلايث كان تقريري ثاقي تيمتي من بعد السيضي تفض تقبايلي ثاقي ميتي بتي هي الا وكال ثلاث مورث ثمور ثاقي ناسي دوغال انسي لانت ثليسه كذا اتسقسي لاغي كان اتسقسي تهضر ضمدن تفضي لي ونقبايلي كندا إلا ونقلب بلجيك لا انت 10 واشورين قل المروك لا انت 13 قل غواط لا إيه تقبايلي تاكايز عند تامور تاكرا غلانت لا شو تامور تدلسانت ذا قاعد نسفهم ذاكي باش يتفهم مليح مدن مثل تزدغ جلفا داخل بخاميك تمسليض قبايلي تلوسو قبايلي تسكوايض قبايلي تناول قبايلي تستقبيل ينفقي مستقبايليت قتقول داخل اقلي كي قتمورت القبايل ما تزدغ قول نفقايت نقول تيزي وزو تهضر الصعراف داخل قخامي تلوسو تنسلم طليض تعاد تيك جداينك وشد انت ريزوران تمورتيك ماشي كتمورت القبايليت كاين فهم نكوني تمورت تقبايليت ماشي كان لا جيوغرافي ماشي ذاك دي غزران تقبايليت ذا حلفو سي ان سونتيمون دابارتونونس ذا حلفو باللي سعيد تقمات سعيد تجديد سعيد تمصليت الا واني ذا سعيد المرنونه نعطى مرنونت ماكس يفيت الزيض تلقي ما هو ياك
ماشي كان خاطر ثوره مثلا ما نهضر تمورت القبائل ونزبير هاد نيني تغالد السيهن تغالد السيان ساعات اللي سديهن ماشي الواقي يكسعن الساس اطاس يكسعن الساس تيمتي تمعيش تودرت امكي تسدو امكي تواليض امكي تخيالض امكي يتجوجض امكي يتفرحض امكي يتقرحض واقي كويس يشود الرفوق دي مورار تيزوكار تقبايليت نزمر هاد نرنو داغن لدنيني بلي ما نلدي يوث تقورت نظنين الناف بلي يوث تخامت اقبايلين السنين شواشي تسمنض تورا اقلا نسعى الديانات عدنت داطاس الجودايزم الكريستيانيزم الاسلام مي زيخو زيخو كويس داخل القبايليت قبل ضوضت لي ريليجيون امكي تامنن الجدود والجدودي من زامنا امكي زارن الموت امكي عندي تروحوا ترويح دا شو يدي زغار دا شو نسلا كثر تمورت القبائل مازالت نسدر دي عساسن دا شو تني عساسنا عساس الحرام عساس تلا يا خاكا غالي اساس تخرج اساس تصقي اساس تزمر دا شو توكاشي مين يدي قيم الخيال قيم ليماجينير العقليه قرنا ستروميت لا كوسموغوني كوسموس غونوس معناها ليماجينير انا اكسبليكاسيون دو لونيفير القبايل مازال راسا ساعان يوثن تموغلي ارثو الناط ساعان يون وشدو اروينيزن ديزيل نزمر دنيني باللي ديال جدودنا يدي سنون فان ليكولوجي ترى تفهم غاميك تلاقي تدا داخل يزوران تقبايليت زيك ما راه يمثو قبايلي ما ديني غزيك يعني قبل ادغليت الديانه ثاقي منقر ديانات مونوتيست يعني المونوتيزم لا كرويونس اون اون سول بويسون زيك القبايل ما يمث غادي ينطل الجثاس معناه الروح يسو ساينا داخل العقليه نسن وساينا الجنة نغ جهنم نغ سو جونر دو كونسيبت هي عندك تروحوا يزيغر الروح هكذا مسلاي تعرف قبيله نقاري زيغار سي او ميم طون لا مي او ميم طون لا جينيالوجي يزيغر يتروحوا يتوغال دا اساس افتو النط ما تحمل التالا الروحي كان يغال دا اساس تالا ما تحمل التخرف هذه يروح هذه عاس تخرف ما تحمل التزمورت هذه عاس تزمورت هكا من زالنا غنكون يسنون فاند اون بروتيكسيون دو لا ناتور امكا صاحبي برنا فتو النط بلا لا بوليس بلا لا جوندارمري بلا سيكتيوين قال ونساي ورا الحق نروح نقلع تزمورت ارثورات لا تمورت القبائل والزمير راه تقلع تزمورت ما تساعدي ضا فريدنا الا قد فض ميكا تساعدي تزمورتني وتقلع ضرهم حاشا ما تفكاياك تجمعت العرش بعد درت تجمعت العرش راك تفكليذن راك تفك لوطوريزاسيون تقلع ايوا شو على خاطر تزمورتني ذيك الخيال القبايل ذنتساتي عبان ذلولوف الارواح beaucoup d'âmes sont l'olivier est un réceptacle des âmes donc زمير تقلع ما كتسدر مطي مقبرت اما العقل يا مثاقي تساعد مغلي تقبايليت نزمر نلدي تاكورت نظنين ادنيني باللي تقبايليت تيجدا ان فرق تيجدا تي لسانين نفرقيتين تنوثني نكوني دويدي ساعشين قدوني ثاكوك المالا ce sont des valeurs partagées تاكمات la solidarité l'hospitalité la réception correcte le partage دا شو القبايل لا يوث يدرى تيديون العالم ذا مقران كارل ماركس يعدد دينيكو في غير سوسيتي ايغاليتاريست الاكستريم القبايل وحملنا ردي بانو قروا ياكا هادي السيطره فيها تنعفس غادي يدما كل غلا ايمانيس اكن يبغوا يلي يزمر يقوى يحرش هادي فرق ايني دي الساسي اللي دارت لا عمر دارت القبايل زيك تورا تبدل تمتين
لا عمر يدي تبين يون دي قليل هذا زوالي يعني ان بوان اناكسبتابل ولا شي تساكي نغيون دا ماركوانتي غادي ميقعفس ويا هكا داعي نكمل هكا كاين غتساعد كيلو سقسيني غطرطاس كمل هاد كمل ديك جداكي تقبايلي سينا نكمل هكا هكا كاع مرة طيل دعني كده تقبايليت الساقي ثورة نزمر هاد نزيان لدي اطاس تخامين النظام نزمر هاد نيني بلي تقبايليت ذو الغربة لا كابيليتي c'est la connaissance du monde ماشي الغربة au sens de l'immigration au sens de mouvement ماشي دا حرك تروح تقوم كان روايض ماشي ذي نيك الغربة 1895 3000 القبايل روحوا لمدغشقر لا كونكيت فرونسيز دو مدغشقر دان 3000 القبايل دي كولبورتور وين دي كوندكتور دو لوجيستيك بالوقتنيا دي 1900 جوست يلدي القرن 29 القبايل زكان المرسان مارساي فغن رتمورا نظنين خدم لا بريمير غير مونديال لا سيكوند غير مونديال جان زريعان سن ياكويت ذوك مطار ولاش تمورث الساتورا سور لا بلانيت تاع ويومين بلي لا ومكان اني ذا ولاش القبايل ذا شو ما قبايلي ماشي ذا مذان كان دلجتسا ديدلس سي اون كولتور تمايز سي اون ايدونتيتي سي اون فاسون داتر des comportements, des sentiments, la façon de voir le monde, de partager, de recevoir. C'est de l'art, il y a beaucoup d'art, des savoir-faire artistiques, des savoir-vivre. أطاس يتدم تقبايليت يعني باش نتعطي لا سقسيه كي خاطر أطاس يسقسيني قال انا يسعيد نزمر الدنيا أتيد نجمع كويس الدنيا أكن تقبايليت تاغرما. La Kabbalité est une civilisation avec tous les vecteurs et tous les supposés, les présupposés, les tenants, les aboutissants d'une civilisation telle que définie par les sociologues, anthropologues, psychologues et autres spécialistes تبعا تغرميوين ندونيت. تقبايليت تاغرما ساعة مزروينس وثن تتسوالة ثقي تقور تمقرات شحالي من كشمن يقرعن القبايل داش يدي كوين القبايل على ريقوش شي دوران امشي جان الوضيع ثمك ذي من نوغن وذ فيروان واسمي كشمن افريقيين كشمن دما كنتي كوميرسيين ومن بعد غال كشمن دا طفناكال ومن بعد تبع عندي لي رومان تبع عندي بيزونتان تبع عنده عربان تبع عند تركيان روميان ويقادا كاكويث ذيكس ذا من نوغ ذي الزم ذيكس توكسا نكسازن دايني دكوين تيموسنيوين الساتورا ثمورت القبايل سعيوث يون يدلس ذا ماركوانتيا نزح ماشي دايني كزمريون هذا يحصو افتيكلت كما تروح خراطن ثماينا كاين متوالجيج كذولا لي موسان سطيفه كويت روح داكا كيرو خفاذو مع ديك الساحل في الدور يا زرانا كويت تعايزل البيبان اللي دان مدي دورالي علين تمورت القبايل العراش 1871 القبائل ساعه 250 العراش وكذا كويت يا ليونس مسلايتيس يا ليونس ثلاثيس يا ليونس العوايدينس دا شو شركيثن ما هو ياك يلس امكن نتقن امكن تمسفهمن لكن يبغوا يهضر يونو ساحلي يزمر هذه مسفهم انسان وين يهضر كيزيوزو ولاش نزقو ما القران هذه اللي شويه كاكا الخلاف مي هادو لينا مسفهم هي ثلاث وثلاث سكون ابيل اون لونغ فييكولار. C'est un ensemble de règles. C'est donc اللي تندان تجرمت لا غرامير زمرا دنيني باللي تنختم هكا دنيني تقبايليت ديس تاغرما تمقرانت يسعاني زوران القاين ماشي دي زوران كان يسعى هاد نبقن تورا ساكي الهضوره قادنينا كاكي هاد نسفقن باللي تقبايليت تسعى اسوير
انذا يتزمر اتكشم روين الا توسنا تسمى تقبايليت تزمر تستخدم اين الا العقليات والسنان، اين الا لا والسنان، اين الا ليسبري سيونتيفيك، اين الا لي كونيسونس، اين الا تيموسنيوين تيجديدين تزمرات تقبايليت تزمرات الدم اثنتوك واثنتسب واثنتعرف اثنتيدعدل تقبايليت تاكي وانت قادر فلاس تاكي يجاراتي لي الشان يتقبايليت يوثن تيجي تمبران سي ان غران ريسور لا فيرتي d'appartenir à la Kabylie. دواكي يقصدو كولن تورا المزينة كينينا دواكي يقلق نخدم فلاس اد نفك اين لان ماشي يلم نشوف لا تقرعوا انت مياد نفك اين لان نزداخل اللم اين لان لا ماتيير غير كثيرين يقلان داخل لاباط يقلان داخل التقبايليت الا قد تنسفهم الزرن تسوتي وينا كيما يتبعنا هكا باللي ماشي المحثوم يعني نبدل الاصل غنبدل المفصل كنا نغال دوي كاذ نظن خاطي نزمر نقيم ذي قبايليا اني لي تودر تسرع ثاني لي دون اون اكستريم مودرنيتي اني لي توث يفرقن يعني يليون الحقوق الانسانيه سي زرفانيس انا عيش امن كوني اما ميقدودني يقلان قدونيس هكا ما عليه سليضي سلا شيء مثلا مس والبسيط الماثينيك غادي السياد ترو تراجو كل سمي سدين الفوق السياد ترو تراجو كل سمي سدين الفوق ادو غالا كان سوالني تقبايليت تفهم سكيلا تقبايليت السكي داميت تقبايليت ما دينا تقبايليت دا تمطوط اما كان في لا تقبايليت اللي تقبايليت تمطوط نساتي كتفن يدرس تمسليت العوايد هذا مسا اياكي تمطوط زمان ديني نسات يتسايمات تقبايليت تيمغارين يجمعان يدرسنا غا بعد غلا وندي الفقره تنكرا ب 1871 القرن 29 يرجعنا رحنا لفرنسا وناكين صمتو تيجمع الفقبايل لا معنى سي ثم النظام ادفكا كان يونوميديا ام كان الساعه الساقيت مطوث ثقبايلي في ثمتي مانوالي يونوميديا مولود فرعون فلاسيا فوربي لو ميسي غليج لو فيس دو بوفر اني دا كيونو مديا كني فولو ما دي تمسلاي نعطي ولتماش نفولو اكثيني بكما غادي حارز ربي يتشانا موري بوكسوم بكما غادي حارز ربي يكشرين فونار فيو يتسمى ايا كني خدماس الباطل بكماس غادي حارز ربي ايا كين تواليف عقلا ثوران في مور الباراني لا تتراو سيوين تسقسي ايمانيك ما الا ستيدت ثمطوط ثقبايليت في ثمتينا ساغي زرفاني نسا مركز نار إلا شراد محيا فخاطر الساقي إوا كنا نوحر زدات إلا قدنيني أي ميلان وإلا قارن تغمو كان هاد السكرايم الهان هاد السكرايم يخصد إوا كنا نوحر زدات أم كي تسامغلينك يعني أم كان تقبايليت داخل تقبايليت ما نزمر نسميها كا هذا دايني زديقني دنيا الصحيح ترى un تمثالي لكي تسنالين tout ce qui est scientifique doit être abordé méthodologiquement. La société kabyle تيمتين القبائل تيمتين
توثمت تايمات سي سوسيتي ماترياركال ماتريلينير هاك دفكا غير مدياتن سهلين كان هكا ما راه يقول جل وقشيش جمعان خواليس هكا هذه دو ديماس هذا خواليس تكردر خواليس اياو يتكردر خواليس ما راه تفروت مطوط اداوي الدريا الخوالي ثني جمعان قلت مسلايت القبايل ما راه ديني وتما يستمع يسيس قما لا ريفيرونس ديما نقرا راه يسيس بابا ديني اجمع لو بريفيكس ني اج سي ترقي يولي دارت قبايل اجمع يعني مس قما لا ريفيرونس كويت تايمات اما زيك لا سوسيتي une société matriarcale انو غال ريزوراني من ايمنزا كويت اثني دنيني الى قد نهضر القبايل زرن باللي فرورين قسم الطوث اون بروميي ماشي لا فيلوزوفي ريليجيوز دي مونوتيست يدي قارن باللي سيدنا دم يدمد حواء قفاردين سيفوس يفكاز ضربي الدونيت ميزواجن خلق يرقاز نتلاوي قلا كوسموغوني القبايل يثير كاع الخيال القبايل ليماجينير القبايل قارنت باللي يماس ندونيت لا بروميير مير دو موند اي لو بروميير بير دو موند لي بروميير بارون دو موند افغند ذو كوامان لي امازيغ افي ديجا اون فيزيون بري سيانتيفيك زيك وزيك وين يبغى نادي غير الحوايج كي غادي يروح عند النادي ليو فروبينيوس هاكي سي ان المون سي ان انثروبولوج لان دي بلو غران انثروبولوج دو لومانيتي يسعى ان انستيتيو ان المانيا فرانكفورت كروا سي لان دي ديفونسور دو لافريك زمان نسي دي خلق بليزيور كونسيبت qui est de défense anticoloniale, نسيت نقارني les Français, les Allemands, les Anglais, قارس نكونوا les sauvages, ماشي les Africains, les sauvages, la civilisation ورسنيت لا، باركازاكي عدد غورنا 1914 يدور داوي تمورت القبايل يقيم استقبل انتداد اثواسيف تدرتنا ثبو بهذي 1914 حكى سي دايني منقار تلويح تندونيت انسيد فرورين القبايل انسيد كان يمازيغن لا باليت دو لا في الور اركازاكي تبديو تكتاف ديك 4 لي طوب en 1922 يدفع المانيث على 1998 يدوغا لارتروميث يخميتي ينقليتي يشغليتي مقران وفطا et ben les livres qui existent ils racontent sous forme de contes ainsi de كان يمازيغن ainsi de كان القبائل etc et la prépondérance de la femme nous connaissons la référence تمطوس ce n'est pas rien إلا قنفهم أمكي غادي يكشم الهلاك ذا شي قران تمطوط القبايل قد طرف ذا شي قراني زرفان تمطوط القبايل يتشاثن ورقاز القبايل أمكي لمي تمطوط تغال au service ورقاز اما كي تقرا كاين جماعه معزوز غاسي كاتي تسمعني ديما معزوز دون لا سيمبوليك دونك تفكاياس لا بريبونديرونس يسعى الدروا تيوثنا يسعى الدروا سيش الحقيس اي لا كولتور كي سي بروباجي avec les guerres avec les colonisations etc l'homme était destiné à se battre prendre le fusil etc et la femme elle était la gardienne de la culture du village de la tradition de l'économie اللي كاين عاشر الجيراني داكشي شمشطوح لو كان ماشي تيلاوين وتبدا دارا ونصاوض راه تيمونا انت راه با دانديبوندونس سي سو سون لي فام qui ont construit l'indépendance qui ont déconstruit l'ordre colonial et le combat c'était pas les armes uniquement bon il y a eu des armes il y a eu des morts etc mais c'était la résistance des femmes et غادي يصاوضن نفقد ارتفات ثرادنيني اساكي تقبايليت تسعى العيوب الزاين العيوب نديري مالا المقل ترى ريزرفان تمطوط مثلا تساوي الحقيس كواكا تمطوط تساوي ورا الحقيس
ساعة لان القيود قديما لان يلوكان قديما لي الريغل انسيان معنا ميم في ذاك لي زون ديسباري زيك تمطوط مثلا نتوالى الحقيس كواكال معنا قام باباس دا كلاس تيلاوين يمد صح وخام تورا ولا ذا قامني يروحاس اطاس الحوايج مثلا كان اول بسير تمثل تجيب بوكال ذي لوني قبيلين ايوا كنا كال وتساوينا اطار كوين الى قد نسفهم ذي القرن ويس 18 ايوا كني طاركوين وزوجنا راه قبيلين داوينا كان القبيله اثن وبك يعني السبه كيما فهمنا كل عراش يعني دوسا كان كاكي كلا السبه لا لا ولاش ان فينومين وكسا اون اكسبليكاسيون ديال اسمي كونت يا يو ليكسيريداسيون دي فام اسمي يكسن الحقيت من الطوط وتساوى كان على خاطر اسمي ولا شي من يكشم قال ذا قبايلي غاسي تقويت بالطوط الحقيس كواكال ذا قبايلي غير ديكش من الغورس اما يقرب اما يبعد اسمي يديكش وطرقي نجمع العراش القبايل قل جمعان سحريج مع ساريج نجمعان ايزون برونونسي ليكسيريداسيون قال تمطوط ما تزوج وتساوي وراكال مولا شاف اكل اللي غادي يفرق غادي يرنو غادي يكشمو برانيا. C'est une explication historique, c'est factuel, c'est un événement. Mais après ça, il y a eu les accords d'Évian, il y a eu l'indépendance, 62. On ne va pas rester dans une telle explication. C'était un combat contre le colonialisme turc. Et le colonialisme turc, c'était l'un des pires colonialismes parce qu'il était dans le colonialisme culturel. Est-ce que je me العقليه باش كني خوينا انديد شملك الوكالين غادي يغال ذا قداش في اللسن سي اون بسودو رويوتي اون كيف سور نثني يساوني لان وي قال يحكم لي قداش في اللسن تخلص انت بزاف لي زامبو ايتترا اي بوكو de tribus kabyles, le royaume de Abbas, le royaume de Koukou, etc., etc. Nous, contre les Turcs, ça c'est un peu le côté historique. Mais de nous la société matriarcale, elle fonctionne RSA, il y a une chose qui est positive, باللي جمهورة القبائل il y a un double pouvoir au niveau villageois. Il a le pouvoir apparent, il est masculin, ارجاز الشلاغميس هادي يروح على السوق اسيدي هادي يركب الزايلان هادي يروح في كاميون طوموبيل تمطوط سي لو بوفوار ريال سي لو بوفوار un peu si tu veux ce qui maintient la réalité de la Kabylie. أين الظان تقبيليت ذين الطف تمطوس ارجاز يتروح يتوغال يتينيك يتوغال يتروحوا مع الغربة يتوغالد معناه ce qui est fixe أين لن يتحرك راه تمطوس يتطفل أرسات وراه لن تكرا notamment ce qui concerne la reproduction sociale. مثلا الزواج انا تاكيد تمطوث كي ديريش رسام ارجاز الى لا سيمبوليكمون يرناد سفلا ماشي تيدي تخطيبن ماشي انت يخدم من الرابوراكيون بون تور ايفيدامون لا سوسيتي تبدل مليح معناه الا وين يدي قيمه اثورا نكون اغيلي فهم قران إلا أنفهم أنخدم أن إيطا دي ليو أنظر دا شو إدي قيمن دابور دا شو تقبايليث أني لان لي زيسباس لي تيران لي سيغمون لي فيكتور تقبايليث فيكتور فيفاس بموثنا راه ذا شي دي قويم أمشي قلاقا نخدم نقيس ذا شي قموثن ديك تقبايليث ما نزمر هاد نرشوي تحديث أما مثلا ديك توثلايث إمديات نقوان لاني مسلاين تقباليت ولمن تستخدم نساكي اثني الغيز كان اثني الوقت وغي احتمال الحال غادي نخدم لومبران غادي نخدم دي نيولوجيزم نساغي مسلاين اثني الغيز كان اثني الدم يا ان بروسيسوس ديدونتيفيكاسيون
بغاك مثلا البسير سمح لي كان اللي تمثال تاكي نتمسلايت نزمرات ديمي زيكني يذورار حرف نغاف تمسلايت يمي وديك الشمالة ومن الشام ألمي يوميا ثقة من الطراد ب 1850 1871 يوميا خدمن يبردان سيدورا يبردان دي بردان سيدي بيست ميليتير هكا ديك العسكر اللي كنت بزواود الساقي ثام الطوط ني يحور بن عرفت قبايلي تغيما قخام السلمة قبايلي في وراويس الساقي ثام الطوط ني تخدم خاطر تدمسا إلا قد تخدم أغاش ني مشطاح الساقي تروحون على كراش يتسمى تساويلات نيا كيحور بنا في قبايليت الساقي غالين في مدينين شمنت سيدورا ثام الطوط وثقيمة قخام اقشيشني اني داري المتقبايليت يمسلاينا كا فايده هضر الساقي روحا الساقي القبايل اتسلط كان اتعدي دي بكايت في تيزي وزون غادي الجزائر تقبايلي ثاقي انسل دارا ديوات التلفزيون دابهم مخلوط شي تعرض شي تروميث شي تجريسيت شي تروميث يا انا ناس دي مسلاينا كي ايماينوثن نيولوجيزم اتسوغال تشكر كيمانيك استيني الواقيل والسينار تقبايلي تقبايلي ثنين شاك تعرق اما كيدنا تساوي لا تحور بنا في القبايليت اغلين يون اشو دي قيمن الساقيه ما كدنير بور فيغ ليطا دي ليو نزار اشو دي قيمن اللي تساوي لا تاري حاربا في الناس الساقي سي اون اورجونس اما مين يهلك هنا دي روح على الطبيب الشيخ مان دياغنوستيك اما ذاتي الطيله دي طيلو ليس هذه الدياق موشيس ليس سيتا نكون اقلاق شوف الوساخه تيقنطر سوني سورين كي يا اما غنزقر انا عدي غنغلي غياوي وسيفاكي في النهضره كاكي داكي ترى ما نخمان ايطا دي ليو سي با ان ايطا دي ليو en termes scientifiques neutre. Il faut identifier les vecteurs d'infestation. إلا قد تزرد أنوي ذا عداوي. عندها إلا وطان. ها؟ كان إذا إلا وطان. أنوي كيدي كسل، أنوي كيدي تضرو. أثر ما تمقلط داخل بخام القبائل ما نهضر هاد نقرا ثلاث تايمات لا لونغ ماتيرنيل. Il faut être honnête. ذا شو دي قيمن دو لونغ ماتيرنيل. تمطط elle se nourrit à la télévision الشروق النهار دوينات تاع لي فيلم ترك دوينات باش يدي قيمن دو لونغ ماتيرنيل سي تري رار الراشنا ثورا ما ثنيت الزوار ثنيت قمسلاي قشيش 4 سنين تقرنا لاكراش هذا شي قارق لاكراش اي مسلاين تعرف مسلاين اوربان سي دي مو سيتادان ما كيدير هكا تشكتوكا الخلوطه ولي نتا قبايل ولي نتا روميد ولي نتا بوندون اون اني داخل لاكراش الى ايتي ميم الا تقبايل كلا بخام ما يروح هكا لاكراش سي لا بروميير فيولونس ديجا اسيكزمن اتيلي ما وايك اون سيركونسيزيون لانغويستيك سعاود الختانه سور لو بلان لانغويستيك ومن بعد هذيك شمال البريسكولير تعرف توتال ولاش تمازيغ ولاش تقبايل ولاش تشاويت ولاش من بعد هذه غير عامين تعرف بروميير اني دوزيام اني تروازيام اني ازدقرن طاروميث يوقشيش اون كاتريام اني ازدرن تمازيغ ام كي تيتوالي داخلو قرويس يتواليت توثلايث تفرانيث تواليث توثلايث ماشي توثلايث قماس يعني تسد كاسو لا كذا تيداوي كذا تسد ما كنا دي غير تكنيزيتنا دي غير لي ماتيماتيكنا دي غير تسد كيك شوز دو دونك لي قلنا لي دياغنوستيك كي دواكي تريد نقار اون فا با ريستي دون ليدياليزم تقبايليتنا سيدي كيدو دراك كي مسلايين شبحان سليمان عازمي تغني نشريفه تشويق لا اون فا با ريستي دون ليدياليزم كي on est appelé à faire un état des lieux sans concession. انظر ذا شي غادي يقيمن ذا شي غيروحن سيرتو ذا شي قلاقات نخدم يوكلنا يندي قيمن ويتكمل غادي يروح هذولا امنو غنقران تزوار تنيض سكلينا امنو داخل بخام وكذا كيقارن كذا قبايلي تداغرو مش الشاي راغرو مش الشاي راغرو وكذا غير رانا قبايلي اليمونتير
هذاك سي ان كرون دونجي. امكان تشكل فيه هنا ماكي يتنادي كان بيفتك دغيا كما كان قواليك كتشيني تشفير ديال في 86 ديال الاوان نيت سيغون تمازيغ ديال لاكول الساكي الا قال سوغ تمازيغ كوخام الساكي يبض الهوان هذه الا قال لنا كنت تمازيغ هذيك الساكي غادي نستفهم يتفهم مليح شيني الساكي يناد دا المولود وين يبغان ثلاثه هذه سين ثيراس معنى سميتي ديال دا المولود تمسلايت مازال يتقوى خاطر نسعى باش نارو الساتورة نزمر ازد نرنو وين يبغى نتا مزيغت وين يبغى نتا قبايليت هذه السين تمسلاي تاتي مسلاي اتي قدش اتي نيول اتي لس اتي سخدم اتي فكي وراويس لو سافوار ترونسميتر سي تري تري امبورطون تاكي تا قبايليت ومن بعد ثيره نعاش 3000 سنه ونسارو ولا مي تقبيلي تموت راه واش على خاطر تيليوا تاظونين تعوينين يدي ساكن تقبيلي وكاون ترى الساتوره عاداو يفقق ولا دي مغارن النغ تبعت لاسوسياسيون يقرا خدمنا الالفابيتيزاسيون ستاع شو الدنسر ديانا ما تزلط سينضرة تارود الحمد لله هكذا ومقبول ترى تزالي فيه ايوا كذاك ماشي للقتال ماشي للكريمينال تواغيث تدير راك تفناقشيش مشطوح اتعاركن ادي فغ قبايليت صامطوت الصباح على ما تقيض التلفزيون تثلايين تيبرانيين كونتر تقبايليت قبرا ولا دي مغارن اكيد على الناس يغربازن اللي كولا ثاني ذا اشيكس شويه قبيلي ثاني يقلقا كنا سيدي فيك استرنا ما كنا ذا الحرام تاكي ثورا الدياغنوستيك يقيد فلانا غتنخدم سون كومبليزونس ثورا ما نبغى ما نبغى نجي قبيلي يوراونا on doit s'occuper du contenu. Le contenant, on peut rêver d'un pays, on peut rêver, mais c'est de l'énergie extrêmement, c'est de l'énergie perdue. زمرات الشغل تمنع التقبيلي فيا قيتورا الساكين ساعه يون الزهر ضمقران اتنتو درت زوار دوك الشاو يميدي هدر المهدي نناد بلي l'internet les réseaux sociaux, la numérisation, sont des outils qui permettent le retour de l'oralité. Ça nous permet de parler en cabine. داني لا قتارو انا واكي غرب تسمى اماكن دازكا تكتبوا قال اكتبوا تنرو تيروار اكد فيك ما ميصور دينا كي يروح تارو شيمي غطرون قال لي ليك ودي تفارا انا الساكين ساعه زهر اقلا زاتي اقلا نسمسلاي اشحال لعيبه دي سموس قوتل اقلا نسمسلاي تقبالي تقوسا نسخلاص دي مسلايني قديمني وكن بدنا الناس نسلم معنا نهضر دي وكنا غد فهمن سوثوين وساكين الهضره قد نقراكا وشوك غير معرن يعني كنا ثني فهميون تقبيليت هي الناس ساكنين المدرسه ما ولانا غا الجدودنا
تاع كي مثلا مس والبسيات الماكينيك غالك ما كان قواليك يميك شكلك ذا مسناودي ذا مسا يعني تبدرد كارل ماركس ديون برغازم بخوان دي ذا مسا ما تزمر يعني غاد تفهمض امشي يعني ذا مسا تسالو دي درس العوايد خاطر اكن يبغوا يلي هذا مسا نتاتي تساروت يعني انه لما تيكثر كارل ماركس الانفراستركتور يعني هذا مسا اميك يتصاوب هذا مسا ياكي ادارو ما نزمر نسمي العوايد بغي درساكي تقبايلي ما تزمر لك السومات كان غتسمي هذا اكديني غا مكتور اكديني غا دفكاي مدياثن ادني انا اندم كريم دياثن اد نسفقن اميك 200 يثموت يون وخديم يدي قرنا غرو يمسلاين إلا ندي ذسين يمثل يعني تمسلايت يعني تمث توثلايت أقد في كلام ديالك أنا كلام مشطوح أندم أزطع أتلا تستخدم عطاسي مسلاين تقبايليت أتوالي بلي مسلاين يروحن على خاطر أزطع ينقص نغي يروح أتورا ما الدماغ أمديا من تمطوط غورنا عن كليم تبغى ما تزضى برنوكس الداغي لي سن تضوط نغا أرجازيس نغا وين تيقربنا ديلس سينوا كرارنا ثلاثة أتاوي تضوطني غدوك لنت ثلاوين رسالة نغا دوك لنت رسمذا السير ذن تضوطني الشنو شناوي تضوط ذا قاد الدير تشيوين دينيغ بلي لا نشران الشناوي يا دي الشام مالا سيريز الخالات تاضوت واسيف ساوين الدحيحه يزمري ولا سيسل هذه ما تسلض الشناوي نطاوس عمروش لي شون دو لا مولي دو بيرسو لا نكرا يمسلاين لا نكرا الشناوي يدي تلامح حنا كاكين في تاضوت في ثرثه تاضوت مالا سير تاضوت نيا أتفسرن تفاعروس نغافو غلاد نغافي يزران يزدقانن بعدا نتي تكاو تضوطاتي داويت أتمشضنت سيمشض تلمذالت نتي غي تمشضنت سيمشض تلمذالت أسكسنتي فرار نير الشاق ني سنانن بعد أتقردشنت أتسعدين ترو قرداش أتسفغنت في خلال ني تضوط تيكولال ني غتنساعد دينار يصدي يساعتك شريرت هذه الدويره في تبلول تنتمطوط اتزط اظراف نزمر ديكس ديسيد يعني من قارثولا القطن ومن بعد اروح انت تركب انت تفنون تزطا خدمت تاسكروت ثلاثه ثلاوين خدمت تاسكروت يعني اتجر ازطا ومن بعد قلبنت تيدي ثمن زوت تيريجلي وين يفكاكين تاع كواس تقلني اغاني مفلا اغاني مبدا تيجباطين هذا لاثني مسلاينا كينا عليه روح تقبالي تروحها اشي مية على خاطر ليكونومي تدمسا على خاطر لا برودكسيون لو تيساج كي ايت اون برانش دو لارتيزانا كي برودوي لي فيتمون يموتا يروحها il a été avalé par la mondialisation, il y a les vêtements sont produits d'une autre façon. Et nous connaissons les différents. أمكيد نساساي أمكيد نزطع عديل أفرنوس تحيك الديل تحيك توزكزا أمكيد نيد نزط يمسلاين يشدنا الغورصن روحنا أثاه الشدي قلال أثاه الرفقي قلال غير وغروبنا غير ذمسا ذي يدلس غير ذمسا تسوثلايث ما تبغي ذاك درنو غم ديال النظام إوا كنا نسقدش عن تقبايليت يقول نسقدش تقبايليت هاد ندم تايرزا ثورا يدورار القبايل زريض قول نبدو غير نبدو إني غرغن شعل ثمس كذا على خاطر لي كوز هيومان فاننت نزراوي صرغاينا كويت معنى لي كوز انفراستركتورال نتي ولاش تايرزا نتي ولاش مكال تمازيرت اتقيم ذا سوكي الشور ذا سنان الشور ذا يغلل الشور ذا زوار وين دا عدان يزمرا كيصرا هي ماشي مي ولاش مكال انو غالر ليكونومينيا يمي ثا مسا تبدل
تبدل زدامسا تا يرزا سيزكارن زيك تينا يمنعنا درار ذيك درار يتاك داغرو ذيك درار يمنعو يرقرا على خاطر كان يقلب ولاش عندها تفتمس هي عاد نبدو سي الشاو هاد روح غير السوق داغ يمونان لاقين الى قادرين 90 يوم تاع اللون مثلا بركان ظلمض يون يفس يوكنا توعقل اثني داوي غتنسحرتا اثني تزا غتنصحفض غازاكلو غتنركبا المعاون اللي ديك ستيسيل ستاكورسا غتمون المجابد اثنسحرتا غادوثا يسنتي بتيرث اسنصحفض تا قبايليت يزكارن حفظن تا قبايليت السين الدواس هذا عندي داوز السين النيكس هذا عندي نيكس سيدي دريساج يبسلاينا كي يدو دراكا كي تورا ازكر مانون الماعون ثمون زاكلوم روحنا ويجي تورا والو كان يبغي يبغي ترويح ثاكني نقارن ساعه اكاديميت يمسلاينا ميكيا اثنجمع اسنف كان ميكا جديد ازاكلوم زاد شو تيسدو كل تايوكا كزكارن مقارضر ومقارض معنا نزمر اثنستخدم بور كاليفي لوبريسيون يوني يخدم الدرعي وايض اسنيني يريس زاكلو هي مسلاياكي لو كان لين ويد يتشاتا سنسن ترحاثن تقبايلي تروح ورا يمسلاينا كي تقبايلي تروح ورا اسنفك انا ميكا جديد اسنفك اوذم جديد ما الا قاس نعاود البني غاس نعاود عراك تلا تجروم تلا وامك راك شمن داخل التمسيرين داخل بونكالن دا المبسكي بغا مسؤول بسيرة كبلا كان قواليك ثلاثة مسا قبايليت الساقي امشي يعني قبايلي اذي يدير قبايلي ثينيس يعني قبايلي ثينيس يدير شو دار ذا مسا بوساقي ساقان توالي لان القبايل يقيم كان دي ثداث لما انا الساقي ثم فينت تكشم الدار ثداث ثم فينت ثوارزا واغزن تشا ثداث يود في السنة إلا قبايلي فرنسي ثداث يروح على المدينين أما الجزائر البقاير في تيزي والزور وهراد يفر سي ثداث إلا لانو قبايلي يفرن ثاموث الساقي زمارا دينار لا ثلاثة واشولين قبايليين ثواشول ثم زواروث سمسلاين ثا قبايلي ثقخام أغاو نسن المدن تيمسلاين تيبارانيين أما تصاروني تعرف تاكيزي ثاصة سبريونيت لا دوياض هضرن تعرف ثقخام بغانا غير ونسن نحفظ كان تعرف يوكن خاطر تمسلايت من الدين نغاد خدم نيس وياض قارناك اشو تقبايلي ثاكي اشو تعرف ثاكي راه نغاد نحفظ كان تعرف مي تاكريزيت ادفرن الطباء نغدي جنيور يهما نشدد تمثال تاكي قبايليه الساكي لا نويدي كيقارن اش اخذ مع القبايلي ثاكي الساكي وتصاري يسارو مسؤول بسيرة كذا كيما القواليك نمسلاك دا في الزيك وكذا الساقي دايما يلاقن انزار امشي ثلاث قبايلي الساقي ولا نمشي نوزار الزداد ونسينا راه يظلي ونسينا راه الساقي اش تقسينو ثورا ذا شو غنخدم السيار الزداد خاطر ثورا ينعدان امين يموتن وتسكر راه وين يموتن ذا شو كان اداوي تيمسيرين استيدي دو خدم راه ما كنخدم الزيك الساقي دارنيت الا وين الزمرات نخدم الساقي لا الزكا باش غنخدم سير الزكا يمكن تقبايلي ثاكينا وتمتثل اكيد يعني نخدم ما كنخدم من الجدود نيت يزال 5000 نغنيك 5000 القرون يسكوا السنير تيجمعان
نكوني ذا شا نخدم السياره زكا ايوا ذا شا قاعد يتنكرن ذا شو ثايقي تاجدد ذا شو نزمر نخدم ساكي ترى ثلا تشتي دو لا ريسبونسابيلتي ثورا يقول الوقت اللي ذا تقبيليت ماشي تاقاشوش تنتمتي سوني با ليليت كي با ترافايي تقبيليت يونيكمون ليليت ساعه اش تخدم هكا تقبيليت تاعنا اكوين مازال تا كيوثني تقبيليت تحريك ديك تاساس كوليس يحوس مانيس دا قبايلي يسحلفوا بلي يسعى الجدود يسعى تاغرما يسعى اون ابارتونونس يسعى ان سونتيمون دابارتونير ان ديستان كومينوتير هكاكي كي سابيل لا كابيليتي هي اليون الا ندا قبايلي يزمر هذا يخدم الحقيس الساتورا ما بخاميك سكوايض تقبايليت يزات كواراويك تمطوط دركاز ساكل ديسماون كوينيت سكوايضا كنس تقبايليت اللبسه تقبايليت الموسيقى تقبايليت تزاوان تقبايليت تهدر دفع اقليكيد تسكيض تقريعض الموت تقبايليت وقت تقبايليت وتسمسات ما غاديش تتكلض كان اسيدي لا يموسناون هاد خدمنا في تقبايليت ذاكي تسرحض يطبل كوامان تذكرض تاعكم تيش يعني يون هذي بيب تاعكم تاكن ميزمر يون يزمر هذي بيب كيلو يون يزمر هذي بيب قنطار يون يزمر هذي زار يون يزرارا دا شو نكون نسعى الزهارة كي دناك نسقليل نسعى يون ثورا يقول ديون الوقت اني ذا اطاس نتموران يتموسان يقموسا الهلاكاكي نختسي اتخسي تقبايلي تتنس امتشمعت ماشي نكوني كان اطاس قدودن يذكرن نوذان ام كان خدمن نكوني تورا ناس وين نسينا دي خيضه دي تبع نفدا تورا موسين دارا اتخيض زرا الخياضه اللي تقديم تستبعد نكوني تورا مونسينا راه داش نخدم انتبع يمسناون داش يتقال اساكي تورا لا 3 سنه لا لانثروبولوجي لا سوسيولوجي لاركيولوجي بريستوريك اطاس تمسنيوين اطاس توسنا يقلان هذا غد في كافوس غد في كتايت هذا خدمه من الجناس هذا خدمه 100 راك نخدم من الجناس هاك نخدم الجناس نكون يسعد غني كي ديوث زوارني قادنا فكان دام الديام يوم ضال دا المولودات مع رسمي يخدم انا دينينس في الكورارا في كوريرين يفكد اماكن لا ديمارش يفكد تيكلي تبعيث اليونسكو en 2003 l'UNESCO تخدمت la convention de protection du patrimoine culturel immatériel c'est quasiment une sorte de copie de la méthode يخدم حدا المولود ذكرى يمسناون الماروك يخدم لنا في جامع الفنان يخدم في الباتريمون immatériel يكون ثورة داكي إيمي إنسعى في كلاغيد نانا كثاه أثنتي تجدا يقلاقن أتفرنم أتطلم باش تقسم ذا شي وين يروحن ذا شي وين يقيمن غاد ايباتنا والبسير افتاويله ثقي يعني اميك نا سوا شوا نقيس نا نمشي تقبيليت نا الساكي يعني ستاويله ثقي وثاني مسناون هكا ايوا الوغ هاد الفهم يعني تنواقيلو دي قيمه تسوق معني نسعى ان في الوقت لاقن مقل كان قلنا ثفاثني واقيلا يغلي تجوار ونذينا بس ما تعرف كان شي تتفاث ما ولاش وغيليف هذا مازال ذا الزرقايلي خذوه يعني عين سكوند هي جات تتفاث كان وغيليف وغيليف الى هكا تنمير هكا خير تنمير et pour faire vite, on va pas faire l'historique de la Donc, au début du siècle 2000, l'an 2000, l'UNESCO avait tiré la sonnette d'alarme من بلي لانت 6000 وشي 6730 قدونيت دا شويه ل 15 يوم يا لسنه سمانات سنه الدوار يعني تمت يثلاث ولا شواتي مسلاي
هذا مكتوب تكتب سنين دا المولود لا مور ابسورد دي زازتيك يعني كنا ثورة ما نجبيد على ايماننا مزوغ ما نسكت فاري مننا تقبيلي تتبع بريداكي هذا سميت لا نويدي دي تغيزين دونك اخا ماكي جلس اكراغلان اليونسكو تناد باللي نجمع على كويتي مسناون ندونيت سوغيلي فاكي امكرا خدمن يوكن ثلاثين وكسعين على ثيرا يوكن العوايد تقديمين يوكن تيفاسكيوين يبوبني ذلس يوكن تيموسنيوين وقلينا راه قلوزينات مي تقديمين دا شو ساكنت دا غروب ساكنت الهيبه ساكنت تفغستي يقدودني يقعشنا كاكي الغوابي يقعش الدوره يقعش يتيديرن ماشي الكابيتاليزم يتيديرن مي البري كابيتاليزم مازالت لي مود اونسيان هناك الى التاويل الوغ كان خمسه جدة صلحنت مليح نكونيا تيك جديد تم زواروث يسال نقيس تقبايلي تسا ثلاث ثيمات لا لونغ ماتيرنيل comme vecteur de transmission de la culture orale. ثلاث ثيمات تيك جديد نغدا سكان يسالات نقلض تسكيلات يماويت ذا شو قلانك تسكيلات يماويت لان تموشوها لان يسفرا لان ينزان لان تمسارق لان القوال ديك تجمع قال يقلان تسكيلات يماويت لا كولتور اورال لا ليتيراتور اورال زيكنيا تيموشوها ثورا تزريضه ميك اغرفاز الجزائر يمحاثنت ولا شيثنت ذك وخام يمي تكشمد التلفزيون داخل الوخام قلت مورا كي تشرارين لي بيي مودرنيست كيف لو كونت قارنت داخلي غرفاز لو كونت سي في بارتي دي بروغرام سكولير c'est la matière essentielle de culture de l'imaginaire avec le conte que l'on construit l'imaginaire des enfants نكوني ليكول الجزائر ولا شي تكويس حاشا كرا لي ميليتون كرا الشيوخ ميليتون سكشا من تيدي يوراش يواشو على خاطر تماشاهوت تمازيغ مرا توصل تماشاهوت سنين اقليك تنغيض تمازيغ ويدي يطفن السا غرفاز الجزائر دي اسلامويين سيدي زي اسلاميست ارابو اسلاميست وثني صليحه راه غاتيلي تماشاهوت تمازيغ داخل اللي يكون هي محات نكوني ثورة هذا شي ديكويا نخدم وين يخدم اقلاق الميليطونتيزم ونسكدي راه مازال كان 20 30 50 سنه نكوني الميليطون مازال وظيفه نخدم اون كونتر ايكول اما كي لا لو كونتر بوفوار اون بوليتيك سير لو بلان سكولير الى اون كونتر ايكول ايني ولاش كليكولا كين دولا الى قات نخدم نكوني فهي قد تدران كايني لا فيرم بيداغوجيك مرات خمس تمازير تسنانت اون فيرم بيداغوجيك كان اذا غتحفظ ذي ورش تسلم ذي ورش ذا شو يدي غارسيون ذا شو يدي مغان ذا شو اذا مذان ذا شو اذا مان ذا شو يصاول ناط اثني ماسي غادي والي غادي سموزكت اثني سلس قبايليت اقليك تزوض تقبايليت داخلو قرويسو تروح ورا ترى غطاس نزمر نكشم استلقاي داخل تمثال تاكي معناتها تاكي تاك جديد تمزواروث دونك لا لونغ maternelle comme vecteur de transmission de la culture de la littérature orale تاكي من قيماس انزار ذا شي قلانك لا ليتيراتور اورال الساكي ذا شي غير روحم ذا شي نزمر نجمع ذا شي جمعني من زعما تا سيدي جمعان تا سيدي خدمن ذا شي تولى نكون يقول وغيليف نلقم لا ترانسميسيون كومون غريفي l'esprit يتسوتوينا كي يتبعنا كي l'adversaire est consistant l'adversaire est difficile les télévisions les médias l'argent etc mais انوغال فينا يلاق انفغ قبايليت غورو تقبايليت ماشي دا غروم كاع تقبايليت تيك جدا تقبايليت دي زوران ذي النيف تماكيت تسريح دار يزورانيك على خاطر اللوزو جوستومون قبايلي ينوغ فياكي يقيمي اللاز يقيمي العراء يقيمي الحيف
معناه يروح على غوتي تصد معنا لا سوب بيفتاك ماشي كان لازم تشريح في مكسوم يسرح يتدو يسكاعيو لا باش يبدل هذا هو صوارهم ماشي كان هكا ثاك جديد تسنات لاني منقار لي زار دو سبيكتاكل تازوري دو فاسون جينيرال ديك الشنا ديك امزقون لو تياتر لو شون ديك لو بارا تياتر لي ماسك اللي نخدم هذا امغارو شقوفه كيف ما نتما قارينا يا نتما قار تفسوس ديك يعني كي لا ميوزيك ازاوال لي زار دو سبيكتاكل كيم نزمر نفهم الساتوره تقبايليت الو كان ماشي الشنا امور قران بالتقبايليت تيروح دي الشنا دي الشناين دي مديازن يدي جان تقبايليت مازال الساعه اللي فيفاس مازال تسعه تحيا مازال تموت مازال تمدير مازال تسنرني ارزات مالا تضمض دا شو الا وين ينقص مليح ما تضمض الساقيه الضمض يون وشويق نشريفه غتطير لي مسلايني كلا داخل وين حنيفه غتضمض لغنا نشي قارب ويزكار الضمض ساقيه شناين كواسا الضمض يمسلايني استخدام الساد وذاك يستخدمني قديم تصافض نوخر سواطاس اطاسي غير روحن معناه ازهرنا غيمي لا نويكي لا لي زونجسترمون دونك لا شونسون امزقون زرا ما شحال يقلا زيكني ومزقون تقبايليت الروايات كلاشين دو ماسلي عمرو يعقوب ناس الشيخ نور الدين تملاقى بن سليمان عازم ناس بالحنفي ويكذا دي غربازن تقبايليت دونك نسعى صدير ما نبغى نكون نسعى الا دا شي قال ندم تقبايليت الا وين دا ندم تقبايليت الا تاقي جديد تسنات لي زار دو سبيكتاكل الا داغني كي شو راه نزوخ الشان الا قنعدل الشان ما رصد بلي لي سيمفوني ايغور بوشان سقنزا ايغور بوشان محمد ايغور بوشان نوزفو يسعى 350 musique de films, les films américains. Donc ça la musique. Dachirif خدام شحال يدي جا وياك لي غران اوركستر عمراوي ميسوم ويكذا كوي. C'est des musiciens kabyles extraordinaires. C'est des choses يعني اللي قالوا جدا كوني غيلي فينا غيلا قد نمود ادني لي ايني غومن ويا اليونسكو يا كيف نهضر كتفكد لا ميثود هيك ساعه 3 صداري اسكفل ليدونتيفيكاسيون تصدر تيسنات احراز لا بريزيرفاسيون تصدر تيس 3 لا ترانسميسيون اتلقمض يمي اد الشكل مثلا نيوت الغنى نشيخ عربه وزلاي تحرز راسك سلا براتي تغني تحفظ ومن بعد تفكر يمشطوحن تحفظ تغني هاد الدمضيوت الموسيقى الشريف خدام كرا قلال كان كاكي تغني مشطاح يعني سو مودرن سي كيك شوز دو مودرن دونك اما سول بسير ايما كاين كنت نض سوزالي سدا مقران دغا اما كدني ثاب ديال الشنا حوار بطاس في تقبايليت معنى غاساكي تبض ديوث نتاليت ايوا كانوا صغير كان حانون زانون الشنا كانوا كسم دياس محيا غاد فلاسيا فوربي يلدي دابريد يوم مسكون انا في بوكرموح ذوياض لدي دابريد السينما ام كي تسوالي راساكي ايوا كان ونتفرا كان ديال الفولكلور خاطر يبوض ديون الوقت ان تسوالي ديال يناير يغال كان الشطح نشد يناير شاشناق اما كنيت ما كان يفغى غفوس نسني الناير الا وقبل بيلي شاشناق ماشي هكا ثم ما كاينش الفولكلور امش توالير انفا سي الفولكلور كي انا الحور ما كنخدم الجناس لا موندياليزاسيون كي اسدوك لاكينا تدمسا قدوني ثقماضه لاكوي تسدوك نيدلس لا موندياليزاسيون كي ترايا نزدغ ما كانت ديال يوث تدار في الدونيت اوني دون ان فيلاج
دا نتاكي ديك الساعه اين يعرم الساعه اين يلهان هذولا ندرد محيا شحال يدي السوق المحيا مسكون ندونيت يسكشميه دارت قبايل راه غاديني لهلاك ديكنا غير قلا هلاك ذنكني ما كنا نبغي ولا نكشم منو غاكي كنا نسيفر تقبايليت وتسمتها القبائل بورطان مزوره كان ولا دي سماون تسمين يثوذرت يسمن يدير يسم قال لك سفيليثن وكنا يدير وقبايلي الساتوره ما نسرح الى عقليه نغلي نبدا شو نعاود نسعى لالين جديدا ترى ما ندم ذاك تيك جديده كي تيسلات وزوال من بعد تدم تيك جديد تيسلاثه تدرد يناير تاقي تيك جديد تيسلاثه تيفاسكيوين في دوسان اليونسكو تيفاسكيوين يقلان قويثاين نتفلاح لي فات دي كالندري اغرار الكالندري اغرار القبايل لافريك دو نور اكويث لو ديرني مود لا ديرنيير موتور نراتي دو اندالوزي سميتو غال لي بربر اندالو سكوكوردنيك لاسبانيول غال دون افريك دو نور لا ديرنيير موتور دو كالندري تينا بان لان 44 مغربيين قال الكالندري اغرار ساقي قيمه ديناير ولا ذا ما قرت فسوت يعرقها روح فسوت النية روح وما قرت فسوت ما قرت فسوت le 28 février le 1er mars نوغال ما كان يوغال سي بروبليماتيك ما كان سنسينا رانا كرا داكي لو رول نيموسناون دواكي الى قاس هاد السكفلن هاد السرسن يتمتي l'élite doit produire et mettre à disposition de la société. Et la militance ordinaire, les militants simples, etc., c'est à eux de pratiquer avec la jonction avec ceux qui connaissent. Le danger de folklorisation, mais il vaut mieux que quelque chose existe. Grâce, on va le perfectionner. Voilà, on a dit, alors, c'est l'imaginaire de l'univers, la cosmogonie, تبعيتي de la mythologie وكي في زوران يقدما يوكنا تزوخض يوكنا تسعود الشاني يوكنا تسرف الذاق الرويك إلا مالك يدي قابل وفرانينا قبل كي ديونا تهضر ضافت قبايليت إلا قد تسعود نسيد كيض نسعى une mythologie très riche نسعى une profondeur et une épaisseur historique vraiment incommensurable ماشي دايرين كزبريونا هذيك كثير ساعه كسنات معناهم نسعى دي روبير سيفيليزاسيونيل مالا تصعود le premier roman de l'humanité يخميتي ديك كتبيتي دو مازيغ ابولي دمادور مالا تصعود لا ميديسين يقول لنا قرنس ميديسين arabe c'est en réalité c'était des berbères qui étaient en Andalousie مالا تدوم les mathématiques, la physique, tu prends, c'est-à-dire le côté scientifique, tous les apports, et l'humanité, c'est quelque chose de formidable. Mais il a été enterré dans le cinéma et travailler là-dessus, travailler sur la fierté d'appartenir à cette civilisation et tout ce qu'elle a donné va nous permettre justement de rebondir. باش كي نوغال sur la scène يوكنا غد تقدر نمدن إلا قد تصعود دا شو يتفكر دا شو يتخدموا زمرنا تروح dans les profondeurs de l'histoire récemment il a été démontré que la première langue écrite du monde c'est la Mazir. Et récemment encore l'humanoïde qui s'est mis debout l'Afrique, c'est du côté de Sétif. C'est l'archéologie préhistorique, c'est des occidentaux en plus qui établissent. Donc on ne peut pas remettre en cause. Ils ont intérêt, ils font jonction avec leurs intérêts. Mais nous connaissons نقول تيك جديد تيس 5 قبايليت ادنو غال 30,000 سني قورو
هسا كي ثورا يبدل وغرو ماشي الارتيزانا اللي كان كنديرو دراك نسقلين لي سافوار فير الارتيزانا تراديسيونيل خاطي لا لاندستري لا لا مانيفاكتور ثلاثه قبايلي ثلاثه اقلي كشي اللي تو ان اندستريال تخدم ايفكي ايوا واش تكتب شوف لابوشيتيني كتكتب حليب واش مرات تكتب ايفكي الا كان كيمنعان الا كان القانون كي تنتردي دونك داكي يا اون كونسيونتيزاسيون مثلا زنوزو سورتو التيريتوار الجيريان خمض حليب سي بون مي سي دي ريجيون يعني دا لو كونسوماتور يقرا يكتب يد قبايلي يكتب يد ايفكي يكتب يد ديغيا يكتب يد تيكليلت تيكليلت دا فرماج يكتب يد بوغلو سي الياورت. Donc il y a un effort simple, ça ne demande rien du tout, ça ne demande pas grand-chose. كنا غيساو الفايده خاطر التفكير اش كيدبغ غنوكا يتساغن فلاح كنا داغن فلاح كي يساعد الفايده يعني كما تيربح بهذيك كوميرسي لو ماناجمنت تاعي جديد ايتترا il peut intégrer تقبايليت et c'est à nous de travailler là-dessus. أقلا نخدم أقلا نقاري فيد ça va aller tout doucement mais ça va prendre parce que ما يزريو الناس تاع كابيتاليست يطلع يدري منيس يطلع بليك تقبايلي تاعو تسخسارة او كونترير هذا ناس ديال يدري من هذا هو الفايده ولادي زاد يكشف كوني سي à nous d'avoir la force de conviction نكون راه يخدم نكون راه يوثن يوكل اين ينزمر ان سيبور كل سيبور يقلان que ce soit des supports amovibles des supports électroniques des supports كان ينزمر نقال تقبايليت تنسقطش هذا كي السينما راك وذاك واحد في القسم وذاك يخدم سور لي سيستيم انفورماتيك كي قال تقبايليت خدم يزانسكري دون لي سيستيم دو نيميريزاسيون تنمير تمبرانت سي ان سيبور انا متكتبت زيك لان ونقالن يدرسن تاع الساكي ثورا لا لاطوال اون دوا اتر بريزون سور لاطوال عقليك تطلع هنا دوغا دغرو مسلايا وكمنزوم نسعى une opportunité incroyable c'est le retour de l'oralité avec l'image زيك مسلايا كان تقبايليت الساكي ثورا نسمعوا سوليفت on a l'image et le mot et on peut travailler là-dessus عقلك تطلع تا وين وذمي وثنوذميك سي دي زيماج نهضر تقبايليت زيكني مسؤول بسير ديال الوقت ديالك نسا كان راديو في السنات ولاش تلفزيون تقبايليت ولاش الانترنت تسجلوا التساويلات نيرنو الصور الى كان دو وقتنا هكا ثورا ولاش الكانون ثورا الانترنت ديال الكانون غوسي زيد تمشوها الساكي انت زي في الاورديناتور ولاش كري غير منعن هاد نمل ثما شاهوت هاد تخمضين فيديو ثما شاهوت تشقع يعني كاين خدمه غير ميزون ديديسيون خدمه تيموشوها القبايل جي ترادوي طون تروا لونغ تمازيغ ترني غازي ترومي تعرف تقارن شوارش بليكول رني غاس انجليزي سورتير على الاكستيريور ليفرا كيما فيها غيون ما بويسين على تمازيغ ما يغرا ثما شاهوت ناس فرنسيس ناس انجليزي ناس تعرف سي ان كونتونون مي ليسبري تقبايلي ماشي القبايل دي زوران القبايلي اللي تهضر ما تحكوا بابا نوفا حكوا سي سكليزي ناس صار ناس تاع بريف افيك لي برو سي توجور بابا نوفا روحي باش تقبايلي غادي السياد ترو تراجو كل سميسة ديال الفوق السياد ترو تراجو كل سميسة ديال الفوق هادشي شو الدار في هذا الساعه كاين الساكين كيني بغي غير الخدمه بغي غير هو الخدمه ام كي تسوالي تمثال تاكي يعني الساكي نفقد شي دارت
تبدل تدامسا ذا غنثمسريت اما كنيت تبويت تدامساني ميدل فاسيت فلاح اما كذا لازيك هاد ما نسمياش ذي الماياناجين لا سوسيتي فيودال فاسيت فلاح ندير ساكين وساد ثمتي ثلاث نجات هذا مساندي يا ناس داك يستقبلي ثني ام كي تسوالي تقبلي تساكي وتدامسا بوساكي ثورة ما وين يشد ثباكيتين سكان الورود يستعيب شويه بالك الدنيا ينو مسلاي ولا دا غرسي ويتشاغرهم ذا ترى ما تقبلي ذا غروم كان يعني ثموغلي غامساكين ماشي كانوا يتعجب جو في لوتي كونتر هذا النغار ما دفعيون يشد التقبليت يا رات ذا غروم ذا غروم الزيت توصلت نغدا بيفتاك ولا ذا غرسي وبغى دينا اول نظن ولا ذا غرسي ويتشا يروى معناها غرسي وداني كي يسعى يخدم ينس الا قد هذه عبي انا حاشاك هذه سكلف ما تاقي ما تقبلي تقل كان ذا غروم تيمورا نظن فرانسيس تاعني ذا غروم كان جابوني ثاني ذا غروم كان روسي ذا غروم لي زيدونتيتي معناها انو غال كان ريو فيه هذا السلوك لا كيف يوث تغال تماكيت بورو انو غال كيف دي غارسي ونقدوني ورنساو الشناوي ورنساو اللار ورنساو تزوري تشبيح ورنساو يسفران ورنساو الشنام ورنساو ثايرين نقيم كان داغرو c'est une position alimentaire. L'identité alimentaire, c'est une identité animale. Même le terme identité ne colle pas, c'est une condition animale. العيبه كيا نكشم يعني مغلي غنتاكي تقبيلي تغرو نا تقبيلي الشاي غرو اما ذا غرو كان في تليض روح بنادم النادي ظن دايلا ورو من دايلا واطاس بورو لقيت مخلف يولا تفض يتناغي والنظم يتناغ دا شو من نوغي دي لنا شحال تايا خاطر نحوس اللي تقبيلي تاكيم نقاس سمتساف تورازم راك ديني غيوا تاتي با ريزومي تاتي نشود داك دايني سهل وين يبغى نادي فاق تقبيلي اتصل لي شونسيك ساعات روح اخويا روح فاق تقبيلي حدوك ديني قيم حدوك ديني قيمه دا قبيلي اثن نوالا شحال تواشولين avec l'argumentation راوي تدغر تعرف تدغر نطارومي تدغر حدا وحده sur 50 ans de génération داين يموت il n'est plus kabyle il y aura la kabilité c'est une nostalgie tu auras le tergit des mtawen zikni il va cultiver le passé il y aura c'est un passéiste dit smiktaï zikni ولا يا تسوي ديسكسيون des clichés هذيك شنو لي كليشي كوني ماشي تاكي اساكي ثلاثه تقبيليت نيغد سكليل زواره نيغد بلي تقبيليت تزمر يثوسنا تقبيليت بو بروندر لا سيونس بو انتيغري لا سيونس صغورنا نكوني غادي يخدم غير يسراجون ثورا يخدم غير يسراجون اون ميم طون اني لي ديال القبايل اون ميم طون اني لي مودرن افيكاس راسيونيل ديموقراط بلوراليست اتسيتيرا دا شو ما نشد تيد كان كيدني ذاك كاين راتيد كان ريح دار كورو سكونيا غلموت يرنو سلخف رابيدمون ديال ما تقبيلي توغال كان دا غروم نعاود الشيرا غروم تسمى سي اون سونطونس وين راك ديني تقبيلي الشيرا غروم اما كان يدم الذنب وحلتي يوثي كيد صرصاص داين ينغا تقبيليتيس ما يرى تقبيليت دا غروم سي الحاجه يتقراح مليح ثورا ادنوغال تقبيليت ما ننظر الساقي ثورا لان العباد
لان يجدودن قيمة ديكسن 5 6 10 أتنتفض تناغن يوكن توثلايثنسن تبسلايثنسن العوايدنسن تيرقا الجدودنسن أكيد مازال هذا بغيت. Il y a des peuples, l'Amérique, l'Amazonie, il y a des peuples au nord du Canada, il y a un peu partout, les Inuits, etc. Ils sont très peu nombreux. Ils كان كم ساكن قيمة ديكم ميشت معنا وسرحنا له وكنينا له تماكيتي وذاغرو حاشاكم ما يسمحهم ولا ذا قجوني تشا بيان لان يقجونا تشا مليح تشا نروح وكيف هذا مذيا كان ميتي دبا مسؤول بسير ما كنت صغير يعني اما كني لي فزقي اتفض ثاغ الديوث اتفض زيروف اتفض اكني ولا ذي تمتي تسمى بيدني هكا خاطر سيدت داينا كيقارحن مع الصوب شرا ذات مثني كذا غير قبايلين تبساينا كعيانايكي وتي دبا هكا سقارو داينو ميسلير داين هذا اشو كان اما كاكني غادي فزقي ثلاثه كاع ثلاثه غديو ثلاثه وزيروف ماشي يوث الدراو صاغي قلان هكا ادو غالا كان سوا اللي تقبايليت تفهم سكيلا تقبايليت السكي داميت تقبايليت ما دينا تقبايليت دا تم الطوف اما كان في ثلاث قبايليت اللي تقبايليت مسؤول بسامه ولا شغلي فوق بلاد نوغال توزري يمينك في ديسين السفور نزرع تخدم لا فيرم بيداغوجيك ما تزمر هذا تفهم اشو تسكفلو اشو تلقيمض يعني ديك الفارغي تخدم هذا انه يتقاد لا فيرم بيداغوجيك تفهم دا شو تخدم دينا دي ثمان بكايتي تسمع ايوا نزريه هاد زمرنا كدارون زمرنا كتقسيم ثورة لا فيرم بيداغوجيك قالت ذيك البنيه مازال لي با اوبيراسيونيل سادير مازال تسنى وراش لوبجيكتيف باش يسوي مازير ثاقي تا مازيرت هادي لي وخام ديالنا نسلمذ اداسن الواشو اللي مشطوحن لي تو بوتي اللي مشطوحنا كاع كي سون فيكتيم دو لا كريش ايتترا ني دايس دوارني قراينسن ا 4 5 ans إما ولانا ثني داوين هاد زرن سوال ننسن عند الدمام ديالها مشطوح هادي زار ثغاط هادي زار ايازيض هذا سيسل سمزوغيس هادي سليب امسلاي لسنيني ايازيض كاع ثاني تادان ثغاط كيت سبابو ومن بعد هادي زار يسكلا متجور هادي سين دا شو يتزمبورت دا شو يتخرف هادي يعني مرسوم زمبورت هادي زار دا شو دا فورك هادي زار دا شو يتسطات زمورت هادي زار عقاين وزمور يعني سي ان ابرونتيساج كونكري واكي ماشي يعني تسنين فاغي لا عقلي كي تزريغ الا الامريكان الا كندا الا فرنسا لي فيرم بيداغوجيك بوينت سي با ان لوازير كان سي ان لوازير ايدوكاتيف او ميم طون قشيشه ديورار او ميم طون هادي المد داقبي ناك سا دوموند ان بو دو طون عقلي تورا جي كونستروي سيرتان موديول فني غاني ندير غير قشيش خدمه لا باسكور راني الا ني غير سيوان ديال الضيور راني الحيوانات هكويت زريغ لي باركور دو روندوني جي ديفيني لي باركور دو روندوني خاطر ثلاث سكيت لا الا هما لا الغابه قيمي ديسي 2021 كي نورمالمون اسلدير ومن بعد الكواغ زاد المرتقي لي زوتوريزاسيون تسريحات اللي هكويت تصل تزليوين معناه كاينين عاد ومنغ باللي il faut être diversifié ايني الزمر كان تخدم ما il faut combattre la pensée unique
le travail unique. La ferme pédagogique. La ferme pédagogique, la maison d'édition, les conférences, l'intervention sur le net. Oui, c'est un tout. C'est dans la diversité, la pluralité, la participation au débat, l'ouverture du café littéraire. تسيولي اللي كاقلي تشير إيماني وتشير طوموبيلي وتشير أخابي وتشير ولاش أكثر من 300 إسراء خدمة ولاش تدرت القبائلي دي ساولين وروح غرام. هذه الحوايج القبائلي تاعك هذه الحوايج القبائلي. إلا كان إلا ترى نقول هذا الشيء إلا قا لا ريليف. كي ترى قلي جي 68 ans تسزل تدرت رفايضة تسيولي لا تخمض سراك ما تزنزل تكتاف تهضر قبائلي أتكيض الفرح معناه إلا قاس وإذا دي تبعا وإذا يدمن هكا ثقاوسايا كي يوكن سنسلاني وتواك زمالة أمرارني يتقرا سارة يوكن تقبيلي تكمل ماشي واحد اللي غطاس يخدمن يعني تنسني مرغاتي تنصحها داين العالي يقتلي شو هو هربان اللي غطاس يذنب السلام ديالي ودا غادي الفان دغامي تبدا توزريهين مكان يتسفوض يدرسن اسكي امسو البسير ولا يعني تجميل تام قرات اما ديك الشينيه اما ذوي داك يقدشن سفوند يدرسن ونقال استقبايليت لا معنى لا يوث انتواري تام قرات يدرسن قاد يتسفون استقبايليت ولا تنقارنا غير واش ديال لاكول ما يجي لاكول وثنوغنا ما يجي مضبان نتصرف كاع كدرس وثنوغنا كستقسي غيماني شرا كارثني قارن ديما غناس نودي حمل تقبايلي في السنات ما تشاطاس يقران تقبايلي ديك ديون في لاكول ويديرون ديك سكواش 50 60 70 ونغاريا تقبايلي في لاكول تاكي تواغي في النظام ام كيف توالي يعني السوفر كيدريس ناكي وغورن يتسمى كارنا ساكي سويد السوفر اللي يدريس ذاكي ثورا يدشم ما واك la dimension politique. وإذا رياضن وإذا يسعان تدريم وإذا يسعان لي بوجي لي بوفوار لوكو زمرن هذا غنشوي طاح مثلا ثاغيوان تون كومون ثلاث مزيغ دي لاكول البريمير لي زيكول بريمير ديبوند دي كومون لا كومون تزمر اتساغ ان بتي لو شوي طاح هكا تكتبت اتستفك اللي يكون كتابين تمازيغ لكن يبغوا اللي خصاص لكن لي كومين سون بوفر معناها غزال يسال تاغض تكتب تمشطوح يتنوزون 10 يدي 15 دينار 20 دينار زمر ضد دمرك شوي طاح تحريش تاك تمشطوح تستمضض اللي يقولات زمر وسناكينا غاد ساولني دقيقة قلابيوي اسقاموا غرفان نفقايت ناغتي كتابين تمازيغ في الفرحة مقرا هذا غنتي كتابين تمازيغ تنتفكني لي كولات با سي با كيك شوز دامبورطون مي لو جيست ني اي فونداتور ويقاد يوقادن ويديك وكرا لا تتبع لا تفكن اما هكا قيتي بالتيغ تزمر تبتيغ لانت لي زاسوسياسيون لان 10 مدن خملين اسوسياسيون فكان شويه لي كوتيزاسيون زمر لا دخلنا الريون ان بتي ريون البيرو نسن هذه ساعه 10 كتابين تمازيغ تقلي زاد كاين شحال لي زاسوسياسيون يمود فكير كي يفكر بلي دريم اويد كان اتيلي دينا تيغار يون اتيطيل اتيغار سي ان تو تسمى ماشي الخدمه ديون كان اتصل لي زاكتور كي سون كونسيرني مادن تبتورا ساكين لا مازيغيزاسيون دو لونفيرونمون العوام 90 ما تشفي ضد يكافرني يطفن البلد ديالنا تيغيوانين لي فافاس لي سيدي خدمن تمازيغ في لونفيرونمون خدمن يسماو تمازيغ في بردان يخامن تيمدينين تودرين اقلاق العام 2020 تروح نكرز داير زاني قلغم نكرز نركض ونكمل على
الساتورة إذ تغال كثير إلا قال كتب تمازيغ وتناي عندي ثلا عني تقبايلي تسا ثلاث قبايلي تركراك مزانا معنا مازال أكال يهدر تقبايلي أكال تمورت القبايلي تمسلايس تقبايلي زغلو كتهضرني هذا لي غنكي لي قتا دارتي ويسمي سلاغن هذا عدي فيه يون وحريق سميس البير هذا لي غدا ساون تفراوت ذيك الظلم تيقر تخلوف تيسكيمين ذيك رقفو تسرقانت تيزا الشريخ تيغبيرت تمذا اسمعونا قبدا شوثم تقبايليت كان يهدر هاد القبايلي يهضرنا رسنا ريو وكالنا على التي بلاكين سعيد يونهم كان زدغ دينا يخدم تا بلاك باش يقرقفو تستحي ولا يقرقفو يشبع بو حقال يونهم كان اسميس بو حقال ذا مكان اللي عندك سي حقال يحق ذوش من التسكور يحق بو حقال يوني يجميرا كاكين يوني فافيس دينا يزمر على الطابلاك ولا شوا ستيكس دغامي تبدا اشياء جانا كاينين ناطر تروح تسدو دارو الدكار اشحال تمدينين اشحال تدريني في فرا تعدي تدور في ساعه تروح راه تذكري ترضى كنا راه عزوق ولا شاب كان يجي اكل تيزكي تيميزار او كي تسوى لنتاغ قبايلي دغاك مثلا والبسير مي تبدا داك في زكي تا وناط اي كيداين الساعه زال طاس ورناس القبايل الساقي لانت شي تدار تسكنت دي تمزيزلت وسيزديك شي تدار فرانت تدار تيزديانين لا معنى في كوالا مثلا هذه صحي السف لا شي تدار اما كنيت تسكنت دي تمزيزلت وسيمس تشافوا في قراثين في كانيضين الشكارن السياوسيا هادي تفوحوا امشي توالد يعني انا اشتاقي دي قبايلي اشي من الصور الساقي نتوالي شي بود ماون بيثو دارنا ونصفرحها راه ما كدني دروك هذا غادي نطق وكال غادي نطق نيزرا هاث اغدر جمن اغدر جمن هادي لينا مش تجام فاو النطاقي يحور بالجدود ونغاريا راه ونوحا في سداوي فرانا كنا النظام لا معنى نكوني سجل بساقي دويد يغاران الساعه مسنين الصاوض فاو النطاقي اتنركي في كواد الصحيره ديال نكيلي سي دارتني اش الى نفهم يو تمثال بون سا ريليف ان بو دو لا بسيكولوجي كوليكتيف سي كو يون الوقت كنيا يعني ارتورا افريد نقراس افريد مبيلك بيلك كي سي ان كونسيبت ترك كي سينيفي كي appartient au bey. Le bey, c'est une autorité turque. يون الوقت اسمي لنا لي ترك افري ذاكي من بيلك ممنوع يوقبايلي غادي يعدي سفليس ما تعدي تخلص الغرامه اما ساكي ترك لوطوريت تخلص البياج قالوا وقتي لي ترك سال البياج بياج مي وقبايلي هي من العقليانيين مبايلك اسمي دوساني روميين ils ont continué sur la même exclusion c'est-à-dire le citoyen autochtone ذا قبايلين هذا عرفنا يزداد الجزائر يتحسوا باللي افريدني قعداو الشيخ ديال الجيراني مثلا المجاهدين يكتبني بوطوثن تليفوني بوطوثن تريسيتي ايوا كان فرنسا وزمرنا الكومينيكين خمن كتبنا افريد افريد يسعى تزاموليث تمقران طونكو مازال ليكول الجيريان et la contre-école ni de dras green il a pas نخدم justement la conscientisation بلي كافريد نينا افريد يكساوين كتدرت ارتايوف زي لنا ما نخدم لو كونكور دو فيلاج لو بلو بو الا كنخدم ترى لانتر فيلاج الا غير تدرت صايد اون دوا انتيغري تيمزيزلت قال مثلا غير تدرت بقبو تدرت نفلذن يا راسن 3 كيلومتر يوثا تسدما كيلومتر 500 تايدا تسدما كيلومتر 500 هكا c'est-à-dire il y a une conscientisation de réappropriation de l'espace public اسميد نسوفغ يا يناير نسوفغيتي ديك تودرين نقويثر في مدينة les premières fêtes c'était pour s'approprier grâce
على فيتاكي ستفاسكاياكي نسرس افوس اف النار يقلان يسعى مذم من الدوله propriété uniquement de le citoyen est exclu. On a réinstallé la citoyenneté sur l'espace public. Donc le processus il a qu'à يكمل يرتد درت صايد من خما concours du village le plus beau, il a qu'à dire nous la dimension de l'accès au village. Attends, le village il est beau etc. mais تقول داخل خاطر il a قاس داخل تقول برا il a une certaine distance qui doit être inclus par le village. Mais il faut autre chose. Il faut une dynamique d'explication et là, ça relève un peu du politique. Il faut un processus de sécularisation de la société. قال تصد البيران وتقعدها السويد تساويت دي قراعتي كاوي سير لا بوبيل سير لا بوبيل ولا شويه كيوثن تي السويدات في القرض قبريده ترولو. C'est un peu, quelque part, c'est un peu de la lâcheté. C'est un rapport à la propreté et à l'hygiène publique qui doit être, et ça montre que l'école algérienne ne fait pas son travail. غادي تمثل تقريبا نور بسير زغير زيكني لشدات القبائل ثلاثه جماعات ثلاثه جماعات اما كان الا طامن لا نذارما الى العرش الساقي ذي كران تودار مازال تجمعي ثاقي ذي كران تودار ينولفاد ويدو مقارن كوميتي دو فيلاج الكوميتي دو فيلاج هاكي يوال ما هو ياك يدار على ادمينستراسيون زيكني ذي تدارث يال اذروم يساع طامن سينا الا لامين الساقي ادفوطينا في ذا يسلحون الكوميتي دو فيلاج هاكي الى قد وين الكارو على ادمينستراسيون ام كيف تواليض نفرض سي تجمعي ثني زيك القبايل نفر سابريد النظام ايا كيداين الهاني يسلحوا تدار القبائل ناضين ندير زورا اول ثنيطي الا ندوز الوقتنا ما ترى تجمعت نيزيك ما هو يعدى الوقتيس ولاش ترى تجمعين نزيك اذا الا وقروا يتدار ثاني اذا العقال اذا القله لا تثريد مازال هكاكيا شوف غادي نغيون ولا تجمعت القبائل مزروي تجمعت القبائل ندرت سقلين يمين بدا الهضور ندرت تمطوط القبائل امكي تسوا حقار ولا شاو ساعه ولا مكان تجمع سوا كساس الحقيس الورثه ساعه ولا مكان تجمع لا نتكرا الحوايج لقاتي دينيون ايو مزروي تجمعت تم زواروتي إصدر من يروميين لي ترك أورزينال تجمعت un décret qui a interdit تجمعت العرش. تجمعت العرش d'ailleurs avec l'interdiction en 1871 c'était un peu le résultat de ça. Mais il a قاد يسين نبدل باللي جمهورة القبائل زيك ثلاث جماعة تلاوين جماعة الخلاث avant l'époque turque ثلاث جماعة ميكست ومن بعد غالن تجمعة باترياركال دير كازن كان مي تجمع تلاوين قرنا تجمع مشوار تقيم الكرا تدرين اني اذا متي حصلن يركازن ويوفينا راه تالوفت توغال تيفرث لا سوسيتي ماتريال كارت توغال تيفرث تجمع تلاوين داكي مازال مدياتن داكي جواي هنا كوني قالت مليكاش مازال كاع الزونين مازال اني اذا شفاوها لا ميموار ا روتوني ce genre de détails, ce genre d'institution. وقيد تشي وين كان قال تشي وين كان اساقي ثورا القوانين يتخدم الدوله يصوض الدوله les règles de maîtrise de la société intérieure ont fait que le comité de village il doit obéir à certaines règles باش كان يسعوا l'autorisation d'activer etc. Mais souvent, le comité de village est dépassé par le mouvement associatif. C'est-à-dire qu'il a un pouvoir et il y a un contre-pouvoir. Et le contre-pouvoir est régulateur. Et ce sont ces contre-pouvoirs-là
qui font les réussites des festivals à Maracontar, les villages les plus propres, etc. Ce sont les contre-pouvoirs qui réussissent à faire une régulation avec le pouvoir représentatif, le pouvoir élu, et parfois ils incluent même les élus des APC et autres. C'est-à-dire c'est une dynamique inclusive, et c'est là où est le rôle de l'élite. Le rôle de l'élite, c'est de détecter ces bons exemples et d'en faire des cas pédagogiques. قالت اهم كي تضرك تدارت الفلانتا تدارت نزوف كاع تمن زو تاكيت تدارت نزوف كاع اذا تا غيوان لا بي سي لو كوميتي دو فيلاج لي زاسوسياسيون دوك التاكيت شاخنا كويت الواحد ديك تدارت با تدارت نسل سي ان اكزومبل لان تدرينا طاس ماشي ديوت ماشي سنات ماشي ثلاثه نكوني ثورة نعاود نسعى الزهر ضرب القرآن أقلا نسعى اللالن on a des outils pour démultiplier pour pour faire connaître ces cas de réussite أنذا ce sont des cas أنذا ولاش منوغ ولاش جراح ولاش كذا دا شو ثلاث ذوكلي أفراي أزديان تدرينا كي دمنتي ما نسنت ورجين ترى ادفك الدوله ان بيجي ناكرا فيما نسنت فيما نسنت سي سكون ابل لي اوتونومي دو فيت l'autonomie de fait اتيلي اوتونوم وحدك عقلين كي ذاتي كي جو سوي ان تران دو موني l'édification d'une ferme pédagogique je n'attends pas. Je ne vais pas attendre, je vais construire 2-3 segments, 2-3 vecteurs de la ferme et je vais la lancer. Et elle va s'autofinancer. واحد سدير سوا شو راه النرني راه ديفلوبي. دونك نكون الا نيغد سكلين وين السيده هذه خير هذه تبع النفدا. ترى تيمورا يجاه. ماشي جا انت كان سلا مارشانديز. سانت لي برودوي العالي جانتا صراي غاية الخدمة جانتا صراي جانتا الفهمة جانتا ذو كليم il y a des solidarités incontournables il y a des solidarités incontournables زمير ترى اتيلي تدرت وتبع ترى الوفق تدرت la communauté, l'esprit, le sentiment d'appartenir à une communauté. زيكني القبائل وين يعصان شوفوا تكتدر. دابور تسلاعين راه. لا ميزون كارونتين. سفوحن. كارونتين وتسلاعين راه وصرت لنا راه وتعاوننا راه الماء يغلد هذه يظلف العفو. أتي درنا تدار ما يخدم الحاجة نديريها تشوفوا انك تدار تاكيا العوام 70 شفيها نكون ذاكي ورنا دات ملي كيشي وين سكوت جندك تدار يكشم كوين يرلق كوين زدا كاميون عبا ناس القشيس كوين بالك ناس روح الغرب نهار الشرق غير قروي خاطر تدار قبيله راه الخدمه اللي خدمه كني دينا السلام تودر كيا ما كدنا تودر كي جديد اطلفان تودر النظام ذاكين السلام رزدات ودي قيمه تصل الوقت شو كثر اطاس نتلوفا نبدا الساكي سيد قبايلي يعني ما كيكنا غادي تزوار هذا جا روسيا الفقره كان مسؤول بسير ما الا واش نتسون اولين تاكارا ونسالم هذا نكارا خاطر غيمي بيوتنا ربويا راه نفارس تاغنيت ذا شو تبغي تدير تاكارا يعني ما تبغي هكا ذي نزل ميساج بعد اي مزيان قد يتنكرن خاطر وي قاعد يدي شفان يجوز ديك سكواسنا 50 60 70 شفان مي مزيان ناكي اطس تراوسيوين اشو تبغي راس نتير يعني تبغاتينك وي قاعد يتنكرن اسنيني غسا تقبايليت الشانه مقران الساعه تيلي دا قبايليه تزديد القديك
على خاطر تقبيليت تغرما يفكاني زوران إمقرانا نقمزروين دونيث الجدودنا غطاس يدفكان طاس يدفكان يتموسني أرسا مازال نسعى غير كازن نسعى ركازن كلا نازا نسعى غير كازن لي كرون انستيتو دو بوند نسعى تيلاوين نسعى غطاس العباد يخدمن وسرحنا لا تقبايلي تنسن زمرت ديني بلي اساكي الى قاسا نخدم في الشام يفو ترافايي لا فيرتي دو لابارتونونس à la كابيليتي à l'esprit kabyle قبايلي دا خدام قبايلي سي ان ترافايور قبايلي لي ميم بوزونيو قبايلي دا صبار يزمر يصبر المحاين يصبر معنا قبايلي ماشي دا غروم كان ويلي بغانا دار انت قبايلي دا غروم يسمحن معنا تا روسيت ماشي دا غروم كان تا جابونيت ماشي دا غروم تا انجليزيت ماشي دا غروم كان سي افون تو اون دينيتي سي لا دينيتي de النيف تماهيت سي اون افير ايدونتيتير تقبايليتيك وتسرح لها اقلاق ثورة ساكي نسعى اللالن يوكن تقبايليتي وتسمتساترا اقلاق الطلايمة اقلاق نسمسلاي قبايليت نزبر نمسلاي ود نتدرارا يون ووال طروميتنا تكنيزيت نمسلاي قبايليت اين الا ندو سنان اين الا دا ثرار اين الا يفكا يزوران تغربي وين تيبقرانين ونساكوا دراك تقبايليت تزمر يمانيس تزمر يوزكا la Kabbalité peut prendre en charge la science, peut prendre en charge notre avenir. نتساقوا دارها تقبايليت ديوث تشريح ديوث تسع ديون وول ديك تمازيغت لانت ثلاثين النظام لا مثلا يشاويان يزناتيان يسنوسيان يشلحيان يترقيان يمزافيان وكذا كاكويت يعني يون ستوثلايثيس سدوك لا غاكويت جاروم تمحسوب تمازيغت معناه هي التوثلايث توثلايث c'est une langue. Le kabyle est une langue. Le chaoui est une langue. ماشي لي فاريتي لكن السلاكاكي هي اللي كان ثمنات تسدم ثلاثيس تسنرني تسدي القديس ثلاثيس تستعيش تستيدير لكن تبغى استفكوذم يلاقن نكون يقلا نخدم يتقبايليت تقبايليت كاينين غابين يذكرنا القافر داخل تمدا ادعذلي دويرن اتوغال تمازيغت تمقرانت هكا كي ذواكيد لابورنا نكوني إثمازيغ ما نخدم تقبايليت غاكني واثا نسبت ديت نرايا سيفادن نفكايا سود مرزات ندياس تموغليا اتسموق لردوني تازديانت ثلاثين نظام تمازيغ تاكويت تبعد ذواكي إذا المكتوب القبايل تيلين دا قروي تماشينت نكمل كارزات نكمل كذا قروي تماشينت ونتساكوا دارا ولا شي وين يبغى ناخذ يقرا غادي يعلم باللي الجدودنا جا ناخذ تبغست جا ناخذ نماره جا ناخذ ماشي ذاك جدود يتوعفس فالمات مس رشيد البسيره في مسلاينا كي تبدون تبغست لكن سينا وينا الناس فاسي عفوا بيناس الوجبه سير مالي اللي خاصه كان هذا يتقص يميالي يون هذا يخدم ما يدوم يزمر في الحساب نتبو سنينس الساقيب الدلاوان يقلا قنخدم قبل الجناس انوالي ويا راهم يخدمن يمي استقبالي ثاقي ندار تقبالي ثاقي غادي يجمعنا السكار ثاقي نخدم اينو من الزمار اينو من السن اينو من السيناء افيدنا المدرويه هي السكار قلا نوقم داطاس سواء كامس رشيد البسير السلام انملي ثونا في النظام اما كثوالام نقيم الساقي ماس رشيد البسير اول يبوي ضعف قبايليت هي تنمية الون يوي اغدي الفارن على ميتسورا تنمية فيه مثلا المهدي نتا يقبدن راه تدار في النار تي في يمي ستاوي لاقي الانترنت ينصاوب او نسيوب تدويل تبوساكي جاون ثلويث افيك النظام تنمية الون تنمية
المهدي تنمير في الدار في النار بوان تي في تنمير في تزوار تاكينيك اسينا دان تنمير التوصي مثلا يمس رشيد البسير يمي يقبل في نوبي كايكينا اجينا نشوف يسيك مثلا رشيد اقلاك سيت زمالت الصوتي كذا وضع كندا الامريكان نكون اذا عنا ستاويله تاكي الصور يعني يجي سا تكنولوجي تساكي تقبيلي تسع الزهر غنستقداش تاويله تاكي ثلاث امسلاي بوساكي مثلا مس رشيد البسير دوينا دي وين غاف تقبيلي وقبل ان استلقاي ذوك مسلاي يمي اولا كي كانت تقبيليت ذا راو كنبقى نسترومي سي تا نوسيون يهو قبل انك الشمال داخل وهي راوكي القايد ريما ويدي غادي توالين كان كثيرا اثن نستقسي ذا شو يتقبيليت اشحال كيمدانن اغا ديالن غاف كوستقسيه كي شحال كيمدانن يكزران لو كانت غادي تسداوي تليد على كوارباز تساوي من المدينينك اش نتفكريون نستقسيه ستيني تعرفي دا كوستقسيه كي ذا شو تقبيليت يعني اطاس نتراو سيوين يقلا قديم سيف الاستودان ايوا كان نكشم استلقاي نقول مسلاياكي الساكي مثلا مس رشيد البسير يبغض دراوان ايوا كان نساو يوث نتموغلي بيداغوجي سوبريد نتو السنه ايوا كان اد نسفهم اي مزيان النار كدير مزيان النار ديما ولان ذا شو يتقبايليت ذا شو يانا ذا شو الا نقدر السنه ذا شو الا نذيكنا ايه في حال كان ما استقطع امسلاي استقسيه مزواره وغاشيني ذا شو يتقبايلي ثم الا انا مشينس يمخلف اسمي ذكر كشتينيك سكواسن ما 50 60 70 وكدوا الساقي نغيون ونمشي مازال ديال قبايلي تنمير تماس رشيد البسير تنمير تنون اسقسي ماكي اكيد نيت زوارد تمدا القاين ماشي دايني زمريون ادي جاوب كان سيني مسلاينا ثلاثه سلضي سلا اي انت قبايلي امسلاياكي كان امنزو اقابل زيك القبايل ملا روحنا الغربه يدي يحكم دا المولود إنك تفغن دقيق على يونوث نزار اشيمي على خاطر داخل الخيال القبايل ليماجينير اما كن يرول ويزمير ذي قابل تغليد فلاس الميزيريا نغدا القله نغدا شي صعب فلاس معيشت الى قد يزقرا كاين الغربه إيه قرناس ويقابل راه ويزمير ذي قابل il peut pas faire face. دونك قبايلي ماشي تينا ليكسبليكاسيون القبائل تعرفتنا اقابل سادير يزمر هذا يقابل اي بو فير فاس اي في فاس ا لادفيرسير وكي دا قبايلي كاكي يتفهم كي يسلي ريم قرانن ويدي يتصرف نتا قبايليت ويدي يزطر نتا قبايليت اما تثليث اما تذرث اما تمغلي اما الخيال افو مضالكويت اي نزمر ادنيني تقبايلي تاكا مخام اطاس تخاميني كسعه اطاس تقورا يقلقات تنلدي ايوا كنا اد نزور ايوا كنا اد نطيلا كويت تقبايلي تنماسي تنوالي تنسريح تنحلفو اغد حوكه تنماسي تم زوارو تاكيت ما ترصد تمورت القبيله دمي ضيون اكدي مسلاي ازول فلاك اسلامك وين السين تقبيلتي هي تثليث تقبيلت سي اون لونغ تقبيلت تمسلايت هات ساعه زمرنا تقيم بونا مكاكي تقبيلت تثليث داينه تحبسط معناها تطيلوض لانت الحوايج ولا شي تنتداخلوا مسلاينا الا قاسنت ماس الا قانت والد الا تكشمض ارثاد دارت صافت دارتني تركب ساعات يجدا لان يخمن لان يذرمان لان تعريفين لا تجمع من بعيد كاين ثاني لا السوق هذاك كان الى سقيف طمانه كان دينا كاين تدرت كاين شو درت درتينا النظام صلاصل لان كاين لا نخول
هي زان تيمتي ماشي توسلايت كان تقبيلي ثاقي تيمتي من بعد السينضي تفض تقبيلي ثاقي مي تيمتي هي الا وكال ثلاث مورث تمور ثاقي ناسي دوغال انسي لان ثليسه كذا اتسقسي لاغي كان اتسقسي تهضر ضمدن تفض الى ونقبيلي كندا الى ونقلا بلجيك لانت 10 واشورين قل المروك لانت 13 قل غواط لا إيه تقبيلي تاكايز عند تامورت تاكرا غلانت لا شو تامورت تدلسانت ذا قاعد نسفهم ذاكي باش يتفهم مليح مدن مثل اللي تزدغ جلفا داخل بخاميك تمسليط قبيليت تلوسوس قبيليت سكوايض قبيليت تناول قبيليت تستقبيل إنفكي استقبايليت قتقول داخل اقلي كي قتمورت القبايل ما تزدغ قول نفقايت نقول تيزي وزو تهضر الصعراف داخل بخامي تلوسو تنسلم طليض تعيض تيك جداينك وشد انت ريزوران تمورتيك ماشي تمورت القبايل هكا ينفهم نكوني تمورت تقبايليت ماشي كان لا جيوغرافي ماشي ذاك دي غزران تقبايليت ذا حلفو سي ان سونتيمون دابارتونونس ذا حلفو باللي سعيد تقمات سعيد تجديت سعيد تنصليت إلا واني ذا سعيد المرنونة نعطى مرنونت أماكس يفيت الزيض تلقي ما هو ياك ماشي كان خاطر ارثوره مثلا ما نهضر تمورت القبائل ونزبيرات نيني تنتوغال السيهن تغال السيان ساعات اللي سديهن ماشي ذواكي يكسان الساس اطاس يكسان الساس تيمتي سي تمعيش تودرت امكي تسدوض امكي تواليض امكي تخيالض امكي يتجوجض امكي يتفرحض امكي يتقرحض واكي كويس يشود دلرفوك دي مورار تيزوكار تقبايليت نزمر هاد نرنو داغن لادنيني بلي ما نلدي يوث تقورت نظنين الناف بلي يوث تخامت اقبايلين السنين شواشي تسمنض تورا اقلا نساعد ديانات عدنت داطاس الجودايزم الكريستيانيزم الاسلام مي زيكو زيكو كويس داخل تقبايليت قبل ضوضت لي ريليجيون امكي تامنن الجدود والجدود والجدودي من زامنا امكي زرن الموت امكي عندي تروحوا ترويح دا شو يدي زغار دا شو نسلا كاثورا تمورت القبائل مازالت نسدر دي عساسن دا شو تني عساسنا عساس الحرام عساس تلا يا خاكا غالي اساس تخرج اساس تصقي اساس تزمر دا شو توكاشي مين يدي قيم الخيالاكي قيم ليماجينيراكي العقليه قرناس ستروميت لا كوسموغوني كوسموس غونوس معناها ليماجينير ان اكسبليكاسيون دو لونيفير القبايل مازال راسا سعان يوثن تموغلي ارثونات سعان يون وشدو اروينيزن ديزيل نزمر دنيني باللي ديال جدودنا يدي سنون فان ليكولوجي ترى تفهم غاميك داكي تدا داخل يزوران تقبايليت زيك ما راه يمثو قبايلي ما ديني غزيك يعني قبل ادغليت الديانه ثاقيه منقر ديانات مونوتيست يعني المونوتيزم لا كرويون سون سول بويسون زيك القبايل ما يمث غادي ينطل الجثاس معناه الروح يسو ساعنا راه داخل العقليه نسن وساعنا الجنة نغ جهنم نغ سو جونر دو كونسيبت هي عندك تروحوا يزيغر الروح هكذا مسلاي تعرف قبيله نقاري زيغار سي او ميم طون لا مي او ميم طون لا جينيالوجي يزيغر يتروحوا يتوغال ذا اساس افتو النط ما تحمل التالا الروحي كان يغال ذا اساس تالا ما تحمل التخرف هذه يروح هذه عاس تخرف ما تحمل التزمورت هذه عاس تزمورت هكا من زالنا غنكون يسنون فاند اون بروتيكسيون دو لا ناتور امكا صاحبي برنا في النط بلا لا بوليس بلا لا جوندارمري بلا سيكتيوين
قال ونسعى ورا الحق نروح نقلع تزمورت ارثورات لا تمورت القبائل والزمير راه تقلع تزمورت ما تسعدي ذا فريدنا الا قد فض ميكا تسعدي تزمورتني وتقلع ضرم حاشا ما تفكاياك تجمعت العرش بعد درت تجمعت العرش راك تفكليذن راك تفك لوطوريزاسيون تقلع ايوا شو على خاطر تزمورتني ذيك الخيال القبايل ذي نتساتي عبان ذي الالوف الارواح beaucoup d'âmes sont l'olivier est un réceptacle des âmes donc زمير تقلع ما كتسدر مطي مقبرت العقل يا مثاقي تساعد مغلي تقبايليت نزمر نلدي تاكورت نظين ادنيني باللي تقبايليت تيجدا ان فرق تيجدا في لسانين نفرقيتين تنوثني نكوني ذوي عايشين قدوني ثاكوك المالا ce sont des valeurs partagées la solidarité, l'hospitalité, la réception correcte, le partage. دا شو القبائل لا يوث يدرى تيديون العالم ذا مقران كارل ماركس يعدد ينيكو في غير سوسيتي ايغاليتاريست الاكستريم القبائل وحملنا ردي بانو قرو ياكا هادي السيطرة فيها تنعفس غادي يدما كل غلا يمانيس لكن يبغوا يلي يزمر يقوى يحرش هذه يفرق اين ديساسيون اللي دارت لا عمر دارت القبائل زيك تورا تبدل ثمتين لا عمر يدي تبين يون دي قليل هذا زوالي يعني ان بوان اناكسبتابل ولا شي تستاكي نغيون دمر كوانتي غادي ميقعفس ويا هكا عليا نكمل هكا كاين غتساعد كي نسقسينا غطرطاس كمل هاد كمل ديك جداكي تقبايلي سينا نكمل هكا هكا كاع تورا مرة طيل دعني كي تقبايلي الساقي تورا نزمر هاد مزيان لدي اطاس تخامين النظام نزمر هاد نيني بلي تقبايلي ذ الغربة لا كابيليتي c'est la connaissance du monde. ماشي الغربة au sens de l'immigration, au sens de mouvement. ماشي دا حرك تروح تقوم كان روايض ماشي ذي نيجي. الغربة 1895 3000 القبائل روحوا naar مدغشقر. La conquête française de Madagascar دان 3000 القبائل des colporteurs, des conducteurs de logistique. بالوقتنيا دي 1900 جوست يلدي القرن 29 القبائل زقان المرسان مارساي فغن رتمورا نظنين خدم لا بريمير غير مونديال لا سيكوند غير مونديال جان زريعانسن ياكويت ذوك مطان ولاش تمورث الساتورا سور لا بلانيت تاع ويومين بلي لا ومكان اني ذا ولاش القبائل ذا شو قبائلي ماشي ذا مذان كان الجتسا d'Idlis, c'est une culture, c'est une identité, c'est une façon d'être, des comportements, des sentiments, la façon de voir le monde, de partager, de recevoir. C'est de l'art, il y a beaucoup d'art, des savoir-faire artistiques, des savoir-vivre. يعني باش نتعطي لا بسقسيه كي خاطر طاسي سقسيني قال انا يسعيد نزمر الدنينيا اتيد نجمع كويس الدنينيا اكن تقبايليت تاغرما la capacité est une civilisation avec tous les vecteurs et tous les supposés, les présupposés, les tenants, les aboutissants d'une civilisation telle que définie par les sociologues, anthropologues, psychologues et autres spécialistes تبعا تيغرميوين ندونيت تقبايليت تغرما ساعة ما مزروينس وثنت تسوالة ثاقي تاكور تمقرانت شحالي من يكشمن يقرعن القبايل داش يدي كوين القبايل على ريقوش شي دوران امشي جان الوضيع ثمك ذي من نوغن واد فيروان باش مي يكشمني فنيقيين كشمن دا ماكن دي كوميرسيين ومن بعد غادي كشمن دا طفناكال ومن بعد تبع عندي روما لي رومان تبع عندي بيزونتان
تبع عند عربان تبع عند تركيان يروميان ويقادا قاكويث ديكس ذا من نوع ديال الزن ديكس توكسا نكسازن دايني دكوين تيموسنيوين الساتورا ثمورة القبايل سعيوث يون يدلس ذا ماركوانتيا نزح ماشي دايني كزمريون هذا يحصو افتيكلت كما تروح خراطن ثماينا كي متوالجيج كذوره لموسان سطيفه كويت روح داكا كيروك فادو غادي ديك الساحل في الدور يا زرانا كويت تعايدل البيبان اللي دان مدي دوراري علين تمورت القبايل العرش 1871 القبائل سنه 250 العرش وكذا كويت يا اليوم مسلايتيس يا اليوم ستوثلايتيس يا اليوم العوايدينس دا شو شركيثن ما هو ياك يلس امكن نتقن امكن تمسفهمن لكن يبغوا يهضر يونو ساحلي يزمر هذه مسفهم انسان وين يهضر كيزي وزو ولاش نزقو ما القران هذه اللي شويه كاكا الخلاف مي هادو لينا مسفهم هي ثلاث وثلاث سكون ابيل اون لونغ فييكولار سي ان انسامبل de règles سلوك اللي تندان تجرمت لا غرامير زعما دنيني باللي تنختم هكا دنيني تقبايليت ديكس تا غرمان تا مقرانت يسعاني زوران القاين ماشي دي زوران كان يسعى هاد نبقن تراساكي الهضوره قادنينا كاكي هاد نسفقن باللي تقبايليت تسعى اسوير انذا يتزمر اتكشم رويني لان توسنا تسمى تقبايلي تزمر تستخدم اين لان العقليات والسنان اين لان لا وسنان اين لان ليسبري سيونتيفيك اين لان لي كونيسونس اين لان تيموسنيوين تيجديدين تزمرت تقبايلي تزمرت تدم تنتوق تنتسب تنتعرك تنتدعدل تقبايلي داكي وانت قادره فلاس داكي يجاراتي لي يلي الشان يتقبايليت يوثن تيجي تمقران سي ان غران روسور لا فيرتي دابارتونير à la Kabylie. دواكي يقصدو كولن تورا المزينة كيني نغ دواكي يقلق نخدم فلاس اد نفك اين لان ماشي يلم نشوف لا تقرعوا انت مياد نفك اين لان زداخل اللم اين لان لا ماتيير غير كثيرين يقلان داخل لاباط يقلان داخل التقبايليت الا قد تيد نسفهم الزرن تسوتي وينا كيما تبعنا هكا باللي ماشي المحثوم يعني نبدل الاصل غنبدل المفصل لكن انا غالدوي كاع نظن خاطي نزمر نقيم ذي قبايليا اني لي تودر تسرع ثاني لي دون ليكستريم مودرنيتي اني لي توث يفرقن يعني يليون الحقوق الانسانيه سي زرفانيس انا عيش امن كوني ما يقدودني يقلان قدوني هكا ما عليه سليغي سلا شيء مثلا مس والبسيط الماكينيك ادو غالا كان سوا اللي تقبايليت تفهم سكيلا تقبايليت السكي داميت تقبايليت ما دينا تقبايليت دا تمطوط اما كان في لا تقبايليت اللي تقبايليت تمطوط نساتي كتفن يدرس تمسليت لا عوايد هذا مسا
هياكي ثمطوط زمار ديني ذنسات يتسايمات تقبايليت تيمغارين يجمعان يدرسنا غا بعد غلا وندي الفقره تنكره ب 1871 القرن 29 يرجعنا رحنا لفرنسا وناكين ثمطوط يجمع تقبايليت لا معنى سي ثم النظام ادفكا كان يولو مديا امكان الساعه الساقيت مطوط تقبايليت في ثمتي منوالي يونو مديا مولود فرعون فلاسيا فوربي لكودليس ميسي غليج لو فيس دو بوفر اني دا يونو مديا كني فولو ما دي تمسلاي نعطي ولتماش نفولو اكثيني ديما في حارز ربي يتشانا موري بوكسوم ديما في حارز ربي يكشرين فونار فيو يتسمى ايا كني خدماس الباطل ديما في حارز ربي ايا كين تواليث اقلا ثوان فراك مور الباراني لا تتراو سيوين تسقسي ايمانيك ما الا ستيدت ثمطوط تقبايليت دي ثمتينا ساغي زرفاني نسا مركز نار الا شراد محيا فخاطر الساكي ايوا كنا نحرز ذات الى قدنيني اي ميلان وإلا قارنت غمو كان هاد السكرايم الهان هاد السكرايم يخصد ايوا كنا نحرز ذات ام كي تسامورينيك يعني ام كان تقبايليت داخل تقبايليت ما نزمر نسميها كاع هذا دايني زديقني دنيا بصح ترى ام تمثالين لك توسنالين تو سكي سيانتيفيك doit être abordé méthodologiquement la société kabyle تيمتين القبائل تيمتين ثوثمت ثايمات سي سوسيتي ماترياركال ماتريلينير هاك فكا غير مدياتن سهلين كان هكا ما راه يقول جل وقشيش جمعان خواليس هكا هذه الدو ديما ساعه خواليس تكردر خواليس اياو يتكردر خواليس ما راه تفروت مطوط اداوي الدريا الخواليس نجمعان قلت مسلايت القبايل ما راه ديني وتما يستمع يسيس قمع لا ريفيرونس ديما نقرا يسيس مبابا ديني اجمع لو بريفيكس ني اج سي ترقي يولي دارت قبايليت اجمع يعني مس قمع لا ريفيرونس كويس تايمات اما زيك وزيك لا سوسيتي une société matriarcale انه غال ريزوراني من ايمن زاكويت ياتني دنيني الى قد نهضر القبايل زرن باللي فرورين قسم الطوث اون بروميي ماشي لا فيلوزوفي ريليجيوز دي مونوتيست دي قارن باللي سيدنا دم يدمد حواء قفاردين سيفوس يفكاز ضربي الدونيت ميزواجن خلق يرقاز نتلاوي قلا كوسموغوني القبايل يثير كاع الخيال القبايل ليماجينير القبايل قارنت باللي يماس ندونيت لا بروميير مير دو موند اي لو بروميير بير دو موند لي بروميير بارون دو موند افغند ذو كوامان لي امازيغ افي ديجا اون فيزيون بري سيانتيفيك زيك وزيك وين يبغى نادي غير الحوايج كي غادي يروح عند النادي ليو فروبينيوس هاكي سي ان المون سي ان انثروبولوج لان دي بلو غران انثروبولوج دو لومانيتي يسعى ان انستيتيو ان المانيا فرانكفورت كروا سي لان دي ديفونسور دو لافريك زمان نسي دي خلق بليزيور كونسيبت qui est de défense anticoloniale نسيت نقارني لي فرونسي لي زالمان لي زونغلي قارس نكونوا لي سوفاج ماشي لي زافريكان لي سوفاج لا سيفيزاسيون غور سنيت لا باركازاكي عدد غورنا 1914 يدور دوك تمورت القبايل يقيم استقبل انتداد اثواسيف تدرتنا ثبو مهدي 1914 حكى لنا سي دايني منقار تلويح دونيت انسيد فرورين القبايل انسيد كان القبايل انسيد كان يمازيغن لا باليت دو لا في الور اركازاكي كتبت ديوت نتكتاف ديك 4 لي طوب en 1922 يدفع الالمانيث على 1998 يدوغا لارتروميث يخميتي ينقليتي لي شغليتي مقران وفطا
Et ben, les livrets qui existent, ils racontent sous forme de contes, ainsi de Kanimazirun, ainsi de Kanakbel, etc. Et la prépondérance de la femme. Nous connaissons la référence Tzamtos. Ce n'est pas rien, il a qu'à nous faire. أمكير ديك الشمل هلاك ذا شي قران تمطوط القبايل قد طرف ذا شي قراني زرفان تمطوط القبايل يتشاثن ورقاز القبايل أمكي لمي تمطوط تغال أو سيرفيس ورقاز أما كي دقار ذاك كين كيما معزوز غاسي كاتي تسمعني ديما معزوز دون لا سيمبوليك دونك كاياس لا بريبونديرونس يسعى الدروا تيوثنا يسعى الدروا سيتشلح قيس. Et la culture s'est propagée. Et avec les guerres, avec les colonisations, etc., l'homme était destiné à se battre, à prendre le fusil, etc. Et la femme, elle était la gardienne de la culture du village, de la tradition, de l'économie. اللي كاين عاشر الجيراني داك شي شمشطوح لو كان ماشي تيلاوين وتبدا دارا ونصاوض راه تيمونات il y aura pas d'indépendance. Ce sont les femmes qui ont construit l'indépendance, qui ont déconstruit l'ordre colonial. Et le combat, ce n'était pas les armes uniquement. Bon, il y a eu des armes, il y a eu des morts, etc. Mais c'était la résistance des femmes. Et regarde, des صوتن نفقد ارتفعت. تردنيني اساقي تقبيليت ساعة العيوب الزاين العيوب نديري. مثلا المقل تورث اريزر فانت مطوط تمطوط مثلا تساوي الحقيس كواكال تمطوط تساوي ورا الحقيس ساعه لان القيود قديما لان يلوكان قديما لي الريغل انسيان معنا ميم في ذاك لي زون ديسباري زيك تمطوط مثلا تساوي الحقيس كواكال معنا قام باباس دا كلاس تيلاوين يمد يتصح وخام تورا ولا ذا قامني يروحاس مثلا كان اود بسير مثلا تجي بوكال ديلاوني قبايلين ايوا كما كان وتساوينا اطاركوين الى قد نسفهم ذي القرن ويس 18 ايوا كني طاركوين وزوجنا راه قبايلين داوينا كان القبايل اثان وبك يعني السبه كيما فهمنا كل عراش يعني دوسا كان كاكي كلا السبه لا ولاش ان فينومين وكساين اكسبليكاسيون ديال اسمي كونت يا يو ليكسيريداسيون دي فام اسمي يكسن الحقيت بالطوط وتساوى راكان على خاطر اسمي ولا شي من يكشم اضقوال ذا قبايلي غاسي تقويت بالطوط الحقيت كواكال ذا قبايلي غير يكشم من الغورس اما يقرب اما يبعد اسمي يكشم وطرقي نجمع العراش القبايل قل جمعان سحريج مع ساريج نجمعان ils ont prononcé l'exhérédation قال تمطوط ما تزوج وتسوي ورا كان مولا شاف اكل اللي غادي يفرق غادي يرنو غادي يكشموا برانيا. C'est une explication historique, c'est factuel, c'est un événement. Mais après ça, il y a eu les accords d'Évian, il y a eu l'indépendance, 62. On ne va pas rester dans une telle explication. C'était un combat contre le colonialisme turc. Et le colonialisme turc, c'était l'un des pires colonialismes parce qu'il était dans le colonialisme culturel. Est-ce que je me dis العقليه باش كني خوينا عندي شملك الرواكلي غادي يغال ذا قداش في اللسن سي اون بسودو رويوتي اون كيل سور نثني يساوني لان وي قال يحكم لي قداش في اللسن تخلص انت بزاف لي زامبو ايتترا اي بوكو de tribus kabyles, le royaume de Abbas, le royaume de Koukou, etc., etc. Nous, contre les Turcs, ça c'est un peu le côté historique. Mais de nous la société matriarcale, elle fonctionne à RSA, il y a une chose qui est positive, باللي جمهورية القبائل il y a un double pouvoir au niveau villageois. Il a le pouvoir apparent, il est masculin, ارجاز شلاغميس هذا يروح على السوق اسيدي هذا يركب الزايلان هذا يروح في كاميون طوموبيل. ثم سي لو pouvoir réel.
C'est le pouvoir, un peu si tu veux, ce qui maintient la réalité de la Kabylie. أين يزان تقبيليت ذين يطف تمطوس أرجازي تروح يتوغال يتيني يتوغال يتروحوا مع الغربة يتوغالد معناه ce qui est fixe أين لأنه يتحرك راه تمطوس يتطفل أرسات وراه لان تكرا notamment ce qui concerne la reproduction sociale مثلا الزواج الى تاكي تمطوث كي ديريج رسا اركاز الي لا سيمبوليكمون يرناد سفلا ماشي انت اللي تخطيبن ماشي انت يخدم من الرابور هكا بون تور ايفيدامون لا سوسيتي تبدل مليح معناه الا وين يدي قيمه اثورا نكون اغيلي فهم قران إلا أنفهم أنخدم أن يطادي ليو أنزار داشو يدي قيمن دابور داشو تقبايليس أني لان لي زيسباس لي تيران لي سيغمون لي فيكتور تقبايليس فيكتور فيفاس قموثنا راه داشي دي قويم أمشي قلقا نخدم نقيس داشي قموثن ديك تقبايليس ما نزمر هاد شوية تحديث أما مثلا كتوثلايث إمديات نقوان لاني مسلاين تقباليت ول من تستخدم النساكي اثني الغيز كان اثني الوقت وغي احتمال الحال غادي نخدم لومبران غادي نخدم دي نيولوجيزم نساغي مسلاين اثني الغيز كان اثني الدم يا ان بروسيسوس ديدونتيفيكاسيون راك مثلا نقول بسير سمح لي كان اللي تمثل تاكي نتمسلايث نزمرات بيمي زيكني يذورار حرب نعرف تمسلايث يمي وديك الشيماره ومن الشام ألمي يوميا ثقة نطراد ب 1850 1871 يوميا خدم إبردان سيدورا إبردان دي بردان سيدي بيست ميليتير هكا ديك العسكر اللي كنت بزواود الساقي ثم الطوط ني حرب نعرف قبيلي تغيما قخام السلمة قبيلي في وراويس الساقي ثم الطوط ني تخدم خاطر تدمسا إلا قد تخدم أغاش ني مشطاح الساقي تروحون على كراش يتسمى تساويلات النيو كيحور بنا في القبايليت الساكيغالين في مدينين شمنت سيدورا ثم الطوث وثقيمة راك خام اقشيشني اني داغي المتا قبايليت يمسلاينا كا فايده هضر الساكي روحا الساكي القبايل اتسلوب كان اتعدي دي بكايت في تيزي وزون غادي الجزائر تا قبايلي ثاكي انسل دارات ديوات التلفزيون دابو مخلوط شي تعرض شي تروميث شي تجريسيت شي تروميث يا انا ناس دي مسايناكي ايماينوثن نيولوجيزم اتسوغال تشكر كيمانيك استيني الواقيل والسينار تقبايلي ثنين شاك تعرق اما كاين تساوي لا تكون في قبايليت اغلين يون اشو دي قيمن الساقيه ما كدنير بور فيغ ليطا دي ليو نزار اشو دي قيمن دي تساوي لا تاري حاربن في الناس الساقي سي اون اورجونس اما مين يهلكي نادي يروح على الطبيب الشيخ مان دياغنوستيك اما ذاتي الطيله دي طيلو ليس هذه الدياق موشيس ليس سيتا نكون اقلاق سوف الوساكه تيقنطر سوني سورين كي يا اما غنزكر انا عدي غنغلي غياوي وصفه كي في الهضره كي داكي ترى ما نخماني طا دي ليو سي با ان état des lieux en termes scientifiques كان neutre. Il faut identifier les vecteurs d'infestation. إلا قد تزرد أنوي دعداوي. عندها إلا وطان. ها؟ كان إذا إلا وطان. أنوي كيدي كسل، أنوي كيدي تضرو. أثورا ما تمقلط داخل بخام القبائل ما نهضر هاد نقرا ثلاث تايمات لا لونغ ماتيرنيل. Il faut être honnête. دا شو دي قيمن دو لونغ ماتيرنيل. تمطوط elle se nourrit à la télévision الشروق النهار دوينات تاع لي فيلم ترك دوينات باش يدي قيمن دو لونغ ماتيرنيل سي تري رار الراشنا تورا ما ثنيت الزوار ثنيت قمسلاي قشيش 4 سنين تقرنا لاكراش داشي قارق لاكراش اي مسلاين تعرف مسلاين اوربان سي دي مو سيتادان ما كيدني ذاك تشكتوكا الخلوطه ورلين تقبيت ورلين صاروميت ورلين صار بوندون اون اني داخل لاكراش الى ايتي ميم الا تقبيتي كلا بخام
ما يروح هكذا لا كريش لا بروميير فيولونس ديجا اسيزمن اتيلي ما هويك اون سيركونسيزيون لانغويستيك سعاود الاختنا سور لو بلان لانغويستيك ومن بعد هذيك شمال البريسكولير تعرفت توتال ولاش تمازيغ ولاش تقبايل ولاش تشاويت ولاش من بعد هذه غير عامين تعرف بروميير اني دوزيام اني تروازيام اني ازدقرن طاروميث يوقشيش اون كاتريام اني ازدرن تمازيغ ام كي تيتوالي داخلو قرويس تيتواليت توثلايث تفرانيث تواليث توثلايث ماشي توثلايث قماس يعني توساد كان شوف لا كذا تيداوي كذا توساد اماكن هذه غير تكنيزيتنا هذه غير لي ماتيماتيكنا هذه غير توساد كيك شوز دو دونك لي قلنا لي دياغنوستيك كي دواكي تريد نقار اون فا با ريستي دون ليدياليزم تقبايليتنا سيدي اكيد دراك كي مسلايين شبحان سليمان عازمي تغني نشريفه تشويق لا اون فا با ريستي دون ليدياليزم كي on est appelé à faire un état des lieux sans concession. انظر ذا شي غادي يقيمن ذا شي غيروحن سيرتو ذا شي قلاقات نخدم ايوا كاين يندي يقيمن ويتكمل غادي يروح اثورا امنو غنقران في الزوار تنيض سقلينا امنو داخل البخام وكذا كيقارن كذا قبايلي تداغرو مش شاي راغرو مش شاي راغرو وكذا غير رانا قبايلي تاليمونتير هذاك سي ان كرون دونجي امكان تشكل فيه ونا باقي يتنادي كان بيفتك غادك كما كان قوالي كتشيني تشفير ديال السوت 80 الى واني تسورون تمازيغ في لاكول الساكي الى قال سور تمازيغ في كوخام الساكي يبدل الهوان اللي الا قال لنا راك انت مازيغ الساكي غادي نستفهم يتفهم مليح شيني الساكي يناد دا المولود وين يبغان ثلاثة ذي سين ثيراس معنى سميتي دينا دا المولود تمسلايت مازال يتقوى خاطر نسعى باش نارو الساتورة نزمر ازد نرنو وين يبغى انت مزيغ وين يبغى انت قبايليت هذه السين تمسلايت اتي مسلاي اتي قدش اتي نيول اتي لس اتي سخدم اتي فكي وراويس لو سافوار ترونسميتر سي تري تري امبورطون تاكي تقبايليت ومن بعد ثيره نعاش 3000 سنه ونسارو ولا مي تقبايليت وتموت راه واش على خاطر تيليوا تاظونين تعوينين يدي ساكن تقبايليت وكاون ترى الساتوره عاداو يفقق ولا دي مغارن النغ تبعت لاسوسياسيون يقرا خدمنا الالفابيتيزاسيون ستاع شو الدنسر ديانا ما تزلطوا سينطاره تارود الحمد لله كرا ومقبول ترى تزاليت ايوا كذاك ماشي للقتال ماشي للكريمينال تواغيث تواغيث سادير اك تفناقشيش مشطوح اتعاركن اديفغ قبايليت صامطوث الصباح لما تدقيض التلفزيون توثلايتي برانيين كونتر تقبايليت قبرا ولا دي مغارن اكيد على الناس يغربازن اللي كولا ثاني ذا اشيكس شويه تقبايليت ني يقلقا كنا سيدي فيك السرنا ما كنا ذا الحرام تاكي ثورا الدياغنوستيك كاين يقيد فلانا غتنخدم سون كومبليزونس ثورا ما نبغى ما نبغى نجي تقبايليت يوراونا on doit s'occuper du contenu. Le contenant, on peut rêver d'un pays, on peut rêver, mais c'est de l'énergie extrêmement, c'est de l'énergie perdue. زمرات الشغل تمنع التقبايليتي فيا كيتورا الساكين نسعى يون الزهر ضم قران اتنتو درت زوار دوك الشاو يميدي هدر المهدي نناد بلي l'internet les réseaux sociaux, la numérisation, sont des outils qui permettent le retour de l'oralité. Ça nous permet de parler en cabine.
هي عداني لا قتارو انا واكي غرب تسمى اماكن دازكا تكتبضون قال اكتب تنرو تيروار اكد كن ما ميصور دينا كي يروح تارو شيمي غطرون قال لي لي كودي تفارق انا الساكين ساعه زهر اقلا غزاتي اقلا نسمسلاي شحال لعيبه دي سموس قوتل اقلا نسمسلاي تقبالي تقوسا نسخلاص دي مسلايني قديمني وكن بدنا الناس نسلم معنا نهضر دي وكنا غد فهمت السوتوين هو ساكين الهضره كي نقراكا وشوك غير معرن يعني كنا ثني فهميون تقباليت هي لا ساكنين المدرسه ولا لنا الجدودنا لا شيء مثلا مس والبسيط الماثينيك غالك ما كان قواليك يميك شكلك ذا مسنودي ذا مسا يعني تبدرد كارل ماركس ديون برغازم بخان دي ذا مسا ما تزمر يعني غاد تفهمض امشي يعني ذا مسا تسالو دي درس العوايد خاطر اكني يبغوا يلي هذا مسا نتاثي تساروت يعني انه لما تيكثر كارل ماركس الانفراستركتور يعني هذا مسا اميك يتصاوب هذا مسا يجي ادارو من نزمر نسمي لا ويدا يريد الساقي تقبالي ما تزمر لك السومات كان غتسمي هذا اكديني غامكتور اكديني غاد فكاي مدياثن ادني انا اندم كريم دياثن ادن السفقن اميك 200 يثموث يون وخديم يدي قرناغرو يمسلاين إلا ندي ذسين يمثل إني تمسلايت إني تمثل توثلايت أقد فكام ديا كان كام مشطوح أندم أزطع أتلا تستخدم عطاسي مسلاين تقبايليت أتواليض بلي مسلاين لاقي يروحن على خاطر أزطع ينقص نغي يروح أتولا ما الدماغ أمديا من تمطوط غورنا عن كليا تبغى ما تزضى برنوكس الداغي لي سن تضوط نغا أرجازيس نغا وين تيقربنا ديلس سينوا كرارنا ثلاثة أتساوي تضوطني غدوك لنت ثلاوين أرسالة نغا دوك لنت أرسمذا السير ذنت تضوطني الشنون شناوي تضوط ذا قاد الدير تشيوين دينيغ بلي لا نشران الشناوي يا دي الشام مالا سيري ذنت الخالات تضوط بواسيف ساوين تدحيحة يزمري ولا سيسل هذه ما تسلضي الشناوي نطاوس عمروش لي شون دو لا مول دو بيرسو لا نكرا يمسلاين لا نكرا الشناوي يدي تلامح حنا كاكين غاف تضوط غاف ترذا تضوط مالا سير ذنت تضوط نيا أتفسرن تفاعروس نغافو غلاد نغافي يزران يزديانن بعد نتي تكاو تضوطاتي داويت أتمشضنت سيمشض تلمذالت نتي غي تمشضنت سيمشض تلمذالت أسكسنتي فرار نير الشاق نيسنانن بعد أتقردشنت أتسعدين ترو قرداش أتسفغنت في خلال ني تضوط في خلال ني أتنساعد دينار يصدي يساعتك شريرت هذه الدويرة في تبلول تنتمطوط أتزط أظراف نين زمرا ديكس ديسيد ريمون قارثورا القطن ومن بعد أروح أنت تركب أنت تفنون تزطا أدخدمت تاسكروت ثلاثة ثلاوين أدخمنت تاسكروت يعني أتجر أزطا
ومن بعد قلبنت تيدي من زوج تيريجليوين يفكاكين تاع كواس تقلني اغاني مفلا اغاني مباده تيجباضين هذا لاتني مسلاينا كي عليه رحنا تقبيلي تروحها اشي 100 على خاطر ليكونومي تدمسا على خاطر لا برودكسيون لو تيساج qui est une branche de l'artisanat qui produit les vêtements, il a été avalé par la mondialisation. Les vêtements sont produits d'une autre façon. Et nous connaissons les différents. أمكيد نساساي أمكيد نزطع عديل أفرنوس تحيك الديل تحيك توزكزا أمكيد نيد نزط يمسلاين يشدنا الغورصن روحنا أثاه الشدي قلال أثاه الرفقي قلال يقر وغروبنا قرت ذمسا ذي يدلس قرت ذمسا تسوثلايث ما تبغي ذاك درنو غم ديال نظام إوا كنا نسقدش عن تقبيليت يقول نسقدش تقبيليت هاد ندم تايرزا ثورا يدورا القبايل زريض كون نبدو غير نبدو إني غرغن شعل ثمس كذا على خاطر لي كوز هيومان فاننت نزراوي صرغاينا كويت معنا لي كوز انفراستركتورال نتي ولاش تايرزا نتي ولاش مكال تمازيرت اتقيم ذا سوكي الشور ذا سنان الشور ذا غلل الشور ذا زوار وين دا عدان يزمرا كيصرا إيه ماشي مي ولا شمكال انو غالر ليكونومينيا يمي ثا ذمسا تبدل ذمسا تا يرزا سيزكارن زيك ذتينا يمنعنا درار ذيك درار يتاك داغرو ذيك درار يمنعو يرقارا على خاطر كاد يقلب ولاش هذا تفتمس إيه عاد نبدو سي الشاو هذا روح غير السوق هذا يمونان لاقين إلا قادرين تسعون لون تاع اللون مثلا بركان ظلمض يون يفس إوا كنا توعقلن أثني داوي غتنسحرتها أثني تزا غتنسحفظ غازاكلو غتنركبها الماعون ني ستيسيل ستاكورسا ما ثمون المجافد أثنسحرتها غادوثا يسنتي بتيرث أثنسحفظها تقبايليت يزكارن حفظن تقبايليت أسين الدواس هذا عندي الدوز أسين النيكس هذا عندي نيكس سيدي دريساج يبسلاينا كي يدو دراكا كي ثورا أزكر مانون الماعون ثمون زاكلوم روحنا ويجي ثورا والو كان يبغي ترويح ثاكني نقارن ساعة أكاديميت يمسلاينا ميكيا أثن نجمع أسنف كان ميكا جديد أزاكلوم زرا شو تيسدو كل تايوكا كزكارن أمقارد رومقارد معنا نزمر أثن نستخدم بور كاليفي لوبريسيون يوني يخدم الدرعي وايض أسنيني يريس أزاكلو إيه غمسلايا كي لو كان لين ويد يتشاتا سنسن ترحاث تقبايلي تروح ورا يمسلاينا كي تقبايلي تروح ورا أسنفك أنا ميكا جديد أسنفك أوذم جديد ما إلا قاس نعاود البني غاس نعاود عراك تلا تجروم تلا وامك راك شمن داخل تمسيرين داخل كونكالن دا المبسكي بغا مسؤول بسيرات كبلا كان قواليك ثلاثة مسا قبايليت الساقي امشي يعني قبايلي ابي يدير قبايلي ثينيس يعني قبايلي ثينيس تدير شو دار ذا مسا الساقي ساقان توالي لان القبايل يقيم كان دي ثداث لما انا الساقي ثم فينت تكشم الدار ثداث ثم فينت ثوار واغزن تشا ثداث يود في السنة إلا قبايلي فرنسي ثداث يروح على التمدينين أما الجزائر البقاير في تيزي والزور وحراد يفر سي ثداث إلا دعانو قبايلي يفرن ثاموث الساقي زمارة دينار لا ثلاثة واشولين قبايليين ثواشول ثم زواروث سمسلاين ثا قبايلي ثقخام أغا ونسن المدنتي مسلاين تيبارانيين أما تعرفني تعرف تاكيجيزي ثاصاص بريونيت لا نوياض هضرن تعرف ثقخام بغانا غير ونسن نحفظ كان تعرف يوكن خاطر تمسلايت من الدين نغاد خدم نيس وياض قارناك
اشو تقبايلي ثاقي اشو تعرف ثاقي راه نهار حفظ كان تعرف ميتا كريزيت اد فران الطباء نغدي جنيور إيه ما نشدد تمثال تاقي قبايلية ساقي لان ويدي كيقارن اش اخذ مع قبايلي ثاقي ساقي وتصاري يسارو. مسؤول بسيره كذا كيما الكواليك نمسلاك دا في الزيك وكذا الساقي دايما يلاقن انظار امشي ثلاث قبايلي تاع الساقي ولا نمشي نوزار بزاف ونسينا راه يظلي ونسينا راه الساقي اش تقسينو ثورا ذا شو راه نخدم سيار بزاف خاطر ثورا ينعدان امين يموتن وتسكر راه وين يموتن ذا شو كان اداوي تيمسيرين استيدي دو خدم راه ما كنخدم الزيك الساقي دارنيت الا وين زعما نخدم الساقي لا الزكا باش غنخدم سير الزكا يوكل تقبيلي ثاقينا وتمتع ثرى اكيد يعني نخدم ما كنخدم من الجدود نيت يازال 5000 نغنيك 5000 القرون يسقوا السنير تيتجمعان نكون اذا شا نخدم سير الزكا ايوا باش قاعد يتنكرن تاسو ثاقي تجديد ذا شنو زعما نخدم الساقي ثلا تشتي دو لا ريسبونسابيلتي ثورا يقول الوقت اللي ذا تقبيليت ماشي تاقاشوش تمتين سوني با ليليت كي با ترافايي تقبيليت يونيكمون ليليت الساعه اش تخدم هكا تقبيليت تاعنا اكوين مازال كيوثني تقبيليت تحريك ديك تاساس قوليس يحوسي ماليس دا قبايلي يسحلفوا بلي يسعى الجدود يسعى تاغرما يسعى اون ابارتونونس يسعى un sentiment d'appartenir à un destin communautaire qui s'appelle la Kabylie. يا اليون إلا عند قبايلية يزمر هذا يخدم الحقيس. الساتورة ما بخاميك سكوايض قبايليت يزات قراويك تمطوط دركاز ساكل ديسماون قوينيت سكوايضا كنس قبايليت اللبسة قبايليت الموسيقى تقبايلي تزاون تقبايلي تهدر دفع عقلي كي تسكيض تقريعه الموت تقبايلي وقت تقبايلي وتسمساتها ما غادي كتي تكلض كان اسيدي لا يموسناون هاد خدمنا في تقبايليت ذاكي تسرح لي طبل كوامان تذكر تاعكم تيش يعني يون هذي بيب تاعكم تاكن ميزمر يون يزمر هذي بيب كيلو يون يزمر هذي بيب قنطار يون يزمر هذي زار يون يزرارا دا شو نكون نسعى الزهارة كي دناك نسقليل نسعى يون ثورا يقول ديون الوقت اني ذا اطاس نتموران يتموسان يقموسا الهلاكاكي نختسي اتخسي تقبايلي تتنس ام تشمعت ماشي نكوني كان اطاس قدودن يذكرن نوذان ام كرا خدمن نكوني ثورا الى سوينور نسينا دي خيضه دي تبع النفذه ثورا موسين ضرا اتخيض زرا الخياضه اللي تقديم تستبعد نكوني ثورا مونسينا راه داش نخدم انتبع مسناون داش يبقى اساكي ثورا لا 3 سنه لا لونتروبولوجي لا سوسيولوجي لاركيولوجي بريستوريك اطاس تمسنيوين اطاس توسنا يقلان هذا غد في كافوس غد في كتايت هذا خدمه من الجناس هذا خدمه 100 هذا كنخدم من الجناس هاك نخدم من الجناس نكون يسعد غني كي ديوث زوارني قادنا فكان دام الديام يوم ضال دا المولودات مع رسمي يخدم انا ذي ينس في قرارة في قريرين يفكد اماكن لا ديمارش يفكد تيكلي
تبعيت اليونسكو en 2003 l'UNESCO تخدمت la convention de protection du patrimoine culturel immatériel, c'est quasiment une sorte de copie de la méthode اللي يخدم حدا المولود ذكرى مسناون الماروك يخدمنا في جامع الفنان يخدمنا في الباتريمون immatériel. يكون ثورة داكي إيمي إنسعى في كلاغيد نانا كثاه أثنتي تجدا يقلاقن أتفرنم أتطلم باش تقسم ذا شي وين يروحن ذا شي وين يقيم غاد ايباتنا والبسير افتساوي ثاقي يعني امك نا سوا شوا نقيس نا نشتي تقبيليت نا الساقي يعني تساوي ثاقي وثامي مسناون هكا ايوا الوغ ادسفهم يعني تنوقيلو دي قيمه تسوق معني نسعى ان في الوقت لاقن مقل كان قلعنا ثفثني واقيلا يغلي تجوار وندينا بس بلا تعلو كان شي تتفث ما ولاش وغيليف هذا مازال داز القايدي خذوه يعني ان سكوند هي شي تتفث كان وغيليف وغيليف الى هكا تنمير هكا خير تنمير et pour faire vite, on ne va pas faire l'historique de la protection. Donc, au début du siècle 2000, l'an 2000, l'UNESCO avait tiré la sonnette d'alarme, ناد بلي لانت 6000 وشي 6700 وثلاثين قدونيت دا شويه ل 15 يوم يا لسنه سمانات سنه الدوار يعني تمث يثلاث ولا شواتي مسلاي هذا مكتوب تكتب سنين دا المولود لا مور ابسورد دي زاستيك يعني كنا ثورة ما نجبيد راه ايماننا مزوغ ما نسكت فريماننا تقبيلي تتبع بريداكي هذا سميت لا نويدي دي تغيزين دونك اخا ماكي جلس اكراغلان اليونسكو تناد باللي نجمع على كويتي مسناون ندونيت سوغيلي فاكي انك راه خدمن يوكن ثلاثين وكسعين على ثيرا يوكن العوايد تقديمين يوكن تيفاسكيوين يبوبني ذلس يوكن تيموسنيوين وقال لنا راه قلوزينات مي تقديمين دا شو ساكنت دا غروب ساكنت الهيبه ساكنت تفغستي يقدوذني يقعشنا كاكي الغوابي يقعش الدوره يقعش يتيديرن ماشي الكابيتاليزم يتيديرن مي البري كابيتاليزم مازالت لي مود اونسيان هناك الى التاويل الوغ كان هاد خمسه جدة صلحنت مليح نكونيا تيك جديد تم زواروث يسال نقيس تقبايلي تسا ثلاث ثيمات لا لونغ ماتيرنيل كوم فيكتور دو ترانسميسيون دو لا كولتور اورال ثلاث ثيمات تيك جديد نغدا سكان يسال نقلض تسكلات ماويت ذا شو قلنا تسكلات ماويت لان تموشوها لان يسفرا لان ينزان لان تمسارق لان القوال ديك تجمع كذا يقلان تسكلات ماويت لا كولتور اورال لا ليتيراتور اورال زيكنيا تيموشوها ثورا تزريضه ميك اغرباز الجزائر يمحاثنت ولا شيثنت ذك وخام يمي تكشمد التلفزيون داخل الوخام قلت مورا كي تسرارين لي بيي مودرنيست كيف لو كونت قارنت داخلي غرباز لو كونت سي في بارتي دي بروغرام سكولير سي لا ماتيير اسونسييل دو كولتور دو ليماجينير افيك لو كونت كو لون كونستروي ليماجينير دي زونفون نكوني ليكول الجزائر ولا شي تكويس حاشا كرا لي ميليتون كرا الشيوخ ميليتون سكشامن تيدي يوراش يواشو على خاطر تمشاهد تمازيغ مالا توصل تمشاهد سنين اقليك تنغيض تمازيغ ويدي يطفن السا غرباز الجزائر دي اسلامويين سيدي زي اسلاميست ارابو اسلاميست وثني صليحه راه تيلي تمشاهد تمازيغ داخل اللي يكون هي محات نكوني ثورة هذا شي ديكويا نخدم وين يخدم اقلاق الميليتونتيزم ونسكدي راه مازال كان 20 30 50 سنه نكوني الميليتون مازال وظيفه نخدم اون كونتر ايكول
اما كي لا لو كونتر بوفوار اون بوليتيك سور لو بلان سكولير الا اون كونتر ايكول ايني ولاش قليك ولا كين الدوله الا قات نخدم نكوني فهي قد تدران كيني لا فيرم بيداغوجيك مرات خمس تمازير تسنانت اون فيرم بيداغوجيك كان اذا ما تحفظ ذي ورش تسلم ذي ورش ذا شو ذي غارسيون ذا شو يدي مغان ذا شو إذا مذان ذا شو إذا مان ذا شو يصاونات أثني ماسي غادي والي غادي سموزكت أثني سلس تقبايليت أقليك تزوض تقبايليت داخلو قرو يسوس تروح ورا ترى غطاس نزمر نكشم ستلقاي داخل تمثال تاكي معناتها تاكي تاك جديد تمزواروث دونك لا لونغ ماتيرنيل كوم فيكتور ترانسميسيون دو لا كولتور دو لا ليتيراتور اورال تاكي ما نقيماس انزار داشي قلان لا ليتيراتور اورال الساكي داشي غير روحن داشي نزمر هاد نجمع داشي جمعني من زعما تا سيدي جمعان تا سيدي خدمن داشي تولى نكون يقول وغيليف نلقم لا ترانسميسيون كومون غريفي ليسبري دي يتسوتوينا كي يتبعنا كي لادفيرسير كونسيستون لادفيرسير ديفيسيل لي تيليفزيون لي ميديا لارجون ايتترا مي انو غالر فينا يلاق انفاق تقبايليت كغرو تقبايليت ماشي دا غروم كاع تقبايليت تيجدا تقبايليت دي زوران ذي النيف تماكيت تسريح دار يزورانيك على خاطر اللوزو جوستومون قبايلي ينوغ فياكي يقيمي اللازم يقيمي العراق يقيمي الحيف معناه يروح على تيتصد معنا راسو بيفتاك ماشي في كان تشريح مكسوم يسرح يتدو يسكاعيو اذا شي بدل هذوهم صوارهم ماشي كان هكا تجديد تسنات لاني منقر لي زار دو سبيكتاكل تازوري دو فاسون جينيرال ديك الشنا ديك امزكون لو تياتر لو شون ديك لو بارا تياتر لي ماسك اللي نخدم هذا امغارو شقوف كيف ما نتما قارينا يا نتما قار تفسوت ديك يعني كي لا ميوزيك ازاوال لي زار دو سبيكتاكل كي نزمر نفهم الساتوره تقبايليت الو كان ماشي الشنا امور قران تقبايليت تيروح دي الشنا دي الشناين دي مديازن يدي جان تقبايليت مازال الساعه اللي فيفاس مازال الساعه تحيا مازال تموت مازال تمدير مازال تسنرني ارزات مالا تضمض دا شو الا وين ينقص مليح ما تضمض الساكين الضمض يون وشويق نشريفه غتطير لي مسلايني قلان داخل وين حنيفه غتضمض لغنا نشيق عرب ويزكار الضمض الساكين شناين كواسا الضمض يمسلايني استخدام السادوي ذاك يستخدمني قديمني تصافض نوخر سواطاس اطاسي غير روحن معناه ازهرنا غيمي لا نويكي لا لي زونجسترمون دونك لا شونسون امزكون زرا شحال يقلا زيكني امزكون تقبايليت الروايات لاشين دو ماسلي عمرو يعقوب ناس الشيخ نور الدين تملاقى بن سليمان عازم ناس بالحنفي ويكذا دي غربازن تقبايليت دونك نسعى صدير ما نبغى نكون نسعى الا دا شي قال ندم تقبايليت الا وين داد ندم تقبايليت الا تاكي جديد تسنات لي زار دو سبيكتاكل الا داغني كي شوا شو راه نزوخ الشان الا قنعدل الشان ما رصد بلي لي سيمفوني ايغور بوشان سقان ايغور بوشان محمد ايغور بوشان نوزفو et ça a 350 musiques de films, les films américains. Donc ça la musique. Dachrif خدام شحال يدي جا وي ذاك لي غران اوركستر عمراوي ميسوم وي كذا كوي c'est des musiques c'est des musiciens kabyles extraordinaires c'est des choses يعني اللي قالوا جدران كوني غيلي فينا غيلا قد نمود ادني لي ايني غومن ويا اليونسكو يا كيف نهضر كتفكد لا ميثود هيك ساعه 3 الصداري
اسكفل ليدونتيفيكاسيون، تصدر تيسنات احراز لا بريزيرفاسيون، تصدر تيس ثلاثه لا ترانسميسيون، اتلقمض القمض يميك اد تشكفل مثلا نيوت الغنى نشيخ عربه وزلاي تحرز راسك سلا غبار تغني تحفظ ومن بعد تفكر يمشطوحل تحفظ تغني الدمضيوت الموسيقى الشريف خدام كرا قلال كان هكاكي تغني مشطاح يعني سو مودرن سي كيك شوز دو مودرن دونك اما سول بسير اين كاين كدنيض سوزالي سدا مقران دغا اما كدنيض ثاب ديال الشنا حوار بطاس في تقبايليت معنى غاساكي تبض ديوث نتاليت ايوا كانوا تغيما كان حانون زانون بالشنا كانوا كسم دياس محيا غاد فلاسيا فوربي يلدي دافريد يوم مسكون انا في بوكرموح ذوياض الدي دافريد السينما ام كي تسوالي راساكي ايوا كان ونتفرا كان ديال الفولكلور خاطر يبوض ديون الوقت ان تسوالي ديال يناير يغال كان الشطح نشود يناير شاشناق اما كنيت ما كان يفغى غافوس نسني يناير الا وقبل ديالي شاشناق ماشي هكا ثوغا ما كاينش الفولكلور امش توالير انفا سي الفولكلور كي انا الحور ما كنخدم الجناس لا موندياليزاسيون هكي اسدوك لاكينا تمسا قدوني ثقماضه لاكويت اسدوك نيذلس لا موندياليزاسيون هكي ترايا نزدغا ما كانت ديال تدار في الدونيت اوني دون ان فيلاج دان تاكي ديك الساعه اين يعرم الساعه اين يلهان هذولا ندرد محيا شحال يدي السوق المحيا مسكون دونيت يسميه دارت قبايل ولا غاديني غاديني لهلاك ديك غير قلا هذاك ذنكني ما كنا نبغي ولا نكشم منو غاكي كنا نسيفر تقبايليت وتسمتها القبايل بورطان مزوره في كان ولا دي اسماون تسمين يثوذرت اسم يدير اسم قال لك سفيليثن ايوا كنا يدير وقبايلي الساتوره ما نسرح الى عقليه نغليه نبدا شو نعاود نسعى لالين جديدا ترى ما ندم ذاك تيك جديده كي تيسلات وزوال من بعد تبغى تيك جديد تيسلاثه تدرد يناير تاكي تيك جديد تيسلاثه تيفاس كيوين في دوسان اليونسكو تيفاس كيوين تيقلان دويثاين نتفلاح لي فات دي كالندري اغرار الكالندري اغرار القبايل l'Afrique du Nord le dernier mot la dernière mouture narrative de l'Andalousie les berbères andalous l'Espagnol dans l'Afrique du Nord la dernière mouture du calendrier c'est لن 44 مغريوي قال الكالندري ساقي قيمه ديال يناير ولا ذا ما قرت في سوت يعرقها روح في سوت النية روح وما قرت في سوت ما قرت في سوت le 28 février le 1er mars نوغال ما كان يوغال سي بروبليماتيك ما كان سنسينا انا هكا داكي لو رول نيموسناون دواكي الا قاس هاد السكفلن هاد السرسن يتمتي l'élite doit produire et mettre à disposition de la société et la militance ordinaire, les militants simples, etc., c'est à eux de pratiquer avec la jonction avec ceux qui connaissent. وي قاعد يسنن ادخلني ساراكن واذا كنا لا تبعن ولا ما تيلي لو دونجي دو فولكلوريزاسيون مي فو ميو كو كيلك شوز اكزيست غاس اون فا لو بيرفكسيوني ولا غادي مثاكيت ارتيكلت الور تيك جديد تي صربعه سي ليماجينير دو لونيفير لا كوسموغوني تبعيتي د لا ميثولوجي وكي في زوران يقدما ايوا كنا تزوخض ايوا كنا تسعود الشان ايوا كنا ترفض ذاك الرويك الا مالك يدي قابل اوفرانينا قبل كيديونا تهضر ذا في القبايليت الا قد تصعود نسيد كيض نسعى اون ميثولوجي تري ريش نسعى اون بروفوندور اون ايبيسور هيستوريك فريمون انكومونسيورابل ماشي دايرين كزبريونا هذيك كثير الساعه سنات
معناها نسعى دي روبير سيفيليزاسيونيل. مالا تصعود le premier roman de l'humanité يخميتي كتبيتي دو مازيغ ابولي دو مادور. مالا تصعود لا ميديسين يقول لنا قرنس ميديسين عرب سيت en réalité c'était des berbères qui étaient en Andalousie. مالا تدوم les mathématiques, la physique, tu prends, c'est-à-dire le côté scientifique, tous les apports, et l'humanité, c'est quelque chose de formidable. Mais il a été enterré au cinéma et travailler là-dessus, travailler sur la fierté d'appartenir à cette civilisation et tout ce qu'elle a donné va nous permettre justement de rebondir. Chaque cliquet de Noural sur la scène, il va qu'il y ait des scadars n'medden. Il a qu'à Saoud d'achou d'fkir, d'achou d'khidma. Zmarna تروح dans les profondeurs de l'histoire. Récemment, il a été démontré que la première langue écrite du monde, c'est l'amazigh. Et récemment encore, l'humanoïde qui s'est mis debout, l'Afrique, c'est du côté de Sétif. C'est l'archéologie préhistorique, c'est des Occidentaux en plus qui établissent. Donc on ne peut pas remettre en cause. Ils ont intérêt, ils font jonction avec leurs intérêts. Mais nous connaissons نقول تيك جديد تيس خمسة قبيليت أدنو على رتين رتالوف ثني قارو هسا كيثورا يبدل وارو ماشي لارتيزاناني كني دنو دراك نسكلين لي سافوار فير لارتيزانا تراديسيونيل خاطي لا لاندستري لا لا مانيفاكتور ثلاثة قبيليت ثلاثة أقلي كشتي تو أنا اندستريال تخدم أي فكية إيوا شاف تكتب شوف لابوشيتيني كتكتب حليب مرات تكتب يفكي إلا كي منعان إلا كان القانون كي تنتردي دونك ذاك يا اون كونسيونتيزاسيون مثلا زنوزو سورتو التيريتوار الجيريان خمض حليب سي بون مي سير دي ريجيون اذا لو كونسوماتور يقرا يكتب يد قبايل يكتب يد يفكي يكتب يد يغيا يكتب يد تيكليلت ذا فرماج يكتب يد بوغلو سي الياورت. Donc il y a un effort simple, ça ne demande rien du tout, ça ne demande pas grand-chose. كنا غيساو الفايده خاطر التفكير اش كيدبغ غنوكا يتساغن فلاح كنا داغن فلاح كي يساعد الفايده يعني كما تيربح هذيك كوميرسي لو ماناجمنت تاعي جديد اتسيتيرا il peut intégrer تقبيليت et c'est à nous de travailler là-dessus. أقلع نخدم أقلع نقاري فيد ça va aller tout doucement mais ça va prendre parce que مازال يونس un capitaliste يطلع يدري منيس يطلع بليك تقبيلي تاعو تسخسارة au contraire هذا ناس دير يدري من هذا هو الفايده يولاد يزاد يكشف يكون c'est à nous d'avoir la force de conviction. نكون راه يخدم نكون راه يوثن يوكل اين ينزمر ان سيبور كل سيبور يقلان que ce soit des supports amovibles, des supports électroniques, des supports كان ينزمر نقال تقبيليت أتنسقطش داكي السينما راك وذاك واحد في القسم وذاك يخدم سور لي سيستيم انفورماتيك كي قال تقبيليت خدم يزانسكري دون لي سيستيم دو نيميريزاسيون تنمير تمبرانت سي ان سيبور انا بكتابت زيك لانيون قالن يدرسن تاع الساقي ثورا لا لاطوال اون دوا ايتر بريزون سور لاطوال عقلك طلع يضناك دوغا الغروم سلايا وكان نزوم نسعى une opportunité incroyable, c'est le retour de l'oralité avec l'image. زيك نسلايا كان تقبايليت الساقي ثورا نسمعوا ثوليفت on a l'image et le mot et on peut travailler là-dessus. عقلك طلع تا وين وذمي وثان وذميك سي دي images نهضر تقبايليت زيك نيا مسؤول بسير ديال الوقت ديالك نسا كان راديو في السنات ولاش تلفزيون تقبايليت ولاش الانترنت تسجلوا التساويلات نيرنو الصور الى كان دو الوقتنا هكا ثورا ولاش الكانون ثورا الانترنت ديال الكانون غوسي زيد تمشوها الساكي انت زي في الاورديناتور ولا شكري غير منعن
اد نمل تمشاهوت هاد تخمضين فيديو تمشاهوت تشقع يعني كاين خدمه غير ميزون ديديسيون خدمه تيموشوها القبايل جي ترادوي طون تروا لونغ تمازيغ ترني غازي ترومي تعرف تقارن شوارش كليكول رني غاس تانجليزيت سورتير على الاكستيريور اللي فراكي ما فيها غيون ما بويسين على تمازيغ ما يغرى تماشاهوت سنيس فرانسيس ناس انجليزي ناس تعرف سي ان كونتونون مي ليسبري تقبايلي ماشي القبايل دي زوران القبايلي تهضر ما تحكوا باباي نوفا حكوا تي سكليزي ناس صار ناس تاع بريف افيك لي برو سي توجور باباي نوفا اروح يلس تقبايلي غادي السياد ترو تراجو كل سمي سدين الفوق السياد ترو تراجو كل سمي سدين الفوق هادشي شو الدار في الساعه كاين الساكين كيني بغي غير الخدمه بغي غير هو الخدمه ام كيتسوالي التمثال تاكي يعني الساكي نفقد شي دارت تبدل في الساعه ذا غنفهم سريت اما كنيت بغيت في السني ميدير فاسي الفلاح اما كذا لا زيك هاد ما نسمياش ذي الموياناجين لا السوسيتي فيودال فاسي الفلاح ندير الساكين وساد في متي 3000 نجات هذا مساندي يعني داك يستقبلي ثني ام كي تسوالي تقبلي تساقي وكتدا مساب والساقي ثرا ما وين يشد ثباكيتين سكان الورو يستعيب شويه بالك الدنيا ينو مسلاي ولا دا غرسي ويتشاغرهم ذا ترى ما تقبلي ذا غروم كاع يعني ثموغلي غامساكين ماشي كانوا يتعجب جو في لوتي كونتر هذا النغار ما دفعيون يشد التقبالي ثيالات داغرو داغرو من الزيت توصلت نغدا بيفتاك ولا داغرسي وبغا دينا والنظن ولا داغرسي ويتشا يروى يروى معناها غرسي وداني كيد يسعى يخدم ينس الا قد هذه عبي حاشاك هذه سكلف ما تاقي ما تقبالي تقل كان داغرو تيمورا نظني ايت فرانسيس تاعني داغروم كان ايت جابوني تاعني داغروم كان ايت روسي داغروم هي لي زيدونتيتي معناها انو غال كان ريو فيه هذا تسدوك لا كيف يوث تغال تماكيت بورو انو غال كيف دي غارسي ونقدوني ورنساو الشناوي ورنساو اللار ورنساو تزوري توشبيح ورنساو يسفران ورنساو الشنام ورنساو ثايرين نقيم كان داغرو c'est une position alimentaire. L'identité alimentaire, c'est une identité animale. Même le terme identité ne colle pas, c'est une condition animale. العيبه كيا نكشم يعني مغلي غنتاكي تقبايلي تداغرو نا تقبايلي الشاي راغرو اما داغرو كان في تليض روح بنادم النادي ظن دايلا ورو من دايلا واطاس بورو لقيت مخلف يولا تفض يتناغي والنظن يتناغ دا شو من نوغ يدي لنا شحال تايا خاطر نحوس اللي تقبايلي تاكيم نقاس سمتساف تورازم راك ديني غيوا تاتي با ريزومي تاتي نشود داك دايري سهل وين يبغى نادي فاق تقبايلي اتصل لي شونسيك ساعات ولا روح اخويا
روح الفاق تقبايليت حدوك ديني قيم، حدوك ديني قيمة قيمة دا قبايلية. مثلا نوالا شحال تواشولين افيك لارغيومونطاسيون هاكي راوي تدغر نتاع عرب تدغر نتاع رومي تدغر حدا وحده سور 50 طون دو جينيراسيون داين يموت. Il n'est plus kabyle. Il y aura la kabilité, c'est une nostalgie. Tu auras le Tergit, il va cultiver le passé. Il y aura un passéiste, des smictailles, il y a des clichés. Des clichés. كوني ماشي تاكي اساكي ثلاثه قبايليت نيغ سكلين زواره نيغ بلي تقبايليت تزمر يثوسنا تقبايليت بو بروندر لا سيونس بو انتيغري لا سيونس صغورنا نكوني غادي يخدم غير يتراجعون ثورا يخدم غير يتراجعون اون ميم طون اني ليغ ديال القبايل اون ميم طون اني ليغ مودرن افيكاس راسيونيل ديموقراط بلوراليست اتسيتيرا. دا شو ما نشد تيد كان كيدني ذاك كاين الراتيد كان ريح دار كورو سكونيا غلموت يرنو سلخف رابيدمون ديال ما تقبالي توغال كان دا غروم نعاود شتيرا غروم تسمى سي اون سونطونس وين راك ديرين تقبالي شتيرا غروم اما كان يدم الذنب وحلتي يوثي كيد صرصاص داين ينغا تقباليتيس ما يرى تقباليت لاغروم سي الحاجه يتقراح مليح ثورا ادنوغال تقباليت ما ننظر الساقي ثورا لان العباد لان يجذوذن قيمه ديك سن 5 6 10 اتنتفض تناغن يوكن توثلايث نسن تبسلايث نسن العوايد نسن تيرقا الجدود نسن اكيد مازال هذا بغيت هكا. Il y a des peuples, l'Amérique, l'Amazonie, il y a des peuples au nord du Canada, il y a un peu partout, les Inuits, etc. Ils sont très peu nombreux. Ils كان كم ساكن قيمة نسيكم ميشت معنا وسرحنا راه وكنينا راه تماكيتي وذاغرو حاشاكم يسمحوا ولا دا قجوني تشا بيان لان يقجونا تشا مليح تشا رواه وكيف هذا مذيا كان ميتي تبغى مسؤول بسير ما كنت صغير يعني اما كني لي تزكي اتفض ثاغ الديوث اتفض زيروف اتفض اكني ولا دي تمتي تسمى بيدني هكا خاطر سيدت داينا كيقارحن مع الصوب شرا ذات مثني كذا غير قبايلين تبساينا كعيانايكي وتدبوا هكا سكقارو داينو ميسليغ داينو هذا اشو كان اما كاكني غادي تزكي ثلاثه كاع ثلاثه غديو ثلاثه وزيروف ماشي يوث الدراو صاغي قلان هكا ادو غالا كان ساولني تقبايليت تفهم سكيلا تقبايليت السكي داميت تقبايليت ما دينا تقبايليت دا غنتا مطوف اما كان ثلاث قبايليت اللي تقبايليت مسؤول بسامه ولا شغلي فوق بلاد نوغال توزري يمينك في ديسين السفور نزرع تخدم لا فيرم بيداغوجيك ما زعما غا تفهم اشو تسكفلو اشو تلقيمض يعني ديك الصنفار كي تخدم هذا انه يتقاد لا فيرم بيداغوجيك تفهم دا شو تخدم دينا دي ثمان بكايتي تسمع ايوا نزريه هاد زعما دارون زعما تقسيم ثورا لا فيرم بيداغوجيك قالت ذيك البنيه مازال لي با اوبيراسيونيل سادير مازال تسنى وراش لوبجيكتيف باش يدي سويه انت مازير ثاقيه انت مازير
هذه لي وخام ديالنا نسلمذ الدسن الواشو اللي مشطوحن لي تو بوتي اللي مشطوحنا كاع كي سون فيكتيم دو لا كريش ايتترا ني دايس دوارني قراينسن ا 4 5 ans إما ولانا ثني داوين هاد زرن سوال ننسن عند الدمام ديالها مشطوح هادي زار ثاغات هادي زار ايازيض هذا سيسل سمزوغيس هادي سليب امسلاي لسنيني ايازيض كاع ثاني تادان ثاغاطاكي تسبابو ومن بعد هادي زار يسكلا تجور هادي سين داشو يتزمبورت داشو يتخرف هادي يعني مرسوم تزمبورت هادي زار داشو دا فورك هادي زار داشو يتسطات زمورت هادي زار عقاين وزمور يعني سي ان ابرونتيساج كونكري واكي ماشي داني تسنون فاغي لا عقلي كي تزريغ الا امريكان الا كندا الا فرنسا لي فيرم بيداغوجيك كوانت سي با ان لوازير كان سي ان لوازير ايدوكاتيف او ميم طون قشيشه ديورار او ميم طون هادي المد داقبي ناك سا دوموند ان بو دو طون عقلي تورا جي كونستروي سيغتان موديول فني غاني ندير غير قشيش خدمه لا باسكور راني الا ني غير سيوان ديال الضيور راني داني الحيوانات هكويت زريغ لي باركور دو روندوني جي ديفيني لي باركور دو روندوني خاطر ثلاث سكيت لا الا هما لا الغابه قيمي ديسي 2021 كي نورمالمون اسلدير ومن بعد الكواغ زاد المورتاكي لي زوتوريزاسيون التسريحات اللي وين هكويت تصل تزليوين معناه كاينين عاد ومنغ باللي il faut être diversifié اين الزمر كان تخدم ما il faut combattre la pensée unique le travail unique مع كان la ferme pédagogique خاطر la ferme pédagogique la maison d'édition les conférences l'intervention sur le net oui كذا c'est un tout يسلوك لد c'est dans la diversité, la pluralité, la participation au débat, l'ouverture du café littéraire, si vous voulez تشير إيماني وتشير طوموبيلي وتشير أخابي وتشير ولا شي أكثر من 300 إسارة كني خدمة ولا شتا دارت القبائلي دي ساولن وروح غرام. هذه الحوايج القبائلي تاعك هذه الحوايج القبائلي. إلا كان إلا ترى نقول هذا شيء إلا لا ريليف. كي تراق لي جي 68 طون اتزال درت رفايضه تسيولي لا تخمض سراك ما تزنزل تا كتاب تهضر قبايلي اتكيض الفرح معناه الا قاس وإذا دي تبعا وإذا يدمن هكاكي ثقاوسايا يوكن سنسلاني وتواك زماله امرارني يتقرا ساره يوكن تقبايلي تكمل ماشي وحدي اللي غطاس يخدمن يعني الصحة داين العالي يقتلي شو هو هرباني لي أتصيدنا السلام ديالي ودا هادي الفان دغامي تبدا توزريهين مكان يتسفوض يدرسن اسكي امسو البسير ولا يعني تجميل تام قرات اما ديك الشينيه اما ذوي كذا كيقدشن السفوند يدرسن ونقال قبايليت لا معنى لا يوث نتواري تام قرات يدرسن قاد يتسفون قبايليت ولا تنقارنا راه واش ديال لاكول ما يجي لاكول وثنوغنا راه ما يدي مدبر نتصرف كاع كدرس وثنوغنا راه كسقسي غيماني شرا كارثني قارن ديما غناس نودي حمل تقبايلي في السنات ما تشاطاس يقران تقبايلي ديك ديون ديال لاكول ويديرون ديك سكواش 50 60 70 ونغاريا تقبايلي في لاكول تاكي تواغي في النظام ام كيف توالي يعني السوفر كيدرسناكي وغورن يتسمى كارنا الساكي سويد السوفر دياليسن ذاكي ثورا يدشم ما واك لا ديمونسيون بوليتيك ذاكي يدشم وإذا رايغن وإذا يسعان تدريم وإذا يسعان لي بوجي لي بوفوار لوكو زمرن هذا غنشوي طاح مثلا ثاغيوان تون كومون ثلاث مزيغ ديال لاكول البريمير les écoles primaires, elles dépendent des communes. La commune, elle a un petit lot, شوية هكا تكتبت تستفك يكون كتابين تمازيغ لكن يبغوا لي خصاص لكن لي كومون سون بوفر معناها زال يسال تاغض تكتب تمشطوح يتنوزون
10 15 دينار 20 دينار زمر غادي تدمر هكا شويه تاع حريش تاع تمشطح تسمودض الى كولات زمر وسناكينا غاد ساول نيد دقيقه قلابيوي اسقاموا غرفان نفقايث ندا في كتابين تمازيغ في الفرحه مقرا هذا غنتي كتابين تمازيغ تنتفكني لي كولات bah c'est pas quelque chose d'important mais le geste ني est fondateur ويقاد يوقاد ويدي كوكرا لا تتبع لا تفكن اما هكا قيتي بالتيغ تزمر تبتيغ لانت لي زاسوسياسيون لان 10 مدن خملين اسوسياسيون فكان شويه لي كوتيزاسيون زمرنا دخلنا الريون ان بتي ريون البيرو نسن هذه 10 كتابين تمازيغ تقليزات كاين شحال لي زاسوسياسيون يمود فكير كي يفكر بلي دريم اويد كان اتيلي دينا تيغار يون تيطيل تيغار سي تان تو تسمى ماشي الخدمه ديون كان اطاس لي زاكتور كي سون كونسيرني مادن تبتورا ساكين لا مازيغيزاسيون دو لونفيرونمون العوام 90 ما تشفي ضد يكافرني يطفن البلد ديالنا تيغيوانين لي فافاس لي سيدي خدمن تمازيغ في لونفيرونمون خدمن يسماو تمازيغ في بردان يخامن تيمدينين تودرين اقلاق العام 2020 تروح نكرز داير زاني قلغم نكرز نركض ونكمل راه الساتورا يدتوغال كثير الا قال كتب تمازيغ وتناي عندي ثلا عني تقبالي تسا ثلاث قبالي تركرا قمزانن معنا مازال اكال يهدر تقبالي اكال تمورت القبالي تمسلايس تقبالي زغالو كتهضرني هذا لي غنكي لي قتا دارتي ويسمي سلاغن هذا عدي فيه يون وحريق سميس البير هذا لي غدا ساون تفراوت ذيك الظلم تيقر تخلوف تيسكيمين ذيك رقفو تسرقانت تيزا الشريخ تيغبيرت تمدا اسمعونا قبدا شوثم تقبايليت كان يهدر هاد القبايلي يهدرنا رسنا ريو وكالنا على التي بلاكين سعيد يونهم كان زدغ دينا يخدم تا بلاك باش يقرقفو تستحي ورا يقرقفو يشبع بو حقال يونهم كان اسمي بو حقال ذا كان اللي عندك سي حقال يحق دوش من التسكور يحق بو حقال يوني يجميرا كاين يوني ما فيش دينا يزمر على الطابلاك ولا شوا ستيكس دغامي تبدا اشياء جانا كاينين ناطره تروح تسدو دارو دكار اشحال تمدينين اشحال تدريني في فرات تعدي تدور في ساعه تروح راه تذكري ما ترضى كنا راه عزوق ولا شاب كان يجي اكل تيزكي تيميزار او كويت سوال انت قبايلي دغاك مثلا ولبسير مي تبدا ذاك تيزكي تا وناط اي كيداين الساعه زال طاس ورناس القبايل الساقي لانت شي تدار تسكنت دي تمزيزلت وسيزديك شي تدار فرانت تدار تيزديانين لا معنى في كوالا مثلا هذه صحي السف لا شي تدار اما كنيت تسكنت دي تمزيزلت وسيمس تشافو في قراثين في كانيضين الشكارن السياوسيا هاد تفوحو امشي توالد يعني انشتاقي دي قبايلي اشي من الصور الساقي نتوالي شي بود ماون بيثو دارنا ونصفرحها راه ما كدني دروك هذا غادي ينطق وكال غادي ينطق نيزرا هذا اغدر جمن اغدر قمن هادي لينا مش تجام فاو النطاقي يحور بالجدود ونغاريا راه غنوحا في سداويث رانا كمن النظام لا معنى نكوني سجل باساكي ويد يغران الساعه مسنين الصاوض فاو النطاقي اتنركي في كواد الصحيره ديال نكيلي سيفات دارتني اش الى نفهم تمثال بون سا ريليف ان بو دو لا بسيكولوجي كوليكتيف سي كو يون الوقت كنيا يعني ارتورا افريد نقراس افريد مبايلك بايلك كي سي ان كونسيبت ترك qui signifie qui appartient au bey.
Le Bey, c'est une autorité turque. يون الوقت اسمي لنا لي ترك افري ذاكي من بايلك ممنوع وقبايلي ما يعدي سوفليس ما تعدي لا تخلص الغرامه اما ساكي ترك لوطوريتا تخلص البياج بالوقت لي ترك سان البياج بياج مي وقبايلي اي العقليانيين من بايلك اسمي دوساني روميين ils ont continué sur la même exclusion c'est-à-dire le citoyen autochtone لا قبايلي هذا عرفنا يزداد الجزائر يتحسوا باللي افريدني قعداو الشيخ ديال الجيراني مثلا المجاهدين يكتبني بوطوثن تليفوني بوطوثن تريسيتي ايوا كان فرنسا وزمرنا الكومينيكين خمن كتبنا افريد افريد يسعى تزاموليث تمقران طونكو مازال ليكول الجيريان et la contre-école ni de dras green il a pas نخدم justement la conscientisation بلي كافريد نينا افريد يكساوين كتدرت ارتايوض زي لنا ما نخدم لو كونكور دو فيلاج لو بلو بو الا كنخدم ترى لانتر فيلاج الا غير تدرت تايض اون دوا انتيغري تيمزيزلت قال مثلا غير تدرت بقبو تدرت نفلذن يا راسن 3 كيلومتر يوثا تسد كيلومتر 500 تايدا تسد كيلومتر 500 هكا c'est-à-dire il y a une conscientisation de réappropriation de l'espace public اسميد نسوفغ يا يناير نسوفغيتي ديك تودرين نقويثر تمدينت لي بروميير فيت سيتي بور سابروبريي غراس على فيتاكي ستفاسكاياكي نسرسافوس اف النار يقلان يسعى مذم من الدوله propriété uniquement de la le citoyen est exclu. On a réinstallé la citoyenneté sur l'espace public. Donc le processus il a pas dit كمل يرتد درت صايد ما نخدم concours du village le plus beau il a قدرنا la dimension de l'accès au village. Attends, le village il est beau etc. mais كتقول داخل خاطر il a قاس داخل كتقول برا il a une certaine distance qui doit être inclus par le village. Mais il faut autre chose. Il faut une dynamique d'explication et là ça relève un peu du politique. Il faut un processus de sécularisation de la société. قال تصد البيران وتقعدها السويد سويت دي قراعتي كاوي سير لا بوبيل سير لا بوبيل ولا شويه كيوثن السويدات تقرض ببريده ترولو c'est un peu, quelque part, c'est un peu de la lâcheté. C'est un rapport à la propreté et à l'hygiène publique qui doit être, et ça montre que l'école algérienne ne fait pas son travail. غادي تمثل تلقاي بان ناول بسير زاير زيكني لفدات القبائل 3 جماعات 12 جماعات اما كان يلا طامن لا نذرما الى العرش الساقي ذي كران تودار مازال تجمعي تاكي ذي كران تودار ينولفاد ويدو مقارن كوميتي دو فيلاج الكوميتي دو فيلاج هاكي يوال ما هو ياك يدار على ادمينستراسيون زيكني ذي تدارث يال اذروم يساع طامن سينا الا لامين الساقي ادفوطينا في ذا يسلحون الكوميتي دو فيلاج هاكي الى قد وين الكار على ادمينستراسيون ام كيف توالير نفرض سي تجمعي ثني زيك القبايل نفر سافري النظام ايا كيداين الهاني يسلحوا تدار القبائل ناضين ندير زورا اول ثنيطي الا ندوز لوقتنا ما ترى تجمعت نيزيك ما هو يعدى الوقتيس ولاش ترى تجمعين نزيك اذا الا وقروا يتدار ثاني اذا العقال اذا القله لا تثريد مازال هكاكيا شوف غادي نغيون هو ولا تجمعت القبائل مزروي تجمعت القبائل ندرت سقلين يمين بدا الهضور ندرت تمطوط القبائل ام كي تسوا حقار ولا شاو ساعه ولا مكان تجمع سوا كساس الحقيس الورثه ساعه ولا مكان تجمع لا نتكرا الحوايج لقاتي دينيون يو مزروي تجمعت تم زواروتي يصدر من يروميين لي ترك اورزينال تجمعت
1968. Il y a eu un décret qui a interdit تجمعة العرش. تجمعة العرش, d'ailleurs avec l'interdiction en 1871, c'était un peu le résultat de ça. مي إلا قاد يسين نبدل باللي جمهورة القبائل زيك ثلاث جماعة التلاوين جماعة الخلاث افون ليبوك ترك ثلاث تجمعاي ميكست ومن بعد غالن تجمعاي باترياركال دير كازن كان مي تجمعة التلاوين قرنا تجمعة مشوار تقيم الكرة تدرين أني إذا متي حصلن يركازن ويوفينا راه ثالوفت تشوغال تيفرث لا سوسيتي ماتريال كارت تشوغال تيفرث تجمع تلاوين داكي مازال مدياثن داكي جواي هنا كوني قالت ملي كاش مازال كاع الزونين مازال أني إذا شفاوها لا ميموار ا روتونو سو جور دو ديتاي سو جور دانستيتيسيون واكي تشي وين كان قال تشي وين كان اساكي ثورا القوانين يتخدم الدوله يصوض الدوله لي ريغل de maîtrise de la société intérieure ont fait que le comité de village il doit obéir à certaines règles. L'autorisation d'activer, etc. Mais souvent, le comité de village est dépassé par le mouvement associatif. C'est-à-dire qu'il a un pouvoir et il y a un contre-pouvoir. Et le contre-pouvoir est régulateur. Et ce sont ces contre-pouvoirs-là qui font les réussites des festivals à Maracontar, les villages les plus propres, etc. Ce sont les contre-pouvoirs qui réussissent à faire une régulation avec le pouvoir représentatif, le pouvoir élu. Et parfois, ils incluent même les élus des APC et autres. C'est-à-dire que c'est une dynamique inclusive, et c'est là où est le rôle de l'élite. Le rôle de l'élite, c'est de détecter ces bons exemples et d'en faire des cas pédagogiques. قالتها ملي تضرك تدارت الفلانتا تدارت نزوف كاع تمنزو تاكويت تدارت نزوف كاع راني ذا ثاغيوان لا بي سي لو كوميتي دو فيلاج لي زاسوسياسيون دوك التاكويت شاخنا كويت الواحد ذيك تدارت با تدارت نسن سي ان اكزومبل لان تدرينا طاس ماشي ديوت ماشي سنات ماشي ثلاثه نكوني ثورة نعاود نسعى الزهر ضرب القرآن أقلا نسعى اللالن on a des outils pour démultiplier pour pour faire connaître ces cas de réussite. أنذا ce sont des cas أنذا ولاش منوغ ولاش جراح ولاش كذا دا شو ثلاث ذوكلي أفراي أزديان تدرينا كي دمنتي ما نسنت ورجين ترى ادفك الدنيا ادفك الدوله ان بيجي ناكرا فيما نسنت لنا فيما نسنت سي سكون ابل لي اوتونومي دو فيت l'autonomie de fait اتيلي اوتونوم وحدك عقلين كي ذاتك je suis en train de mener l'édification d'une ferme pédagogique je n'attends pas. Je ne vais pas attendre, je vais construire 2-3 segments, 2-3 vecteurs de la ferme et je vais la lancer. Et elle va s'autofinancer. واحد سدير سوا شو راه النرني راه ديفلوبي. دونك نكون الا نيغد سكلين وين السيده هذه خير هذه تبع النفدا. ترى تيمورا يجاه. ماشي جا نتا كان سلا مارشانديز. سانت لي برودوي العالي جانتا صراي غاية الخدمة جانتا صراي جانتا الفهمة جانتا ذوكلي il y a des solidarités incontournables il y a des solidarités incontournables زمير دارا اتيلي تدرت وتبع دارا الوفق تدرت la communauté, l'esprit, le sentiment d'appartenir à une communauté. زيكني القبائل وين يعصان شوفوا كتدار. دابور الخطيه توصل الخطيه
ما تفاصل دابور تسلاعين راه هكا لا ميزون كارونتين سفوحند كارونتين وتسلاعين راه وسرطلنا راه وتعاوننا راه الماء يغالد هذه يظلف العفو هذه درنا تدارت ما يخدم الحاجه نديريها تشوف انك تدارت هكيا العوام 70 شفيها نكون ذاكي غورنا دات ملي فيش يون سكوت جندك تدارت يكشم كوين يلاق كوين زدا كاميون عبا ناس القشيس كوين بالك ناس روح الغرب نهار الشرق ذي وقروي خاطر تدارت القبيله راه الخدمه اللي خدمها كني دينا إيه السلام ثدر كيا ما كدنا ثدر كي جديد أتظفر ثدر النظام ذا يجين السلام أرزدات ودي قيمة تصل الوقت شو كثر أتص نتلوفا إدن بذا الساقي سيد قبائلي يعني ما كيكنا غادي تزوار هذا جرا روسيا الفقرة كان مسؤول بسير ما إلا واش نتسون أولينش تاكارا ونسالم هذا نكارا خاطر غيمي بيوتنا ربويا راه نفارس تاغنيت ذا شو تبغي تدير تاكارا يعني ما تبغي هكا ذي نزل ميساج بعد اي مزيان قد يتنكرن خاطر وي قاعد يدي شفان يجوز ديك سكواسنا 50 60 70 شفان مي مزيان ناقي اطس تراوسيوين اشو تبغي راس نتير يعني تبغاتينك وي قاعد يتنكرن اسنيني غسا تقبايليت الشانه مقران الساعه تيلي دا قبايليه تزديد القديك تزديد القديك على خاطر تقبايليت تاغرما يفكاني زوران امقرانا نقوم زروين دونيث الجدودنا غطاس يدفكان طاس يدفكان يتموسني ارسا مازال نسعى غير كازن نسعى ركازن كلا نازا نسعى غير كازن لي كرون انستيتو دو بوند نسعى تيلاوين نسعى غطاس العباد يخدمن وسرحنا لا تقبايلي تنسن زمرت ديني بلي اساكي الى قاسا نخدم في الشام يفو ترافايي لا فيرتي دو لابارتونونس à la cabillité, à l'esprit kabyle. Akbaïli, da خدام. Akbaïli, c'est un travailleur. Akbaïli, il est même besogneux. Akbaïli, da صبار. يزمر يصبر المحاين يصبر معنا أقبايلي ماشي ذا غروم كان ويديك بغانا در نتا قبايلي ذا غروم يسمحن معنا تا روسيت ماشي ذا غروم كان تا جابونيت ماشي ذا غروم تا انجليزيت ماشي ذا غروم كان سي افون تو اون دينيتي سي لا دينيتي ذا النيف تماكيت سي اون افير ايدونتيتير تا قبايليتيك وتسري حالها اقلاق ثورة ساكي نسعى اللالن يوكن تقبيليت وتسمتساترا اقلاق الطلايمة اقلاق نسمسلايس قبيليت نزبرا نمسلايا ود نتادرارا يون ووال طروميتنا تكنيزيت نمسلايس قبيليت اين الا ندو السنان اين الا ذا ثرار اين الا يفكا يزوران كتغربي وين تيبقرانين ونساكوا دراك تقبيليت تزمر يمانيس تزمر يوزكا. La cabillité peut prendre en charge la science, peut prendre en charge notre avenir. نتساقوا دارها تقبايليت ديوث تشريح ديوث تاسع ديون وول ديك تمازيغت لانت ثلاثين النظام لا مثلا يشاويان يزناتيان يسنوسيان يشلحيان يترقيان يمزافيان وكذا كويت يعني يون ستوثلايثيس سدوك لاغاكويت جاروم تمحسوب تمازيغت معناه هي التوثلايث توثلايث سي اون لونغ لو كابيل est une langue لو شاوي est une langue ماشي من لي فاريتي لكن السلاكاكي هي اللي كان ثمنات تسدم توثلايثيس تسنرني تزدي القديس توثلايثيس تستعيش تستيدير لكن تبغى استفكوذم يلاقن نكون يقلا نخدم يتقبايليت تقبايلي تاكينينا غابين يذكرنا القافر داخل تمدا هاد عذلي دويرن تغال تمازيغت تمقرانت هكاكي غيدواكي لابورنا نكوني تمازيغت ما نخدم تقبايليت غاكني واثا نسبت ديت نرايا سيفادن نفكايا سود مرزات ندياس تموغليا تسموقل ردوني تاسديانت ثلاثين نظام تمازيغت كويت تبعد دواكي إذا المكتوب القبايل تيلين دا قرو يتماشينت نكمل كارزات
نكمل هكذا قرويت ماشي نتو نتساكاد راه ولا شي وين يبغى غادي يقرا غادي يعلم باللي الجدودنا جانا غد تبغست جانا غد نمارا جانا غد ماشي ذاك جدود يتوعفس. فالمات مس رشيد البسيره في مسلاينا كي تبدون تبغس لكن يسينا وينا الناس فاسي عفوا بيناس الوجبه سير ما ديالي خاصه كان هذا يتقص يميالي يون هذا يخدم ما يدوم يزمر في الحساب نتبو سنينس الساقي بض الاوان يقلا قنخدم قبل الجناس انوالي ويا راهم يخدمن يمي استقبالي ثاقي ندار تقبالي ثاقي غادي يجمعنا السكار ثاقي نخدم اينو من الزمار اينو من السن اينو من السيناء افيدنا المدرويه هي السكار قلا نوغم داطاس سواء امس رشيد البسير السلام انولي ثونا في النظام اما كثولام نقيم الساقي مس رشيد البسير اول يبوي ضغط قبايليت هي تنمية الون يوي يغدي الفارن على ميتسورا تنمية فيه مثلا المهدي نتا يقبدن غاف تدار في النار تي في يمي ستاوي لاقي الانترنت ينصاوب او نسيوب تدويل تبوساكي جاون ثلويث افيك النظام تنمية الون تنمية